السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نرحب بالأستاذ والإعلامي الأستاذ أحمد حمد عمر في ندوة تحت الإعلام الإريتري من الثورة إلى الدولة. مرحبا بك أستاذنا. عليكم السلام ورحمة الله. مرحبا بكم ومرحب بمستمعي ومشاهدي برنامج حوار لوعي مشترك. شكرا لك. في البداية احنا كالعادة بنبدأ بتعريف موجز عن الضيف، فأتمنى تعرف عن نفسك شوية رغم أنك أنت اسم معروف، اسم إعلامي في الساحة وغني عن التعريف. تفضل. شكرا جزيلا. أنا أحمد محمد عمر من مواليد إريتريا 1966. نشأت ودرست في السودان، ثم التحقت ب- آه، في جامعة الخرطوم، آه، دفعة 1986، ولكن لم أكمل مشواري الجامعي فالتحقت بالنضال بعد سنتين من الجامعة، وناضلت ضمن صفوف الجبهة الشعبية، وثم التحقت بوزارة الإعلام الإريترية في عهد الاستقلال، وواصلت دراستي الجامعية أيضا في جامعة أسمرة، وتخرجت من جامعة أسمرة كلية الاقتصاد، وظللت أعمل ضمن كوادر وزارة الإعلام إلى عام 2016، وتخليت عنها منذ ذلك التاريخ، والآن مهاجر مقيم في ألمانيا. شكرا لك. بس أنا ترجمة والترجمة بالتعريف. نعم، أنا أحمد محمد عمر، أب إيران بشأن شعتميتين سوساشي ديشتة توليدي. مبعتن كلا أي درجة تمرتي أب سودان تماهيري أب كارتوم يونيفرسيتي. آه أتي تمرتي دي حلقة عامد جناي كتسال كون نب الثورة دي مسار حزب أو جمهور تتصبري. كسبنا سنة كم تقدر لاي أب كفل زينا يقل جنيري دي حلنا سنة. تمرتي أب يونيفرسيتي سمارة تماهيري بإيكونومكس ويسنة قطبة تمرقي أب منستر زينة كم ترى أبالين كم حالات يسرح دي احنا نسمح بكل تشحن عفش شدشتن نتي سرعات راح ريحي أب أوروبا كم سدة أب جيرمانيا. شكرا أستاذ أحمد، شكرا للتعريف. كل والآن الله ممكن يبارك تبدأ، فيك. تفضل في مقدمة الندوة. تفضل. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. الندوة طبعا حسب ما تفضلت هي الإعلام الإريتري من الثورة إلى الدولة. في الحقيقة يعني الواحد من المفترض أنه يتحدث عن الإعلام الإريتري في الدولة الإريترية، ولكن كيف نشأ الإعلام في الدولة الإريترية لازم يكون عندنا خلفية عن الإعلام الإريتري ما قبل الدولة، أي في مرحلة الثورة، حتى نفهم طبيعة الإعلام الإريتري في الدولة الإريترية. الإعلام كحرفة وكمهنة، آسف، آه، الإعلام كحرفة أو كمهنة في إريتريا يعني ظهر في الأربعينيات والخمسينيات مع تشكل المشروع الوطني الإريتري، وظهرت حينها يعني عدة صحف آه، تنادي بالاستقلال الوطني، وأخرى تنادي بالوحدة مع إثيوبيا. نذكر صحف زي صحيفة حنتي إريتريا أو وحدة إريتريا وغيرها من الصحف، صحف تابعة للرابطة الإسلامية والكتلة الاستقلالية والصحف للإنترنت. وظهر في تلك الفترة صحفيين بارزين، من بينهم المناضل الكبير ولد آب ولد مريم، الذي كان يكتب باستمرار لتوعية المواطن حول الاستقلال. ويعني نقدر نعتبر انه ده الاساس اللي نشا فيه الاعلام الاريتري، او باكوره او رواد الاوائل للاعلام في اريتريا. في مرحله الستينيات كانت الثوره يعني في بداياتها، ومرت اريتريا بمرحله نخاض بعد اعلان ضم اريتريا قسرا الى اثيوبيا، وشهدت هذه الفتره جرائم. ولم يكن الاعلام بنفس المستوى بتاع الخمسينيات، ولكن
كانت هناك بوادر خاصة من جبهة التحرير الإريترية، حيث تم افتتاح مكتب للإعلام في بيروت للتعريف بالقضية الإريترية. وهذا المكتب لعب دورا لا يستهان به في خلال تلك الفترة. من رواد هذا المكتب المناضل الشهيد عمر عليم، الذي أصبح فيما بعد طبعا رئيسا لاتحاد الصحفيين العرب. وانضم أيضا للمكتب لاحقا المناضل ولد يسوع عمار الذي كان يعمل في الصحف الإثيوبية. ونأتي إلى مرحلة السبعينيات اللي هي شهدت نوعا ما نهضة في الإعلام الإريتري، وخاصة من قبل جبهة التحرير الإريترية وقوات التحرير الشعبية بشكل خاص، حيث تم يعني توسيع مكتب بيروت، وانضم إليه يعني مناضلين وصحفيين إريتريين وأصدقاء الثورة الإريترية من سودانيين ولبنانيين وفلسطينيين. وصدرت عدة مطبوعات من ضمنها كتب مترجمة من الوثائق الإيطالية والبريطانية في إريتريا، وكتب يعني عن الثورة الإريترية. وكانت مجلة الثورة أيضا تصدر بشكل دوري بشكل شهري للتعريف بالقضية الإريترية ونشر الأخبار والمعلومات عن الثورة الإريترية. وكان يعني هذا المكتب له دور كبير جدا في التعريف بالقضية الإريترية. تطورت هذه من الصحافة المطبوعة إلى الصحافة المسموعة، إلى عندما بدأ أول بث مشترك بين الجبهة الشعبية وجبهة التحرير الإريترية في الخرطوم بعد اتفاقية 20 أكتوبر، حيث كانت هناك يعني بدأ البث يعني كان صوت يعني نحن في تلك الفترة كنا شباب نسمع الإذاعة من أم درمان وهي تتحدث عن نضالات الشعب الإريتري، فكنا نشعر بالفخر وإنه نضالنا ماشي على طريق صحيح. ولكن تلك الإذاعة لم تستمر طويلا، حيث كان مرتبط بالعلاقة مع السودان والعلاقة ما بين التنظيمين الجبهة الشعبية وجبهة التحرير في تلك الفترة، حيث يعني تعرضت اتفاقية 20 أكتوبر إلى مشاكل ما بين التنظيمين. في النصف في الجزء في السنوات الأخيرة من السبعينيات يعني كانت هناك خطوة متقدمة، حيث بدأ العمل الإعلامي من داخل الميدان، بالذات في يعني قامت جبهة التحرير بإنشاء إذاعة في داخل الميدان، أعتقد كانت في منطقة دبر رسالة، وأيضا كانت تتحرك هذه الإذاعة عبر في سيارة. أيضا الجبهة الشعبية من جانبها بدأت أول بث إذاعي في منطقة الساحل اللي هو في 1 يناير 1979، كانت صوت الجماهير تم إعلانه. ونفس الكوادر التي كانت تعمل في إذاعة الخرطوم هي تم الأستاذ أحمد طاهر بادوري الذي كان أول من أسس إذاعة صوت الجماهير الإريترية، وكان هو أول صوت هو يعني نطق هنا إذاعة صوت الجماهير من الأراضي المحررة. هذه الإذاعة طبعا بدأت بلغتين، بالترينيا وبالعربي، وأيضا أضيفت اللغة العفرية ولغة التجري والأمهرية لاحقا. واستمرت هذه الإذاعة تتنقل من مكان لمكان نتيجة للأوضاع العسكرية في الساحل، من عراق إلى منطقة عنبربب، ومن ثم إلى منطقة شابايت في هجر. وهناك يعني كانت مستقرة لمدة طويلة جدا حد الاستقلال. بالنسبة للإذاعة بتاع جبهة التحرير، الإذاعة طبعا توقفت بعد خروج جبهة التحرير من الميدان، ويعني كان مرتبط بالأوضاع العسكرية في يعني في الميدان بالنسبة للجبهة ما مستقرة، بالتالي هذه الإذاعة أيضا توقفت بفعل هذه الأحداث. بالنسبة لصوت الجماهير استاذنا استمرت حتى استاذ احمد إعلان استقلال إريتري. نعم. استاذ احمد، لو سمحت لي نرجع نعم. من الاول بالترجمه لما نعم. نصل الاستقلال. تفضل. نعم. لا يعني هذه الخلفية الاستقلال كانت يعني هذه الخلفية وهذه الكوادر التي قامت بالفعل الإعلامي، والثورة هي التي مشاكل في النت يا حبيبي. استاذ احمد الصوت بدأ يتقطع.
استاذ احمد صوتنا مسموع؟ استاذ احمد اقفل الكاميرا، انا بدي اضيف عندك، اقفل الكاميرا عندك كده. انا عندك ضيف، اقفل الكاميرا. نعم. ممتاز. الان ارجع من الاول ثاني بالتقرينيا للاستغلال بالتقرينيا. نعم بالتقنية. ايوه بس اقفل الكاميرا لانه نضيف عندك النت. انا ضيف عندك، عفوا اقفل كمان. الكاميرا أيوه. عشان يكون صوت واضح. نعم. بدأت بالتقرينيا. العمل الإعلام بإريترا ጋዜጠኝነት ወይ ስራሕ ዜናዊ ስራሓት ኣብ ኤርትራ ኣጀማምርኡ ኣብ ኣርባዓታትን ሓምሳታትን ምስቲ ናይ ሃገራዊ ስምዒት ተጀመረሉ ምስኡ ዝጀመረ እዩ። ሽዑ ዝተፈላለዩ ጋዜጣታት ኣብ ኤርትራ ይሕተማን ይዝርግሓ ነይረን። ገሊአን ንናፅነት ዘጉሳን በአንጻረን ድማ ንአንድነት ንኢትዮጵያ ዘጎሳጎሳ ጋዜጣታት ነይረን። ኣብዚ ብሽሙ ዝፍለጥ ብዝያዳ ብኣቶ ወልደኣብ ወልደማርያም ሓደ ካብቶም ውሩያት ጋዜጠኛታት ኣብ ብቐፃሊ ዝፅሕፍ ዝነበረ ብሰንኪ ዝፅሕፎ ዝነበረ እውን ብዙሕ ፀገማት ኣጋጢምዎ። ብድሕሪ እውን ኣብታ ናይ ዓረባይ ጠቀስክዋን ኣቶ ወልደኣብ ኣብ ካይሮ ምስ ተሰደ ኣብ ካይሮ እውን ሬድዮ ጀሚሩ ነይሩ። ነቲ ዝሰርሖ ዝነበረ ናይ ዜናዊ ስራሓት ኣብ ካይሮ እውን ብሬድዮ ግብፂ ዕድል ስለ ዝሃብዎ ብሬድዮ ብቀፃሊ መልእክትታት የመሓላልፍ ነይሩ። ኣብ ስሳታት እቲ ሰውራ ዝጀመረሉ ግዜ ምስቲ ናይ ፀላኢ ወይ ናይ ስርዓት ሃይለ ስላሴ ዝገብሮ ዝነበረ ግፍዕታት እቲ ሰውራ እውን ፀገማት የጋጥሞ ስለ ዝነበረ ምናልባት እቲ ዜናዊ ስራሕታት ከምቲ ኣብ ሓምስታት ዝነበረ ዘይኮነስ ቁሩብተይ ጉዱል ዝበለ ግን እውን ደው ኣይበለን። ተጋድሎ ሓርነት ኤርትራ ኣብ በይሩት ልብናን ሓንቲ ቤት ፅሕፈት ናይ ዜናዊ ስራሓት ጀሚራ። ኣብዚ ቤት ፅሕፈት እዚ ብዙሕ ስራሓት ተሰሪሑ ዑመር ዓሊም ዝበሃል ሓደ ካብቶም ውሩያት ጋዜጠኛታት ኣብዚ ቤት ፅሕፈት ዓብይ ተራ ተፃዊቱ ንሱ እውን ድሒሩ ኣባ ወንበር ማሕበር ጋዜጠኛታት ዓረብ ኮይኑ ተሸይሙ ነይሩ። ዑመር ዓሊም ኣብዚ ቀረባ እዋን እዩ ብተፈልዩ ካባና። ብድሕሪ ኣብ ሰብዓታት እቲ ዜናዊ ስራሕታት እናማዕበለ መፂኡ ብፍላይ ኣብ በይሩት ዝነበረ ቤት ፅሕፈት ብካድራታትን ብዓቅሚን ዝደልደለ ብዙሕ መፅሓፍቲ ይኹን እቲ ወርሓዊ ዝወፅእ ዝነበረ መፅሔት ሰውራ ዝብል ብቀፃሊ ይወፅእ። ዜናታት ኤርትራ ንብዙሓት ተፈላጥነት ከም ዝህልዎ ተገይሩ ኣብ ሰብዓታት ዳጋ ኣብ 77 ጀሚሩ እውን ስምምዕ ኣብ መንጎ ህዝባዊ ግንባርን ተጋድሎ ሓርነት ኤርትራ ምስ ተገብረ ንመጀመርያ ግዜ ኣብ ካርቱም ሬድዮ ናይ ሓባር ሬድዮ ተጀሚራ ነይራ። እሳ እውን ብዙሕ ተስፋ ዝሃበት ሬድዮ እያ። ኣብኡ ዝነበሩ ጋዜጠኛታት ፀኒሖም ኣብ ተጋድሎ ሓርነት ኤርትራ ይኹን ኣብ ህዝባዊ ግንባር ኣብ ውሽጢ ሜዳ ስራሕ ናይ ዜና ከም ዝብሉ ተገይሩ። ኣብ ጀብሃ ሓንቲ ኣብ ሬድዮ ኣብ ደብሪሳላ ዝበሃል ቦታ ሬድዮ ተጀሚራ። ድሕሪ እውን ብማኪና እናተንቀሳቀሰት ካብ ቦታ ናብ ቦታ ስራሓ ትቀፅል ነይራ ክሳብ ጀብሃ ካብ ሜዳ ዝወፃተሉ እዋን እታ ሬድዮ ትቀፅል ነይራ። ብመንፅሩ ብናይ ህዝባዊ ግንባር እውን ኣብ ሳሕል ኣብ ኣራቅ ዝበሃል ቦታ ብሓደ ጥሪ 1997 ድምፂ ሓፋሽ ተጀሚራ። ኣሕመድ ጣሂር ባዱሪ ሓደ ካብቶም ኣብ ኦምዱርማን ዝሰርሑ ዝነበሩ ጋዜጠኛታት ካድሪ ናይ ህዝባዊ ግንባር ሓደ ካብቶም ጀመርቲ ናይቲ ሬድዮ እዩ ነይሩ። እዚ ሬድዮ እዚ ካብ ምስቲ ወተሃደራዊ ኩነታት ካብ ቦታ ናብ ቦታ እናተጓዓዘ ኣብ መወዳእታ ግን ኣብ ሻባይት ወይ ኣብ ሓገር ዝበሃል ቦታ ኣብኡ ንሓዋሪ ከም ዝሰፍር ክሳብ ናፅነት እዚ ሬድዮ እዚ ሰሪሑ ብዙሕ ኣገልጊሉ እዩ። መጀመርያ ብዓረብን ትግርኛን ተጀሚሩ ድሕራይ ኣምሓርኛን ትግረን ዓፈርን ተወሲኽዎ እዩ። ኣብ መወዳእታ 88 እውን ብኩናማ ከም ዝፍኖ ማለት ብሓሙሽተ ቋንቋታት ዝፍኖ ዝነበረ ሬድዮ ክሳብ ናፅነት ዝተኣወጀሉ እዋን ከምኡ ሰሪሑ ማለት እዩ።
إذا تعزبك واك صحيح. اوكي እታይቶም ካድራት ሱዳናውያንን ፍልስጤማውያንን ከምኡን ካልኦት ኣዕራብ ኣብቲ ናይ ሰብዓታት ነቲ ኣብ ቤይሩት ዝካየድ ዝነበረ ናይ ዜና ኣብያተ ፅሕፈታት እንግዲኦም ይፃወቱ ምንባሮም እውን ጠቂሱ ነይሩ። ሕራይ ቀፅል ኣሕመድ። يا غني اللي وخنياتو سابتي ترجم كلا خا قال نطقاتي رسع يكم زنا قبل بس ترفت كاخذ دحان كريه تقبلهم ساعه تمام هو ابا دحرنا صنت اتي بزي زنبره تمكرون بجت تدلبه افلطون اب ميدا يشرحوا زنبرو كادراتات بؤم يتجمبروتي زينا دحرنا صنت اب ارترا راديو دمت حفاش درجه صدما ينبران بمولوتي زيدله ገለገለ ነገር ቴክኒካዊ ነገራት ተወሲኹ እምበር እቲ ትካላዊ ኣሰራርሓ ተመስሪቱ ስለ ዝነበረ ኣብኣን ከላ ግዒዛ ክንብል ንኽእል ኢና። እቲ ተወሲኹ ዝነበረ እቲ ቴሌቭዥን ምጅማር ጋዜጣታት ምጅማር ንሱ ኣብ ሜዳ ብስሩዕ ስለ ዘይነበረ ብኣንፈር ናይ ቪድዮ ነይሩ ረስዐያ እውን ኣብ ሜዳ ሓደ ካብቲ ዝስራሕ ዝነበረ እዚ ናይ ቪድዮ ዶክመንተሪ ምስራሕ ኣብ ሜዳ ብቐፃሊ ብጃብሃ ይኹን ብህዝባዊ ሓይልታት ይኹን ብህዝባዊ ግንባር ይኹን ብቐፃሊ ናይ ቪድዮ ዶክመንተሪ መደባት ተመሊኡ ንህዝቢ ኣብ ዝተፈላለዩ ቦታታት ይበፅሕ ስለ ዝነበረ እዚ ከም ተመክሮ ናይ ሰኣልቲን ናይ ኤዲቲንግ ተማዕቢሉ ፀኒሑ እዩ። ድሕሪ ናፅነት እዚ ከም መበገሲ ናይ ቴሌቭዥን ምጅማር እዩ ነይሩ። በቲ ናይ ድምፂ ሓፋሽ እንተ ጀሚረ ድምፂ ሓፋሽ ቀዲማ 5 ቋንቋታት እያ ፀኒሕዋ። ኣብ ድሕሪ ናፅነት ብኦም ቀፂላ ክሳብ ዝተወሰነ ዓመታት ብድሕሪ እውን እተን ዝተረፋ ቋንቋታት ናይ ሳሆ ብሌን ሕዳራብ ናራ ተወሲኽዋ ማለት እዩ። ኣብ ሕዳራብ ናራ ኢለ ሳሆ እተን 4 ተረፋት ተወሲኽዋ ሙሉእ እቲ ቋንቋታት ኣብ ኤርትራ ዝዝረብ ብኦም ከም ትኩኖ ተገይሩ። ቴሌቭዥን ኣብ 1993 እዩ ተጀሚሩ። ምክንያቱ እቲ ዓቕሚ የድዮ ስለ ዝነበረ ተመክሮ ዝያዳ ናይ ኢንፍራስትራክቸር የድልዮ ስለ ዝነበረ ብናይ ካናዳ ትካል ኮንትራት ተገይሩ ኣልተርቲኒ ዝበሃል ትካል ኣብ ኤርትራ መፂኦም ነቶም ዝነበሩ ካድር ኣባላት ትምህርቲ ከም ዝህብ ተገይሩ ንዳርጋ ሓታ ወርሒ ወይ ሓደ ዓመት ዝቅፅል ትምህርቲ ተዋሂቦም ብድሕሪ እዩ እቲ ቴሌቭዥን ብስርዓት ከም ዝጅመር ተገይሩ። ጋዜጣ እውን ብዙሕ ኣይፀንሓትን ኣቀዲሙ ናይ መፅሔታት ይፅሓፍ ስለ ዝነበረ እቶም ካድራታት ንሳቶም ጀሚሮማ ጋዜጣ ሓዳስ ኤርትራ ከምኡውን ርትያል ሓዲሳ ሳልሰይቲ ከም እንግሊዝኛ ኤርትራ ፕሮፋይል ትበሃል ናይ እንግሊዝኛ ጋዜጣ ተጀሚራ ማለት እዩ። እዚ إذا زبلكونا كانت نوتها إذا نوتها بعرف بلن. بعد الاستقلال تم الاعتماد على هذه التجربة والكوادر الموجودة كانت في الميدان ببدء عمل إعلامي جديد يتماشى مع المرحلة الجديدة. بالنسبة للإذاعة ما كان في أي مشكلة. الإذاعة كان عندها كوادر مدربة شغالة بشكل مؤسسي، فالانتقال تم سلس بالنسبة للإذاعة. بدأت يعني تغير المكان إلا نفس العمل الإعلامي اللي كان في الميدان هو بدأ. بالنسبة للتلفزيون كان في تحدي كبير لأنه تحتاج لكوادر لخبرة يعني فيها تكنولوجيا. في نقطة قبل ما ذكرتها اللي هو العمل بالأفلام التوثيقية كانت أصلا في الميدان، يعني سواء كان في جبهة التحرير سواء كان في قوات التحرير الشعبية أو في الجبهة الشعبية كان في عمل بتاعت الأفلام التوثيقية، تصوير الأوضاع المعارك القتالية، أوضاع الإريتريين في الداخل، أوضاع اللاجئين. فكانوا بيعملوا توثيق هناك كده وبيشغلوها بيعملوها في شكل فيديو ويتم توزيعها في مختلف المناطق والناس بتشاهد لمتابعة أخبار الثورة.
هذه الكوادر اللي كانت تعد في التصوير في المونتاج تم الاستفاده منها في او تكوين اول وحدات التلفزيون الاريتري. فتم استدعاء شركه كنديه اسمها الترسيني لتدريب الكوادر، وقامت هذه الشركه باعداد دوره تاهيليه لمده 9 شهور او حوالي سنه تقريبا. وبعد اكتمال هذه الدوره تم الشروع مباشره في بدء البث التلفزيوني الارثي. بالنسبه للصحافه طبعا كانت في اوريدي كوادر موجوده في تعمل في المجلات المختلفه. هذه الكوادر تم الاستفاده منها في بدء صحف اريتيا الحديثه وحداث اريتريا بالتجرينيا واريتيا بروفايل بالانجليزي، وما كان في مشاكل كثيره بالنسبه للصحف يعني في بداياتها. هذه بالنسبه للبدايات. التحديات اللي واجهت الاعلام الاريتري اذكرها في عده نقاط من مختلف الجوانب بعد يعني في عهد الدوله الاريتريه. التحديات كانت تتمثل في الكوادر البشريه، وفي الاعلام طبعا العنصر البشري اهم عنصر من كل العوامل الاخرى يعني. فلا بد ان يكون هناك يعني كادر مقتدر يعرف المهنه وله تجربه وخبره. فكيف تم حل المشكله يعني لبدايه الاعلام الاريتري في الدوله الاريتريه الحديثه؟ اولا الكوادر اللي كانت جات زي ما ذكرت، الكوادر البسيطه اللي جات من الميدان خبرتها ما تتعدى الامكانيات الموجوده كانت في الميدان. تم ايضا الاستفاده يعني عدد من الاعضاء الاعلام اللي كانوا يعملوا في الاجهزه الاعلاميه في التنظيمات الاريتريه المختلفه اللي جات انضمت ل برنامج التنميه والاعمار بعد الاستقلال. هذه الكوادر تم توزيعها في وزاره الاعلام، ايضا كانت اضافه للكوادر الموجوده. ايضا في ايضا بعض الخريجين اللي جاءوا من مختلف الدول عادوا الى الوطن بعد التحرير، كانوا يعملون في مختلف الدول فرجعوا، ايضا تم الاستفاده منهم في يعني تزويد او ملء النقص الموجود، الفراغ الموجود. ايضا هناك بعض الكوادر الاعلاميه كانت تعمل في المؤسسات الاعلاميه التابعه لنظام الدرب قبل الاستقلال. هذه الكوادر البعض منها تم تاهيله، وبعض منها تم اعتماده اللي كان ما عندها سوابق اجراميه، تم اعتماده في نفس الاماكن اللي كانوا يعملوا فيها. برضه سددوا بعض النقص في في الموضوع بتاعت الكادر. بتقرينيا كالسا إتا الجزء القوى نيرت أني مع كانت زي نيرترا مجمع أنا سنت وي أجر نيرترا بزح بدهتاتي أقاتي مو إنت بدهتات بزحيو هذا حدا نقطات تقطع كسي يتقدمي ناي تيوم ناي سب عقمسب بطعمي قداشيو أبلا يصرح زينا كندي رقاحي عقمسبيو عقمسب بقعن أقولن كل وكاي ويبا زينا ميدا زنبرو كادراتات بتيز نبرم تمكرو نساتهم كندي مبقسي كوينهم قالوا بزحات كابستفلا لي ودوبات ناب دحنا سنت ناب إرترا استملتو تمكرو وي مسرح زينا زمدنا دلو قديما مسرح زنبرو إذا أول أبتي من السيد زينا كم زوزعوا تغيروا بزي كوازيتهم قالوا بستفلا لي حقرات زنبرو الكسبات مستمرتي زينا وي ناي صحفت سرحت بتاع شو زلوم زمدنا زلوم نساتون اب زينا كم زوزعوا تغيروا بجكم مصدرقي اتكالات نايزينا سرح زنبرو نساتون يعني ابتي سرح كم زوافروا نتوم تاشم اليوم ناي دغما مود دابو دغما
اعاده تاهيل زي اليوم تغير لهم او كم يصرحوا تغيروا اذا قدمتي بده يعني راه بخمسه اعتفتها. التحدي الثاني اللي هو الرساله الاعلاميه، يعني كيفيه الانتقال من الاعلام التحريضي التعبوي الى الاعلام التنموي. هذه كانت تحدي يعني واضح بالنسبه للاعلام، بمعنى انك انت يعني بتشتغل في العمل التعبوي التحريضي، وفجاه تغير نبرتك الى عمل تنموي هادئ تعليمي. دي كانت صعبه بالنسبه للناس، وكانت تحتاج الى فتره زمنيه. لما اعني الاعلام التنموي، الاعلام يعني او العمل الصحفي، يعني عاده نحن الاعلاميين بنقسمه الى عده تقسيمات، مثلا معلوماتي، ترفيهي، تعليمي، اخباري. اخباري مع معلوماتي طبعا. فان احنا كانت الشغل شغالينه قبل كده يختلف، ما كان في يعني برامج تعليمي، يعني ما كنا نركز على البرامج الترفيهيه، لانه الفتره كانت تحت نضال، فتره بتاعت الاخبار الطازجه وتحريض الناس على النضال ويعني فضح جرائم العدو وغيرها. الان انتقلنا الى مرحله بناء. مرحله البناء نحتاج الى برامج موجهه للفئات الاجتماعيه المختلفه، برامج للاطفال، برامج للنساء، برامج للعمال، برامج للمزارعين، مختلف البرامج هذه. عشان تتحول تنتقل من حتى النفس، تغيير النفس كان تحدي واضح، واستمر يعني مسألة الانتقال أخذت وقت طويل، يعني من بداية 91 لغاية 96 نحن كنا يعني حتى المصطلحات يعني عشان تحتاج إلى تغيير. يعني فدي أخذت وقت، فترة طويلة، وكانت تحتاج إلى دورات تأهيلية. يعني عقدنا عدة دورات تأهيلية للكوادر، بعضها في الداخل وبعضها في الخارج، للانتقال من الإعلام التحريضي إلى الإعلام التنموي اللي يناسب الدولة. إذا بتقرنيا قبل حجي اتكال أي بده زنبرة اتناي قوساوي زينة وصرحاوي زينات، اتناي قوس اتناي كوينات، اتناي ثورة، اتناي كتت ناب ناي لمعت مدابات وين لمعت بروجرامات كنقيرو جزي يدلينيرو بقللوا زقمت بده يكون مقنعتوس تنقلت تي طبعا تاخا تحت حساس باخا بملؤ كقير نيرو إذي نحن أبزينا نعبنت أو أبزينا سرسبات بفلت يوم تي مسارتاوي تاشم زينا حادي وي حبرتاوي وي تمرتاوي وي مزناقعي بخمينا أنو مقاقلو حجي كابتي ناي قوسقاسن حبرتان زقبرو زنبري سرحات ناب تمرتاوي مدابات كانت دالو جزء ديالنا نيرو سبعة حساس باو ممكن غير جزء ديالنا نيرو شعو بستفل عليه ناي تمرتي كورسات أبوش تيارترا أبدقى نا تقبري جزء وشيدو كسب شحن شعتميتين تسعة شدشتا درجة مسجا غير مدرخ نزي منفسزي نكن غير. هذه التحدي الثاني. التحدي الثالث كان يتمثل في اللغة. اللغة أيضا كانت بالنسبة لنا تحدي. لما أعني اللغة متعلقة أيضا بالتحدي السابق المتعلق بالإعلام التحريضي والتنموي. طبعا اللغة هي الوسيلة اللي من خلالها يعني يتم توصيل الرسالة الإعلامية. هذه اللغة إذا كانت غير مفهومة بالنسبة
هذه اللغة إذا كانت غير مفهومة بالنسبة للمتلقي فالرسالة الإعلامية ما حتصل. آه يعني أنت تقوم تخسر برنامج، تخسر أموال، تخسر جهد، وتعمل برنامج بلغة غير مفهومة بالنسبة للمتلقي، أنت خسرت كل هذه الأموال وأموالك ضاعت أو جهدك ضاع هباء يعني. مثلا إذا كنت تعمل برنامج عن تطعيم الأبقار أو أهمية تطعيم الأبقار، والبرنامج ده موجه لاصحاب الابقار الموجودين في القاشبركه مثلا، وانت ما بتعرف لغتهم، بتبقى اشكاليه، يعني ما تقدر توصل اي رساله. اذا اللغه يعني عنصر اساسي في ايصال الرساله. اللغه اني هنا باي لغه نحن نتحدث. التجربه حقتنا من يعني بالنسبه للعمل بالنسبه للعمل التحريضي ما كان عندنا مشكله يعني باي طريقه ممكن، لكن بالنسبه للعمل البرامج التعليميه التنمويه تحتاج حقيقه لانك تقنن اللغه حقتك. في التجرينيا مثلا، في التجرينيا يعني في تجرينيا الناس بيتحدثوها يعني في مختلف المناطق عندهم لهجات مختلفه او كلمات محدده، وفي الميدان ايضا تطورت لغه محدده قد لا تكون مفهومه لبعض الناس كانت موجوده في مناطق. فيجب انه المصطلحات توحيدها، ولحل هذه الاشكاليه تم عقد عده ورشات لوضع ستاندرد او ستاندرد تقنيه، يعني لوضع آه، آه، مصطلحات محدده وتعريفها بحيث انه يفهموها الناس في مختلف المناطق. ايضا بالنسبه للغه التجريبيه تم عقد يعني عده ندوات او منتديات لمناقشه. بالمناسبه يعني باللغه التجريبيه مثلا بدات في وقت مبكر من مع بدايه صوت الجماهير يعني برنامج لغه التجريبيه، ولكن ظلت هذه اللغه المستخدمه في الاذاعه غير مفهومه بالنسبه للعديد من المواطنين. يعني كنا نعمل سيرفي في ايام الميدان عشان نعرف انه مدى استماع الناس للاذاعه، فنجد في مناطق كثيره جدا الناس يقول لنا يا اخي احنا ما قاعدين نفهم اللغه اللي بتتحدثوها انتم بالتجربه، انتم من وين جايبين التجربه هذه؟ فدي كانت اشكاليه. فبعد التحرير تم يعني وضع دراسه وعديلات، يعني قدرنا نجيب كوادر من مختلف مناطق اريتريا ويقعدوا مع بعض وينتجوا لغه بتناسب مع كل الناس في المتحدثين بلغه بالتدريج. يعني حتى انه وصلت الاذاعه مرحله التجري، برامج الاذاعه بتاع التجري تجاوزت اللغات الاخرى. بالنسبه للغه العربيه كان هناك ايضا تحدي بالنسبه للاخبار والتعليقات السياسيه ما عندها مشكله، ممكن تكتب باللغه الفصحى وتنتهي. لكن اذا دار تعمل برامج تعليميه يجب ان تتحدث باللغه الدارجيه اللي بيفهمها الانسان البسيط. أي دارجية نستخدم؟ هل نستخدم الدارجية السودانية التي ينطقها أهلنا في الغرب الإيرتري في القاشبركة في غيرها، أم نستخدم اللغة الخليطة في مناطق البحر الأحمر، يعني وجزر دهلك اللي هي خليط من اللهجة اليمنية والسعودية أو واللغات الدهلكية. فده كان برضو واحد من الإشكاليات، لأنه عشان تعمل برامج موجهه يجب ان تتحدث بهذا، في دار تعمل دراما، دار تعمل برامج بسيطه يفهمها الانسان العادي. يجب ايضا على كان عندنا دور نحن في الاذاعه، ايضا القسم العربي في الاذاعه يعني عندنا دور في انه ايضا مخاطبه المحيط العربي اللي هو باللغه العربيه الفصحى، هذا كمان واحده من واجباته. فكان تحديات بالنسبه لنا كيف ممكن نحل الاشكاليه دي مع نقص الكوادر اللي ذكرته مسبقا. آه هذه هي تقريبا بالنسبه للتحدي بتاعت اللغه. إذا بتقرينيا كجلسة في سلساي بدهوز نبرة نهي كونقا بدهيو تي نهي كونقا بدهو كونقا نتي مال أختي كتبسح أجد داسيرو قحيو إتي تجبرو بمولو تفسسو جنزب
تفسو سعري نحنت مدب كتقبر بتي زي اللي قنقا نتي كديو تارجت جروب كتوقع كسمحا تداكي إلو تمدب كلدا أكل تداكي إلو بمولو زي فسكايو جنزب زي حبكايو سعري بمولو أفي أولو مالجو سلازي قنقا أقداسي إيو أبزي كم تقدم تزرع برتا ናይ ዜናዊ ስርሓት ዜና ብሓበሬታ ጎስጓስ ንገብሮ ዝነበርና ኣብ ግዜ ሰውራ ምናልባት ብዙሕ ፀገም ኣይነበረን ይኸውን ግን ኣብቲ ድሕሪ ናፅነት ዝነበረ ናይ ዜናዊ ስርሓት ብድሆታት ዝነበረ ድራማ ክትገብር ትምህርታዊ መደባት ክትገብር ነቲ ተራ ሰብ ተራ ሰማዒ በቲ ናቱ ቋንቋ ላህጃ ክትዛረቦ ኣለካ እዚኣ እንተደይገበርካ ተመላስካ ኣይበፅሐትን ኣሎ እዚ ክንገብር ብዙሕ ፃዕሪ የድልየና ነይሩ ብዙሕ ትምህርትን መፅናዕትታትን ክንገብር ነይሩና ብቋንቋ ትግርኛ ክልተ ሰለስተ ግዜ ዝተፈላለዩ ካድራታት ናይ ቋንቋ ክእላታት ተኣኪቦም ስታንዳርድ ትግርኛ ዝበሃል ሓንቲ ፅሕፍቲ እውን ኣዳልዮም እዮም ከም መወከሲ ንኣብነት ኣብ ሜዳ ዝነበረ ቋንቋ እቶም ናይ ተጋደልቲ ዝጥቀምሉ ቃላት ምስቲ ኣብ ግዜ ደርግ ኣብ ትሕቲ ፀላኢ ዝነበሩ ሰባት ወይ ከዓ ኣብ ዝተፈላለዩ ዞባታት ናይ ከበሳ ዝርከቡ ህዝቢ ምናልባት ኣይሰምዕዎን ኣይርድእዎን ስለ ዝኾነ ሓደ ስታንዳርድ ዝኸውን ናይ ትግርኛ ቋንቋ ፅሕፍቲ ኣዳልዮም ቀፃሊ እናተሓየሸት እናተጠቀሙላ ነቲ ቋንቋ ሓደ ለባ ከም ዝመፅእ ብቋንቋ ትግርኛ እውን ተመሳሳሊ ክልተ ግዜ ዋዕላ ተገይሩ ኣቀዲሙ ቋንቋ ትግሪ ሓደ ካብቲ ፀገማት ናይ ንሕና ንኣብነት ትግሪ ብ1997 እያ ጀሚራ ኣብቲ ንገብሮ ዝነበርና መፅናዕትታት ኣብ ሜዳ ኣብ ዝተፈላለዩ ንኸይድ እዚ ቋንቋ ብትግሪ ትፍንዎ ዘለኹም ኣይርዳእናን እዩ እንታይ ብዝሎ ኣይርዳእናን ስለ ዝብሉና ነይሩ ሕጂስ እቲ ፃዕርናስ ኮንቶ ይጠፊኹም ዘሎ ሓደ ነገር ክግበር ኣለዎ ተባሂሉ ክልተ ግዜ መፅናዕቲ ዋዕላ ተገይሩ ዝተፈላለዩ ክኢላታት መፂኦም ተኻቲዖም ሕጂ ካብ ዝተፈላለዩ ዞባታት ናይ ኤርትራ ትግረ ዝዛረቡ ሓንሳብ ኮፍ ኢሎም ነቲ መልእኽቲ ከም ዘመሓላልፉ ከም ዝሰማምዑ ሓደ ስታንዳርድ ቋንቋ ከም ዝግበር ተገይሩ እዚ ከዓ ኣብቲ ዝቐፀለ ዓመታት ርኡይ ለውጢ ምዕባለን ኣርእዩ ዝተፈነት ኩሉ ዝሰማምዓሉ ቋንቋ ከመዕብል ተገይሩ ማለት እዩ ብቋንቋ ዓረብ እውን ሓደ ፀገም ነይሩ ብዛዕባ ዜናን ሓበሬታን ከተመሓላለፍ ብቲ ስታንዳርድ ወይ ሎቃል ፎስሓ ዝበሃል ስለ ዘላ እሱ ፀገም የብሉን ግን ኣብቲ እንድሕር ናፅነት ዝነበረ ናይ መዘናጋዕ ናይ ትምህርታዊ መደባት ከተዳሉ ብቲ ሎካል ቋንቋ ወይ ለህጃ ክትዛረብ ስለ ዘለካ ዓይነይቲ ቋንቋ ኢና ንመርፅ ህዝብና ንኣብነት ኣብ ዓረብ ዝዛረቡ ብከባቢታት ቀይሕ ባሕሪ ዘለዉ ምስ ናይ የመንን ስዑድያን ዳሕለክን ዝተሓዋወሰ ላህጃ ኣለዎም በዚ ምዕራብ ሱዳን ወይ ብከባቢ ናቕፋን ቀሮራን ዘለዉ ምስ ሱዳን ዝተኣሳሰረ ላህጃ እዩ ዝኸይድ ሕጂ ዓይነይቲ ኢኻ ትመርፅ ብኸመይ ኢኻ ተዋህዶ ብኸምኡ እውን ኣብ ምስ ከባቢና ዘለዉ ሃገራት ህዝብታት እውን ዘራኽብ ቋንቋ ስለ ዝኾኑ ንዕኦም ታርጌት ዝገብር መደባት ከነዳሉ እዚ እውን ብዙሕ ቻሌንጅ ብዙሕ ክትዕ ተገይሩሉ ብዙሕ እንታይ ሽሙ ክሳብ ሕጂ እውን ፍታሕ ኣይረኸበን ግን ብቐፃሊ ፃዕሪ ይግበር ፀኒሑ እዩ እዚ እዩ እቲ ብሓፈሻ ናይ ቋንቋ ፀገም ዝነበረ ከም رابعة نطبي كم بده زنبرت اتي ناي ويكا بعرب كبلا النقطة الرابعة كانت مستوى السقف الإعلامي أو مساحة الحرية اللي كانت متاحة في بعد في الإعلام الإريتري في الدولة الإريترية نقدر نقول من عام 91 لغاية عام 79 نسبيا كانت هي الأفضل يعني كان على الأقل يعني لأنه كنا في بداية المرحلة مرحلة نشيطين
آمال العراق، والناس كانت تشتغل، وكان ما في تدخل كثير من قبل الرقيب. بالنسبة للفترة اللي كانت 98 2001 كان الإعلام موجه نحو الحرب، ونقدر نقول إنه يعني بعد 2001 لحد 2002 كان في شوية كده فسحة بتاعت حرية بتاعت الصحافة، هنتكلم فيها الصحافة الخاصة بعدين. بعد 2002 تقريبا وحتى الآن تم يعني تدخل سافر من قبل السلطات في العمل الإعلامي. آه، يعني أي كلمة تكتبها، أي موسيقى تدخلها، أي أغنية يجب أن تكون بمعرفة المسؤول أو الرقيب الحكومي. فده يعني كان عنده آثار سلبية على المعنويات، على الإبداع، على كل المجال. فنقدر نقول يعني ساهم بشكل أو آخر في ضعف الإعلام في الدولة الأمريكية في خلال تلك الفترة. إذا كم رأيتي نطبي بتقسكوا كساب قندي مع كانت زينة رتراب بناس إنك صراحة زبليو إتي كافشين تعتمد تنسى حدا كسب تس تسعى شو حتى كسب تبدأ شو سمعتاتنا هي أجرنا محنات كذا حتى إرتراويان كاب دقيق ولا سو تي سرحة دحني الحمد لله أنا نسحف نسرح اسفاتات سلزنا ضرنا بزحمة تواب سرحنا وين أين ورن بدحروقن إذا كنت ناي ويانا ب 19 منتكسب كنتش عن عم تمرت اتي زينب بمولعة كانت زينب بكتت مخنيات كله ناب كينات قصو سلزي خدي نوعو كن مزنو اي نخل مخنيات بتاع حجر وناب تقول له سقام سلزي نابرات بكلتش عن حدا من مجمل يا جزي ناي ناس انت انت شو ترايو ناي سيقز تاوي باحتجاز طاقات استرعي الله بحراك الزارة ولا ياكل نطمي وسون جزيني وسون جزيني رون حدا عمل كلتا شحن كلتين كسب لومي اتي متاو متتاو منجستي وي سبو سلطان وي سنسرشيب ابتي مع كان زينا برؤيو نيرو اب نشتو صحفتي يخون اب ولا تا درفي زمارات كايا سلم دايما اسكازي بالحتوتات سلو زما ساكا اب اتناي مورال زتنكف بزح سب الصراحة كم نسألي اتي مع كان زينا كم زد داخم زقبري هذه حبيرة طحي نيرويو كده بالداخلين. النقطة الخامسة تتعلق بالصحف الخاصة. الصحف الخاصة طبعا بعد إقرار الدستور الإرثي أو المصادق عليه في عام 97 يعني كانت بدأت بعض الصحف واحد اثنين بشكل، لأنه إنشاء الصحف كان يحتاج إلى رأس مال، وكانت بعض الحوائق في العملية البيروقراطية. المهم استمرت يعني الصحف تزداد وظهرت بالتحديد في عام 2001 مع ظهور حركة مجموعة 15. الصحف هذه نشطت بشكل جيد، وكانت لعبت دور جدا كبير جدا في توضيح يعني استخدمتها مجموعة 15 في الاستفادة منها في شرح آرائها ومخاطبة الجماهير حول أهدافها. وبالتالي يعني كانت يعني أدت أمل في أنه المساحة بتاعت الحرية هذه لا يمكن أن تعود إلى الخلف، ولكن يعني لسبب غير معروف عندما قام النظام باعتقال أعضاء مجموعة 15 في نفس الفترة قام بإغلاق كل الصحف، وقام باعتقال كل الصحفيين العاملين في هذه الصحف. كثير من هؤلاء الصحفيين ليس لهم علاقة بمجموعة 15، وليس لهم علاقة
بمعارضة النظام. بالعكس أيضا بعض الصحف من هذه اللي تمت اعتقالهم كانوا أشبه بالصحف الرسمية، يعني زي صحيفة الحكومة. مثلا صحيفة زي صحيفة شيتيت اللي هو كان برئاسة جوشوا، وكان فيها هذا داوود إسحاق اللي أنا نتحدث عنه. هذه الصحيفة أنا كنت من المتابعين حقها. هذه الصحيفة كان أشبه بصحيفة إريتريا الحديثة، يعني ما كانت تنتقد الحكومة بشكل مباشر، يعني كانت بتجيب بعض الأشياء النقدية بشكل بناء يعني. آه فحتى جوشوا هذا اللي كان مسؤول من الصحيفة هذه، لما تمت اعتقالات الصحفيين هو كان موجود في أسمرة، فأجوا في بيته سألوا منه ناس الأمن، وكان موجود في تقريبا في جولة في القاشبركة. لما رجع من قاشبركة آه عرف انه ناس الامن جوه، فجاهم مع في الشرطه، قال لهم سالتوا مني ايش المشكله؟ قالوا له امشي المكتب ده، واليوم ذاك تم اعتقاله. ده دليل على انه هو يشعر بانه هو لم يرتكب جريمه ولم يعمل مخالفه، وانه كان يمشي يعني وفق القانون، ومع ذلك تم اعتقاله ولم يفرج عنه حتى اليوم. آه فهذه كانت واحده من اكبر الجرائم اللي ارتكبت في حق الاعلام الاريتري في الدوله الاريتريه. آه مساله تقييد هؤلاء الصحفيين الذين يعني وسجنهم لكل هذه الفتره، حتى الذين ارتكبوا جرائم قتل لا يمكن اعتقالهم لكل هذه الفتره، ولكن لسبب غير معروف يعني كل هذه السنين اكثر من 20 عاما ما زالوا يقبعون في السجون. آه هذه النقطه بتقريبا قبلها اهم شيء تنطبي اذا نبيحت جازيتات يا نبيحت جازيتات اب دحري مصداق قام ارتابي شنجعتي متن تسعة شعبتي يو كجمرة تفقدوا مجمرة حدا خلت جازيتات النيران دحراجين إنه وثقنا مساء بشحن بكل تشحن حادقين ودحر كل تشحن بكل تشحن كابشرو جميرا مالك تنجازتك بنطفة كسر حاجة جميرا بزح أم باي من رخيبا ين إتهم جي 15 سعوز جمرو منفتات نزين جازتات ذاتا كم كان ملاقتناتهم لحزبي ni kapsuhu it kabulan neram tasfana yarwan tangaz tatat na معبول ناي قصدي نسرح كمسرات كجبرة جن بزي فلوت مخنيات مستي ناي جي 15 أساسير كا نتوم نتيجة زتاتات بحنت معلتي حاتيهم بملهم توم أبتنجز زتاتات زر الشرع ذنا بروجا سنياتات أسيرهم ما مالتيو تي بوزحات كابزون قصدي والحنتي انت شو مسقم فصموا جبان ويمستم جي 15 متأثر يقول لهم كم ترى غازتين لا شرحوا لهم قال ان غازتات وين درجة نتنا حدث ارترا مثلي زلونا بن غازتا سيتي ده سب ابو تملسون كريا يخلي غازتا سيتي انت كابتن ميزاناو زخنا حبيلتا من منغستي اتصرفن اي تبلن يعني را جوشوا ዝበሃል ናይ ጋዜጣ ሓላፊ ነይሩ ተጋዳላይ እዩ ነይሩ ጆሽዋ እተን ጋዜጣታት ዕፀዋት ይስሩ ከለዉ እቶም ጋዜጠኛታት ኣብ ጋሽ በርካ እዩ ነይሩ ገይሹ ብስራሕ ምክንያት ኣብ ገዙ መፂኦም ስለ ዝሓተቱ ምስ መፅስ ሓቲትኩምለ ነርኩም እንታይ ፀገም ነይሩ ምስ በሎም ትድለለካ ኢሎም ኣርሲኖሙ እዚ ሲ ባዕሉ ከይዱ እዩ ተኣሲሩ ክንብል ንኽእለ ገበን ስለዘይ ከምዘይገበረ ولا حنتي نحجي بتحس ዝኾነ ሰጉምቲ ከም ዘይገበረ ይርድኦ ስለ ዝነበሩ እዩ ከይዱ እጂ እዚ እንታይ ርአካስ እዞም ጋዜጣታት እዚኣቶም ጋዜጠኛታት እዚኣቶም እንታይ ወላ ሓንቲ ዝበደልዎ ፀገም ወይ ገበን ከም ዘይብሎም ጥራሕ ጋዜጠኛታት ብምዃኖም እዮም ክሳብ 20 ዓመት ልዕሊ 20 ዓመት ተኣሲሮም ዘለዉ ብሰብ ዝቐተለ እውን 20 ዓመት 15 ዓመት ተኣሲሩ ዝወፅእ እዞም ግን ወላ ሓንቲ ዘይገበሩ ክሳብ ሕጂ ተኣሲሮም ኣለዉ ሓደ ካብቲ ፀላም ንጥቢ ኣብ ታሪክ ማዕከናት ዜና ኤርትራ እዚኣ ነጥቢ እዚኣ ነቲ ዜናዊ ስራሓት
ኣብ ኤርትራ ከም ዘዳኽሞ ጌራቶ ክንብል ንኽእል ኢና ሻቸይቲ ከም ሓንቲ ካልኦት ማዕከናት ዜና እውን ነይረን እየን ብጀካ እዘን ናይ ብሕቲ ጋዜጣታት ወይ ናይ መንግስቲ ትካላት ዜና ናይ ትካላት ዜና ነይረን ንኣብነት ዝተፈላለዩ ማሕበራት ይኹን ንኣብነት ናይ ማሕበር መንእስያት ዜናታት ማዕከናት ዜና ነይርዎም ሚኒስትሪ ትምህርቲ ሓንቲ ሬድዮ ነይራቶም ዝያዳ ኣብ ኣተኪለ ክዛረብ ሚኒስትሪ ትምህርቲ ሬድዮ ነይራቶም ትምህርታዊ መደባት ትፍኑ ብዝተፈላለዩ ቋንቋታት ናይ ኤርትራ ነቶም ኣብ ገጠር ዘለው ሓረስቶት ይኹን ጓሶት ሰብ ጀራዲን ኣዴታት ንዕኦም ብመምሃራን ናይ ሚኒስትሪ ትምህርቲ ዝተዳለወ መደባት ብድራማ መልክዕ ኣዳልያ ተቕርብ ነይራ እዛ ሬድዮ እዚኣ ሬድዮ ባና እያ ትበሃል ነይራ ናይ ሚኒስትሪ ትምህርቲ ትምወልን እናታ ካድራታት ዝሰርሕዎ ገለገለ ጋዜጠኛታት ካብ ሚኒስትሪ ዜና ይኹን ካብ ካሊእ እውን ኣብኣ ከም ፍሪላንሰር ዝሰርሑ ነይሮም እዛ ሬድዮ እዚኣ ሓንቲ ግዜ መደብ ናይ ስነ ፅሑፍ ውድድር ኣካይዳ ብሓንቲ ሰብኣዊ ሓንቲ ትካል ናይ ወፃኢ ትካል እያ ፋይናንስ ገይራትሎም እታ ትካል ኣጋጣሚ ምስ እውን ኣብ ኢትዮጵያ ኣብ ትግራይ ገለ ተመሳሳሊ ፋይናንስ ገይራ ነይራ ሕጂ ነቶም ዝተዓወቱ ኣብዚ ስነ ፅሑፍ ዝተዓወቱ ልስታ መን ኣመሓላሊፍዎን ኣብ ፀጥታ ብምልኦም ኣብቲ ልስታ ዝነበሩ ሰባት ኣብቶም ሬድዮ ባና ሓለፍቲ ከምኡውን ዝተፈላለየ ፀሓፍትን ጋዜጠኛታትን ብምልኦም ተኣሲሮም ብዘይ ምክንያት ተኣሲሮም ካብ 5 ክሳብ 6 ዓመት ኣብ ቤት ማእሰርቲ ፀኒሖም መብዛሕትኡ እዚ ጉዳይ እዚ ምስ ሚኒስትር ዜና ነበር ዓሊ ዓብዲ ተኣሳሲሩ እዩ ነይሩ ድሕሪ ዓሊ ዓብዲ ምስ ህደመ እቲ ጉዳዮም ክሲ እውን ስለ ዘይተመስረተሎም ተፈቲሖም እቲ ማእሰርቲ ጌጋ ከም ዝነበረ ተነጊርዎም ሕጂ ብከምዚ ዝኸይድ እዚ እውን ሓደ ከም عديد صقم نطبي نيروا النقطة هذه اللي ذكرتها مؤخرا تتعلق بالمنابر الإعلامية الأخرى التابعة تحدثت عن منابر إعلامية خاصة وأنا تحدثت عن منابر إعلامية تابعة للدولة أيضا المؤسسات كان عندها منابر إعلامية زي مثلا اتحاد الشباب كان عنده اتحاد العمال عنده اتحاد المرأة عنده مجلة وزارة التعليم برضو كان عندها راديو اسمه راديو بانا هذه أركز فيها بالتحديد التجربة بتاعت راديو بانا هذه الراديو كان بيس برامج تعليمية بمختلف اللغات الوطنية للفلاحين للرعاة للأمهات لمختلف الفئات الاجتماعية بيتم إعداد هذه البرامج عبر مختصين في وزارة التعليم ويتم إعدادها في شكل برامج درامية وتبث عدت هذه الإذاعة مرة يعني برنامج لمسابقة الأعمال الإبداعية زي الشعر والقصة وكان البرامج ممول من إحدى المؤسسات الإنسانية هذه المؤسسة أيضا قامت بتمويل مباشر لبرامج مماثلة في تجراي تقريبا ولا في اثيوبيا بشكل عام ما متأكد فبعد ما الفائزين في هذه المسابقة والمشرفين عليها طبعا أخذوا الجوائز حقتهم جوائز مالية كانت تم إعداد الليستة وتسليمها إلى مكتب الأمن مكتب الأمن قام باعتقال جميع أفراد الإذاعة وكل من شارك في المسابقة وتم سجنهم في سجن ما يسروى سيء الصيد ولمدة تراوح ما بين 5 إلى 6 سنوات بدون مبرر وبدون توجيه اتهام هذه القضية متعلقة كانت بالتحديد مع وزير الإعلام السابق علي عبده وبعد ما خروج علي عبده من الرجية تم الإفراج عنهم وتم إبلاغهم بأن سجنهم كان خطأ وتركت هذه الحادثة يعني تاريخا أسودا في مسيرة الإعلام الإريتري في الدولة الإريترية. النقطة السابعة اللي حأتكلم فيها هي أوضاع الإعلاميين في الداخل والتحديات التي يواجهونها. الإعلاميين والصحفيين الإريتريين يعني أولا
يعانون من أوضاع معيشية كغيرهم من الشعب الإريتري، يعانون من أوضاع معيشية صعبة جدا. والإعلامي إذا يعيش على أوضاع معيشية أكيد حيفقد القدرة على الإبداع والقدرة على الإنتاج، وهم يكون في كيفية سد رمقه، وبالتالي لا يعمل بأي يعني معنويات. أيضا تقوم المسؤولين في العناية يقوم بمحاباة بعض الإعلاميين على غيرهم، فيعطوا امتيازات لهؤلاء ويحرمون هؤلاء. ده يعتمد على مدى الولاء لهذا الشخص أو غيره. هذه برضو عندها تأثير في معنويات. أيضا يتعرض من فترة لأخرى يتعرض الصحفيين إلى التهديدات والاستدعاءات من قبل جهاز الأمن أو من قبل المسؤولين في وزارة الإعلام نتيجة كلمة كتبها أو مقال نشره أو لقاء مع فلان، مختلف الأسباب. هذه الأمور تجعل الصحفيين غير مطمئنين وغير آمنين، ولذلك نجد هروبهم من إريتريا من فترة لأخرى. كل مرة تجد واحد إثر الآخر، إلى أن تم تفريق إريتريا من معظم الكوادر القديمة اللي كانت تعمل، اللي ممكن كانت تكون أساس للإعلام الإريتري في إريتريا المستقبل. يعني هربوا إلى خارج الوطن، والآن البعض منهم يعمل في مؤسسات إعلامية، والبعض الآخر التجأ إلى يعني أعمال أخرى لكسب رزقه. إذا أنا موضة تنطبيش وحيتي قبل كواك ونتات قزتنياتات أبيرترا أبدو أنزي بتعني ناي منابرس أقامات اللوم، منابرس أقامات انتلقى ناي سرح وين مورال يكون ديليت أهل وكانيو كل جزيس نبرا خاص الاستدهب تسرح بيستخدم لما تان كم تقدم كم تسرح إقات تقبر قالي ناي إتي توم حلفت زلو نقالي قزتنياتات حلفاتات نقالي أم كم زر السعو كم زي أجي كساب كندي خا نتي سرعت تقلقلن بقو يوم مريسام نقالي أم صبغ يحلوهم نقالي أم إغنوري بابو مالتو إذي وين ساقامات يفتر مالتو بجكا دي قلقات سنياتات بستفر الإعوانات بساتا يكون يصوعوا ويبتم حلفتي يهددوا جاء صحفكا جاء سلم تاجركا جاء قلم تاقنتا على مخا من تاجركا إذا سلزبال إذا خا تي مورال فرحين سلزم سئ كاب جزي ناب جزي إتوم سنياتات كاب إرترا استفل عليه الدلات زرق بولو عدلات كاب إرترا كم زخدمو كم زخدو تمكرو زلهم غازيات مبزحتهم ناب أبزو وانزيس أبدقه كم زي سفرو تغيرو مالجو إزي بحفة شايوتي كونا تاف نايقز تنكتا بيرترا بيتغلى الله تدا أرينايا كونا تات زيناو صرحات أبيرترا أبزو وانزيس نابز دخمي درجة بشيحو كم زلو بسنكي أتحازا ناي منغستي ويناي سرعات أبيرترا زلو سرعات تعازوف لك كم قالوا تكالات أبتمرت زلو أبتعنا زلو أبكالي نايزينا وسرحات وين ناب كم زداخم تغيرو إيو زلو بخامو يو هكذا فون غوس كقبر ذي مقالو سلازي من البات أبتن تاشمو أبزناي ديجيتاليزيشن كزارب دليني ريجن أبوون سلازي اللي أفزح أبتكت تعن حتى رئيت من زيادة كان زارب اللو نخلينا. النقطة الأخيرة اللي كان الخاتمة اللي دار أتكلم فيها لنتيجة لكل العوامل اللي ذكرتها الآن العمل الإعلامي في إريتريا وصل إلى الحضيض نتيجة للممارسات المذكورة. ويعني نقدر نقول كان من المفترض إنه العمل الإعلامي بالخبرة المتوارثة والتجربة الموجودة كان يمشي لقدام، ولكن الآن في عهد الدولة الإريترية بعد أكثر من كم 30 عاما
رجع يعني عدنا الى الوراء درجات بدل ما نتقدم الى الامام. كنت كنت هتحدث ايضا في عن الديجيتال يعني بريس، لكن قلت يا اخي خلي النقطه دي للاسئله والاجابات والنقاش. وشكرا جزيلا. اوكي عندك. اوكي جميل. يغني لنا ممهر احمد ኣብ ዝተፈላለየ መድረኻት ካብ ምጅማር ምስራት ናይ ዜና ኤርትራን ኣብቲ ዝለዓለ ጥርዙብ ዝበፅሓሉ ኣብ እዋን 50ታት ድሕሪኡ እውን ኣብ 60ታት በቲ ዝነበረ ሽግራት ድሕሪ ምጅማር ሰውራዊን ብከምቲ ቅድሚኡ ዝነበረ ህርመት ይኸይድ ከም ዘይነበረ እንተ ብዓቕሚ ይኹን ብብዝሒ ይኹን ከምኡ ከም ዘይነበረ ኣርኢኻና ከምኡ እውን ኣብ መዋእል ዕጥቃዊ ቃልስና እውን ኣብቲ ዝለዓለ ደረጃኡ ኣብ ዝበፅሐሉ ርኢና ኣብ ናይ ደውላ ድሕሪ ምስጋጋርና ዘጋጠሞ ብድሆታትን ዘካየዶ ስራሕትን ኣመልኪትካ ብዝሃብካና ሓበሬታ ብዙሕ ነመስግን። ካብዚ ቀፂልና ኣብ ሕቶታት ክንኣቱ ኢና። ምስ ሕቶታት ተተሓሒዙ እውን እንተ ደኣ ነዚ ናህካ ሎሚ ዝሃብካና ዝተምህሮ ዝምልእሉ ወይ ዘህብትምዎ እንተ ደኣ ሃልዮም እውን ከም ሙዳኸላ ወይ ተወሳኺ ክንቅበል ኢና። ብዝተረፈ ኣብ ሕቶን መልስን ክንኣቱ ሕቶና ኣብቲ እተዘርበሉ ጉዳይ ምስ ዝኸውን ብጣዕሚ ብዙሕ ነገራት ተጠቂምና ክንወፅእ ኢና። طبعا نشكرك أستاذ أحمد، يعني قدمت لنا معلومات وافية عن الإعلام الإريتري في فترة يعني ما قبل الكفاح المسلح، أي في فترة الأربعينات والخمسينات، وكان مزدهرا مثل ما ذكرت. كانت أكثر من صحف، سواء كانت صحف التي كانت تعمل من أجل استغلال إريتريا أو تقوم بتحريض من أجل الاستغلال، والصحف الأخرى التي كانت أيضا تدفع باتجاه الوحدة مع إثيوبيا. ثم بدأ انتقل بعدما انتهت فترة هذه الفترة، انتقل إريتريا في حد ذاتها انتقلت من فترة إنه الكفاح السلمي أو المطالبة السلمية للكفاح المسلح. في فترة الكفاح المسلح مثل ما ذكر ضيفنا كان الإعلام يعني نتيجة لأوضاع كثيرة، حتى الثورة كانت في مهدها وكانت تحبو، فكل شيء ما كان بنفس المستوى اللي كان في الخمسينات، ثم ازدهر في السبعينات والثمانينات ووصل إلى إعلام الدولة. وفي إعلام الدولة وتحدياته سواء كانت من قبل يعني من مساحة الحرية، والتي انعكست في مثل ما ذكر في مسألة الإبداع بالنسبة للصحفيين، لأنه هذه القوة الناعمة تحتاج إلى حرية. ما لم تكن هنالك مساحة من الحرية أو هامش من الحرية لا يمكن أن تتقدم، لا يمكن أن تبدع، لا يمكن أن تقوم بعملها. وهذا أيضا أشار إليه. فبالتالي نحن دلوقتي حندخل في مسألة الأسئلة والأجوبة. نتمنى الأسئلة أن تكون في نطاق الموضوع الذي ذكره ضيفنا مشكورا، وأيضا إذا كان في مداخلات لإسراء الموضوع أيضا حتكون لنا مجال. سوف لا نتقيد، أولا نكمل الأسئلة ثم نأتي إلى المداخلات. إذا كان في مداخلات يعني ما بين سؤال أو سؤالين مداخلة أو مداخلتين ممكن بهذه الطريقة حنستمر. فبالتالي دلوقتي أفتح المجال وللأسئلة. بأركسنا بحتوتات قسنا خنكيدنا أستاذ أحمد
بمجمرتا يدو العيلو زلو كبور حاو داويت مدرخ معها وي ميكروفون معها دحريو أنا يا بنا مرحبا مرحبا اوكي أنا اسمع لهم وتسمع اللي خداوت قسل مرحبا حوار جزانا خمير لهم بتعمي مسجنكم قاشا زيكم تاكم بتعمي ندنكم نقول لهم سمعت ما سلام وحدش عمت يقبر لنا نابلكم هتون قاشانا بتعمي تنتناتات أسمعنا تنفلتو زقبانا ወይ ንፈልጦ ኩሉ ነጊርና ማለት እቲ ዝነበረ ሃይታል ከምዚ ሓው ዝብሎ ዝነበረ ካብ 1991 ክሳብ ኣሳት 2001 ሲ ነፃታ ይበሃላት ዝራባት ነይሩ ግን ኣነ ኣብቲ ሰዓት እቲ እንተደኣ ነይሩ ኮይኑ ኣብቲ ግዜ እቲ ሓንቲ ክሕቶ ክሓቶ ዝደሊ ኣብ 1993 ዝነበረ ኩነታት ናይ ተጋደልቲ ኣድማ ዝበሃል ዝነበረ ኣብቲ ሰዓት እቲ ብዛዕባኡ እንታይ ኣፍልጦ ኣለካ ከመይ ነይሩ ናይ ተጋደልቲ ኣድማ ናይ ደሞዝ ጥራሕ ድዩ ነይሩ ወይ ናይ ኢኮኖሚ ጥራሕ ድዩ ነይሩ ወይስ ካሊእ እንታይ ይበሃል ምስኡ ተተሓሓዘ ነይሩ ናይ 93 ኣድማ ናይ ተጋደልቲ ድሮ ናይቲ ረፈራንዱም ነይሩ ስለምንታይ ከ ተቋሪፁ ብከመይ ተቋሪፁ ገለ ኣፍልጦ ተለካ ክትሕብረና ምንድን أستاذ قرماي استاذ احمد وان كان السؤال شويه يعني أستاذ قرماي أي. لو سمحت لي بس أيوة. إذا حطوا كابتي أرستي توتالي وصايتيا نتي ناي زينا زملكتيو حونا أحمد متي زلو بزعبا زي أجن أبكالي من قدنا خيت وزد الناس يزحش تسجر كاحيش هو انا كنت حتى زلخو كم زينا سي بزحب يقاسقسو سنزرورتهم ناي زينا ነፃታ ይበሃላ ስነ ዝነበረ ሽዑ እሳቶም ኣፍልጦ ናይቲ ዝነበረ ኩነታት ነይርዎም ዝብል እምነት ስለ ዝሓደርን ዳእምበሪ اوكي حراي دحن استاذ احمد يعني في اطار الاعلام هل يعني الاعلام يعني عندما رصد هذه الحركه هل كانت يعني مواضيع مطلبيه ام كان لها يعني وراها موضوع سياسي ممكن بهذه الطريقه ممكن ناخذها بالاختصار بحس نعم. كم زينا شفان انت اجيروم له خوينوم نتزتخايده وي وين ابقى تخبابي انت دا نيرم ناي منبابرو ጉዳይ ዲነሩስ ፖሊስ ፖለቲካው ሕቶ ይነሩ الرأي كما حبرت أول سب تفلت واتساقم يبلون أبو سلزنا برا ولا حد ساقم يبلون ولا تحته كم كابتي أنا ذبل كو واتسايا أجن إقرأ ما قد ناس دا قالتنا ياسي فايدة يعني كله راح بحكي أنا شعو أقات أمتى تقادلتيني أسمراء حزوها خلو إني أنت شو منين أبتريديو شعو من البعض يعيزوا كرواك مجمع ناس أنا زنا بروس تيلي كوميونيكيشن مسؤول يعني أنا تستوديو هنا مسؤول تيلي كوميونيكيشن ده أنا حجيب توم تقادلتي ماشيهم ون نتبو تحيدهم ولا أقارصوا يبلونا قصلوا راح صراحهم قصلوا من كتوكم إلهم نتي صراحة ونا أي تنكفن بالتهم تحتو جين نايمين دا يعني راه بتاع ناي تسعن سلسلة ناي قداي ناي قطبة يعني راه ناي بوليتيكا أي نبرتن توتالي ناي بوليتيكا أي نبرتن ناي بوليتيكا أنت تخون نابقمو قصص وين ما أي بخمو أي تعصوت النيرة توم تقادلتي تا دحر الناس النت ناس صدرهم يمتملوا يسوم صدرهم دخاتات ناي نابنا مسي ماي زي باللوم تمنقسي نخلت عامت 5 بر راح ابو رحي زبنا له
خمسة بر ولا حتى يتقبل كاشو أجي دموز كجمريو ناتبهالي نوح جزء ايو انت شمو البانيرو جن اي تكبرني اجي مستانا اي ناس النت تأوج أقرب اللوان من البعض وجو دموز زبل وريتات تزرقحوا أقاط أنا خينو إسياس بفيديو غيرو دموز أي كلنيو قبل 5 جنزب قال زبل إذي ملسي ما يتسلموا راس ملسي بفيديو غيرو كان حجي إسياس هذا نعبي ويس حتى انت لو نفتي سراوي كيدي وبعلو اخي باي قبر يؤمنهم نيرو اذا جزازي اجن بفيديو مليو زازي فيديو زرقوا لهم تبعيلو نتم تقادلتي اب استفل عليها هاو تزلو تا فيديو كم زي تا على تاو ملسس بفيديو كم زرقوا تديرو جي ازيس انعقاتيو كنا ذاتنا يردوني زلو ما كاين سلز ديابو حلفتنا حزبا بمبر رسيعمنا يوم زبل سلزس حتى ناس بحيلي كان بصح لنا لهم تبقيتهم نتي اسمر حيزهم نتو حلفتي كما كاينهم كم زودوا غيرهم اسياس حيزهم مودة اسياس اب انحنى امام العاصفه زبال مثلا له نتي حبوب لا مش موصوسي غوبو خوينو حلفو انت مالتيو نتي اخيبا باستديوم تسوي عمو او فتح قبر لكم وقال لي له نفس عاتي لهم لك اتوم كرتات مس هذه ايه ابز قصه معلتات بب حدك عليهم من كبز غيره من تساتفو كعليهم جميرو ينوع عمتات كم اسرو تغيرو مالتو نا بوليتيكا وقصه بي ونفس كان اتعلام انا سياسيو نتي كالي كم زعين التمساسه لسقمتي نعبي كي قبر مفرارح عينتها كل جزيس توزع سقمتي هنسبني حوارو كم تقوم iyo sugumti wazzo بخامو يعني لا مدمر بوليتيكاوي اين برتني ناي كنت بقول ده بريحتيا جميل جميل بالاختصار طبعا ذكر الأستاذ أن الحركة لم تكن حركة سياسية، فإن تناولناها أيضا لا بأس به. هذه الحركة كانت حركة مطلبية، لأن المقاتلين عندما دخلوا بعد التحرير الكل ذهب إلى بيته ووجد حالة مزرية اقتصاديا، ولمدة 2 تقريبا لم يصرف لكل للمقاتلين ما عدا 50 بر شهريا. وبعد الاستغلال كانت هنالك آمال أن تصرف الرواتب، لكن إسياس على غير عادته زمان، لما يعني إذا كان عنده شيء ما يقوله كان يأتي إلى المقاتلين أو في اجتماعات، ولكن هذه المرة أرسل رسالته بالفيديو على أنه ليس لديه الإمكانية أن يصرف لهم رواتب. وهذه الجيش مع المعاناة التي كانوا يعانونها اعتبروها هذه احتقار، لأنه القيادات دلوقتي دخلت المدن، فكل واحد تسلق وامتطى سياراته وسكن في أماكن يعني مريحة، وبالتالي نصر المقاتلين. ومن هذا يعني تحرك المقاتلين فعلا. في ذلك الوقت نحن كنا في الإذاعة، والإذاعة كانت بالقرب من مصلحة الاتصالات أتوا إلينا وقالوا لنا واصلوا أعمالكم لا في شيء. وبعد ذلك طبعا إفاس انحنى لهذه العاصفة أو رضخ لتعليماتهم، وأتى حتى إلى الميدان وحصل ما حصل. وبعد ذلك طبعا أعطى بعض التطمينات، وبعد ذلك يعني جرى ما جرى هو الأعمال الأمنية. فبدأوا يصطادوا يعني مجموعة تلو مجموعة أو شخص بعد آخر، وبهذه الطريقة انتهت المسألة. ويعني والأشياء اللي عملوها سواء كان الاعتقالات، يعني لم تكن الاعتقال بسبب هذه الحركة، بل كان
كانوا يريدون أن يزرعوا الرعب ما بين المقاتلين حتى لا يجربوا هذه المسألة بعد كده. فالإجراءات القاسية الذي اتخذوها هو يعني تخويف حتى لا يمارسوا أو يأتوا مرة أخرى بنفس المطالب وعلى نفس الطريقة. هذا اللي حصل. أما لم تكن هي مطلبية، لم تكن سياسية، هي كانت مطلبية. طيب شكرا. يا ريت أستاذ أحمد برضو يعني الأجوبة إن تكون مختصرة حتى يمكن الأيادي حتكثر. مسقنا أمونغوم كيبكا حجي أبين لها مسقنا أشي الله سمع الله هو حتى وحسار يا تحتيون قاشانا قاعد حان مساكا بتعمي صبغة مشيدا مسينا أنا أبتي ناي قوانقوا قلقل سقامات أب قل بهيرات مسيو نسود ما حدا خابو أب سنحيت خاب قداماي كفلي خسابي حمشاي كفلي بقوانقوا ممهارو زبل مدب وسيو እቶም ኣብቲ ግዜ እተወልዱ መንእሰያት ንኣብነት ብሌም ብላቲን ካብ ቀዳማይ ክሳብ ሓምሻይ ተማሂሮም ኣብቲ ሻድሻይ ክፍሊ ብሓንሳብ ምስቲ ካልእ ኤርትራዊ ይራኸቡ። እዚኦም ጠሪሾም ካብቲ ሕብረተሰብ ተፈልዮም ወላ ቤተክርስትያን ከይዶም ሰብኦም ሰባሓቆም ብግእዝ ገይሮም ከንብቡ ኣይክእሉን እዮም። ኣብቲ ግዜ እቲ ዝተወልዱ መንእሰያት ሎሚ ደቂ 30 ዓመት ገለ ዕድሚኦም ኮይኑሎ ኣነ ንኣብነት ደቂ ሓብተይ ዝወለድዎም ካብኦም ኣብ ኣሜሪካ ኣለዉ ጠሪሾም ተፈልዮም። ካልኣይ ኣብ ሳዋ ምስ ከዱ እዞም ከምዚኦም ዝኣምሰሉ ካብ ዝተፈላለዩ ቦታታት ዝመፁ ትግርኛ ዘይፈልጡ እሞቲ ትምህርቲ ካብ ትግርኛ ክወሃብ ከሎ ብዙሕ ፀገማት መፅእ ነይሩ። ብዛዕባ እዚ ስለምንታይ እዩ ከም ዝተገይሩ? ምክንያቱ እቲ ትግርኛን ዓረበኛን መንግስቲ እውን ቆይሙሉ ነይሩ ኣብቲ ግዜ ፌደሬሽን። ሕጂ እንታይ እቲ ፀገም? ምርጫ ብናይ ህዝቢ ቆይሙ ነይሩ እቲ ክልተ ቋንቋ ሕጂ ቀፃልነት ዘይተረኽቦም ህዝባዊ ግንባር ዝኣተው እንታይ እቲ ፀገም? የቀኒል ክቡር ሓዊ ምስግና እዚኣ ምስ ስርዓተ ትምህርቲ ዝተተሓሓዘት እያ ነይራ። ግን ጋሻ እንተደኣ ክማልኣ እየ ዝብል ኮይኑ ኣሕመድ ክራይ ማለት ክንወስዳ ኢና ካብ ሕጂ ንኔው ግን ወይ ንስርዓተ ትምህርቲ ወይ ንፀጥታ ወይ ንካልእ ምስ ዜና ዝተኣሳሰር እንተዘይኮይኑ እቲ ሕቶ ክውሰድ ከም ዘይኮነ ክረጋግፀልኩም ደሊ أستاذ أحمد. هذه طبعا يعني خيار ممكن تأخذ هذه لا نعم، هذه مسألة اللغة، هذه مسألة يعني هنا يعني في موضوع طويل وشاق وما متعلق بالعمل الإعلامي والتعليم فقط، متعلق بحاجات ثانية جدا بقضايا سياسية وغيرها. هي خارج موضوعنا يعني، والحديث عنها ما يعني أوكي. ما يمكن بالحديث ثاني. جميل. كبر حاو مسقنا كمتي زي سمعكايو زي عبي أرستيو نجزا رسو نفس زخالوي بوليتيكاو أرستيو بقللو بزي حجي حزنا زلنا بمسزينا التححيز كاز الربلو أيكونن تقداي بوليتيكاوي قداي يون من تايكم أخوينو مسرعة تمرتن مسناي بوليتيكا تمرتنا التححيز كا زملس قداي سلزخونه انت سجرنا حيش يبلع له قاشة عقوبي عجيب له هو نعوز ملكة قاشة وين حدا معلتين نركب نخون حراي قصيلنا أمير سعد. أستاذ أمير تفضل. يا هلا، مساء الخير أستاذنا قرباي، مساء الخير لكل الحضور، مساء الخير لضيفنا وأستاذنا أحمد. يسعد مساكم. كل عام إن شاء الله بخير، إن شاء الله سنة سعيدة للجميع. هدخل في السؤال طوالي. أستاذ قرماي ممكن عشان يسأل بوضوح سؤالي، ممكن
إذا في مداخلة إذا طولت ممكن شوية تعطيني الفرصة يعني. على كل حال، مساء الخير أستاذ أحمد. في مداخلتك من البداية تابعت وذكرت بدأت من الأربعينات والإعلام في إريتريا. في الأربعينات الإعلام كان نوع من الحرية، نوع من الاستقلالية كان عنده، هذا معروف في تاريخ إريتريا. وبعد الستينات أو كمان بعد النضال أصبح الإعلام زي ما ذكرت أيضا إعلام تعبئة، كان إعلام موجه، والكادر أيضا درس في هذه المجال، يعني كيف تعبئة وكيف تعبئة الشعب للنضال من أجل استغلاله. وهذه أيضا ذكرت تحديات من بعد الاستغلال. هذه التحديات في فترة معينة، كما ذكرت أيضا من التسعينات لحد كم 90، نوع من التحول الكادر الإعلامي من التعبئة، تعبئة الإعلام من ثم يعني تخصص إعلام، يعني إعلام الحر، إعلام الإنسان فعلا إنسان إعلامي يؤدي رسالة إعلامية. وهذه كانت صعوبات ذكرتها، واتفق معك في هذه. لكن سؤالي، هل مثلا في المرحلة هذه، في مرحلة التغيير أيضا، هل تحول الإعلام الإريتري في مسألة التعبئة ما يعانيه الشعب الإريتري من الظلم والاضطهاد وإلى ما آخره، هل الإعلام التعبئة يؤثر في إعلام كشخص ككادر كصحفي يعني يمارس المهنة الإعلامية؟ وهذه كيف ممكن نفرق بين يعني حتى في التاريخ إريتريا لو شفنا، حتى ذكرت أيضا بعد التنظيمات كانوا موجودين الإعلاميين أو كمان الكوادر كانت موجودة في بعض التنظيمات السياسية دخلت في إريتريا ولقوا ببعض المضايقات بحكم إنه ما كان إعلام الحر أو كمان الكادر الحر إعلامي كمهني ما كان موجود يعني. وحتى في داخل الجبهة الشعبية أيضا بنفس الطريقة يعني. هل في المرحلة هذه نحن عايشين فيها، هل تعتقد إنه في فعلا كادر إعلامي يعني يمارس الإعلام الحر كمهنة إعلامية ممكن يقدر يرسل أو كمان يوصل الإعلام بالطريقة الصحيحة مع التعبئة وحرية الإعلام؟ كيف ممكن نفرق؟ إن شاء الله يكون وصل فهمت سؤالي، وشكرا جزيلا. هل تقصد في داخل إريتريا ولا في الخارج يا ولا حتى خارج إريتريا في المرحلة اللي نحن موجودين فيها، حتى إذا رجعنا كمان أيضا في الكوادر السياسية أيضا تتأثر في اتجاهاتها السياسية. مثلا كان في الجبهة الشعبية لسه متمسكين في يعني في الكادر السياسي أيضا يعني متمسك في منهجية معينة. مثلا كان في الجبهة لسه متمسك بالجبهة اللي كان موجود في الجبهة الشعبية، وأيضا وهذه أصبحت عرقلة حتى في تغيير في مرحلة ما نعيشه في المرحلة هذه. هل في الداخل وفي الخارج، حتى في الخارج، هل تعتقد إنه في فعلا إعلام حر ممكن يقدر يوصل الإعلام الكادر الإعلامي كيف يطلع أيضا من التعبئة؟ التعبئة إذا أصبحت حتكون موجهة يعني له وظيفة معينة يؤديها الكادر الإعلامي. كيف نقدر نفرق بين الاثنين، التعبئة الإعلامية والتعبئة الحر والإعلام الحر عموما؟ شكرا. شكرا جزيلا أمير. يعني إذا أنا فهمت السؤال بشكل جيد، هل تقصد أنت هل هناك من يمارس العمل الإعلامي بشكل مهني حرفي بعيدا عن الاعتقادات
الفردية، سواء كانت هذه اعتقادات سياسية أو طائفية أو قومية أو مناطقية أو حزبية، أو هل يوجد كادر في إريتريا؟ دكتور استاذ احمد ترجمة يا استاذ امير دحان ابوك ولا استاذ حان يودع يا عمو أو رح. فأنا أعتقد يعني إريتريا فترة الاستقلال فترة قصيرة، هي لو أخذناها يعني ما تتجاوز 30 سنة. ومع ذلك أقدر أقول يعني أنا شخصيا لمست العديد من الكوادر الإعلامية اللي ممكن تكون نواة لتأسيس عمل إعلامي حر ومستقل بعيد عن الشعبوية والحزبية يعني ممكن تقوم مؤسسات بس إذا توفرت الجدية وتوفرت منابر يعمل فيها أو البيئة اللي يعمل فيها هؤلاء. طبعا في الداخل ممكن تكون في بعض الكوادر البسيطة متبقية صامتة، لا لكن معظم الكوادر الإعلامية موجودة في الخارج الآن، والبعض منها تلقى يعني بيعمل في مؤسسات مختلفة. أنا أثق في قدراتها في إنه تأسس عمل. صحيح إنه البعض له ميولاته الحزبية أو موجهاته، في واحد متأثر. التأثير كإنسان أنت تتأثر دائما، ولكن العمل الحرفي المهني يعني يحتاج إلى تراكم معرفي، إلى تجربة، إلى توسيع الفهم، المقدرة على الفهم. فهذه قد لا تتوفر لدى الكثيرين، ولكن هناك كمية يعني لا بأس بها في اعتقادي أنا. ومن هذه الكوادر يمكن أن نأسس عمل إعلامي مهني بالمستوى اللي نحلم به يعني. أرجو أن أكون جاوبت على السؤال يا أستاذ أمير. أوكي. أستاذ أحمد، برضو أنا يعني كان من المفيد جدا أنه تناولت كل الإعلام اللي بأشكالها المختلفة، سواء كانت في الداخل والخارج، ولكن أيضا في إعلام آخر حتى هذه اللحظة يعني تعاني منه الساحة، لم تتناول إعلام المعارضة. فيمكن يا حبذا لو تتناول أيضا إعلام المعارضة على قلته وضعفه. ما تقييمك لهذا الإعلام، وما هو دور الإعلاميين الذي يعني عدد لا بأس به مهنيين يعني تركوا النظام لأسباب أنه يعني وطنية محضة، يمكن تكون شيء بسيط أو يعني أو لا يذكر أنه مسألة المعيشة ومن أجل المعيشة. لا أظن أن هذا خروجكم هذا الكم الهائل، ولكن أيضا أنتم يعني ما هي الأفكار اللي عندكم، ما هي وكيف ترون وكيف تطورون هذا الإعلام المعارض، سواء كان بالنصح أو بالمشاركة أو يعني هذه المسألة كنت بودنا لو تناولتها أيضا. فأترك لك يعني ممكن تتناولها فيما بعد، بعد ما تأخذ بعد الأسئلة، هذا بالطريقة التي تريحك. فقط أنا إنه هذا أيضا إعلام يجب أن يسلط الضوء عليه، رأيته هكذا. شكرا جزيلا. ممكن تترجم بالسنيحة بزعبا كله تي زيناتات كزرب سنيحو بزتفعل عليه ملكعته أو وشتين أبدقن جنكا حدا كالي زينا وينلو زينا نايز تقاوموزي بزح تسبيت زقبرلو جنكا انتاي ميزان كابل علزي مستوحدون مستدخامون انتاي كتب التخيلابو كالا ايون نسخاتكم بركت زبل قصري يزقلو وصي زلو نهاجراوي مخنيات امبر بزح ناي
ነብስኹም ጉዳይ ናይ መነባብሮ ጉዳይ ብኻልኣይ ወይ ብሳልሳይ ደረጃ ዝስራዕ ይኸውን ስለዚ እዚ ኩሉ ቁፅርኩም ከ ወይ ነዚ ናይ ተቃውሞ ዜና ኣብኡ ኣቲኻ ምስራሕ ድዩ ምዕባሉ ድዩ ወይ እውን ከም ናይ ዜና ባእታታት እንታይ ክትገብሩ ተሓስቡ ከመይ እንታይ ክትገብሩ ኢኹም ንዝመጽእ ሓሳብ ዘለኩም ዝብል እዩ ነይሩ تفضل أستاذ أحمد ممكن تأخذه كسؤال وكرأي نعم كلامك صح يجب ما حوي أي ترجمة يا سؤالنا يا نور منير تحته حتى بابا كان لك ترجمان أبكن نوعه تو تحته كم سرد أخواني كل زيناتنا مستفلا لمدرقات تزارب كي خاب زعباتنا تقاومتي مع قناة زينة وبمقاومتي زرقح زينة وسرحات سي أي تدارب كان بخمية خاطر قمقمو بخمية خاطر إيو يا تبلج الله تحته الإجابة على هذا السؤال أصدر ماي صحيح إنه أغفلت عن هذا الجانب العمل الإعلام المعارض هو ذاته يعني متنوع والعديد والآن يكاد يكون اكتفى أنا على حسب تقييمي اكتفى بالسوشيال ميديا يعني معظم الأشياء موجودة في يعني بتلقاها في السوشيال ميديا واللي هي الإعلام الطاغي الآن في المرحلة هذه السوشيال ميديا طبعا ما بتصل لكل الناس بتصل للناس اللي عندهم إمكانيات الحصول على الإنترنت على الحصول على التلفون تطور التكنولوجيا هذه نحن محتاجين لشنو؟ محتاجين نتحدث عن وطن اسمه إريتريا هذا الوطن مسلوب من عصابة موجودة فيه ومتحكمة في مصيره نحتاج نوجه إعلامنا إلى الداخل الإريتري بمختلف فئاته سواء كان إلى الجيش إلى قوات الدفاع الإريترية سواء كان إلى الكوادر الموجودة تحت النظام سواء كان إلى شعبنا الموجود في الداخل لقيت الآن يعني حصلت محاولات أنا كنت في فترة بتاعت فترة بعد سنة 2000 يعني حصلت محاولات الوصول إلى الشعب الإريتري في الداخل من خلال بعض القنوات زي كانت ما تبث قناة إذاعة الشروق الممولة من قبل حلف صنعاء وأيضا من إذاعة هذه الرسات اسمها مش الرسات هذه هذه اللي كانت بتاعت ناس أسنة لا مش أسنة هذه بتاعت ناس عند برهان كان عندهم بث تلفزيوني إذاعي تلفزيوني يصل إلى إريتريا مختلف معظم الناس كانت بتستمع إليه في الداخل إذاعة المنتدى إذاعة المنتدى بارك الله فيك إذاعة المنتدى كانت تسمع في الداخل كان الناس بتتابعها كانت بتركز عليها كثير لكن ما كانت تركز على الإذاعة بتاعت الشرق والإذاعة بتاعت كانت بتبثها النظام الوياني كان بيبث برضه برامج موجهة لإريتريا كان الناس تسمعها ولكن بتعتبرها في إطار الحملة الدعائية بالنسبة للمعادية لإريتريا فما كانت تدي أهمية ولكن كان بتستمع لإذاعة إذاعة المنتدى وغيرها على أمل إنه تصنع رأي عام في الداخل الإريتري ولكن حتى هذه هنا محاولات تلاشت وما في إعلام إريتري معارض يخاطب الداخل الإريتري حتى الآن كل العمل يعني يتم عبر السوشيال ميديا السوشيال ميديا صحيح في مجتمعات متوسطة الدخل في مجتمعات يعني
تعيش مستوى جيد من المستوى اقتصادي جيد، تقدر تصنع بها رأي عام. ولكن في إريتريا السوشيال ميديا ما يخلق رأي عام إلا في الخارج، إلا الناس الموجودين في الخارج. يعني هذا الإعلام المقاوم والمعارض هو يخاطب الإريتريين في الخارج، ولا يخاطب إريتريا الداخل، وبالتالي هو معزول من الداخل. فيجب البحث عن طرق لمخاطبة الإريتريين في الداخل، لأنه هم عنصر التغيير. يعني لو دارين نغير الأوضاع في إريتريا لابد من مخاطبة الإريتريين في الداخل. وهذه مسألة يعني ما فيها جدل، يعني بديهية جدا. وبالتالي العمل الإريتري المعارض ما زال يعني يبحث عن طريقة لتغيير سياسته، والبحث عن وسيلة للوصول إلى عنصر التغيير. ما وصل عنصر التغيير. يعني مثلا فلنأخذ أحداث فورتو بتاعت 2013. مع انه يعني كانت قناه الجزيره اكثر يعني فعاليه في متابعه التطورات. بالنسبه للمعارضين الاريتريين او تنظيمات المعارضه الاريتريه كان الموضوع مش مفهوم، ما مدركين ما يجري. هم يتابعوا ما يتم بثه من خلال قناه الجزيره او غيرها. وده يوريك انه في خطوات يعني متخلفين عما يجري في الداخل. وهذا يحتاج الى يعني وقفه مع الذات لطريقه للبحث عن طريقه للعمل للوصول الى الداخل الاريتري. شكرا جزيلا. اوكي صبغ يلكعيو ازي وغان ازي قرب زنقعيو نيره ازي ناي تقاومو ميديان تدارينا بزوان زي بمحبراو ميديا زتوسنه ويبوز عقبه يمثل محبراو ميديا خا نكل زبصح ايكونن بفلاي انت دا تليفون زي بالكا كتبصح ايتخلنا. سلازي نمبزحتو حزبنا نوشتن زبصح ايكونن. نحنا بزعبه هاجر انا نزارب زلنا تهاجر دما بمالت بعسابات ወይ بجاندات منزعو زل هاجر يسلزي نزي نوشتي نزي كنلاقو نزا هاجر زي نوشتي زاتو زينا يدلينا بفلاي إذا زينا زي ناب سراويتن ناب حزبن كمون نابتي أبو زلوسي كادراتنا كل زبصح كي خون الله وأبزح على في وان بقدمي كلتشح براديو شروق بسمع فورم زمول نيرو يبصح نيرو كندتي بزح تخطات بزح سمعتي أين برون بدحريو جن ناي منتدى وي ناي راديو ان تلفزيون بس جميرو ازي بزح تسفات غيرو له بزح سبي سمعو نيرو كابتي ناي شروق ملا علي بزح يسمع نيرو تكون جن سقاب موداتا اي كسلن ناي وياني وي بوياني تمويلو زي اتو زينا وين نيرو جن مستقل زنبر خنوتات بزح رئيت بزح تسمع عنا تايلو አይነብሩን። ስለዚህ ዝና የተቃውሞ ዜና ምስ ውሽጢ ዝራኸብ ዜና ክኸውን ኣለዎ። ህዝባዊ ርእይቶ ሃኒፁ እዩ ነቲ ስርዓት ክልውጥ ዝኽእል። ስለዚ ናይ ግድን ንውሽጢ ዝልውጥ ኣገባባት ዘለዎ ዜና ክህሉ ኣለዎ። ኣብ 2013 ዘዳርሱ ናይ ፎርቶ ምንቅስቃስ ኣብ ዝነበረሉ እዋን እቲ ተቃውሞ بزعبون خزارب سيترف نسو كاب الجزيرة كله تي بزعباتي منقصغاس زنبورو أفلطون وي بزاربن زنبره سلازي تقاومو مش وشتي زراخب نوشتي زعلن أو وشتي هزباو رئيتو ناي لوتي هزباو رئيتو زهنسن كي زينا كهلوي يقبع مراخبي بمحبراو مراخبي تاتكير كاز سراح جن والسونيو ناب كله زبسحن كله كعاك
رخبون زخل أيقونان يزبل نيرو يا عبديلان دحر خوينا أحمد استغاون من علي لا كويس، لا يسلم كويس. استاذ قرماي معلش يعني اذا انت حطيناتي ترجمتهم انت عمل سخمانسي نالبات اندحاب ترجم اندحر متيا قال اندحر زيادة اختبار الحكاية لا يكال أوكي أما كترجم أما ترجم ما تعمل سزهابا تحطه غير كام استعمل سترجم ما ترسعنا خم قال حليفة أوكي أحسن أبيلتا هو احترام بلا اوكي تي هو افتي استاذ احمد افتي موتوي زبلو مالتي تي سقام كندي زينا وكات قصدت النفات اب ايرتراسي كاب اربعتات تحزنا سقام كندي ناس ازخوني خمس نبره قليصو بدحر ناتنت كابزح بدهتات وقان فناخي إلو زبل تناخاخي فنيرو نعوخا من المال كادرات زخونوخا بزح كايت كم زنبرة قليتو مالتي أنا تي حطوناتي دحر بفلا بجيزة سوران حنر إن لنا خوينا زخونا قازيت إنه ويت كادر كنبلو نخيل بودباوي استمل ملاي ببزح خنري اندحر كوينا مالتي بودباو تمون ملاي ناي ودب مجلسيتات ويني بروباغندا نقالسي زقبر زنبر كادري نيرو مالتي ازي كادر ازي كم زبولو بزح بدهتات اغانيفو نمقيار مالتي كتناطا زبل بريس نخولو بزح بدهتات كم تغانفه قليصو مالتي حجتيا أقدس تبلا مالت كم حطو زغربا زلخو كفتنا بروباغندا أفتنا ناس زخونة زينا ويكا غازيتنا ناي مخان انت ايتي فليليو تبل يعني راتي حطونا تاي مالتي بنحرينا ولا أبزي ساعات زي ولا زحجي قلت نحينا غازيتنا تات ويكا ناي زينا زلخون في نحركينا ولا مش بروباغندا داخله بوخا ناي حدا قلنا استمل وي ودباو خون ولا زخونه يكون استمل غازيتا حجس ازسي كما يقدنا خنفليو نخل تبل يعني راتي حطوناتي مالتي افتملسي من الاستاذ احمد كمان لسه المساعد حاحزو مالتي وشكرا. ملسون دي استاذ احمد اعتقد رد على هذا الموضوع يا ما ترجمه قصدي يعني ايوه اوكي ما ترجم ما ندحر سمعك يا اخوين تجزيل نكسب انا زي زي ترجمكو زي عملتنا اوكي استاذ هو بلعبه هو ابزي ارترا ابزي ودي سب كم سب نورمالي وكم سمعت كل وقت ناي امنت ديو ناي ሃይማኖት ديو ناي عدي ديو ناي سلفي ديو ناي ዝኾነ ታሽሙ ፖለቲካዊ ስምዒት ናይ ሓደ ወገን ናይ ከባቢ ናይ ኩሉ ወስ ኖርማል እዩ እዚ ወዲ ሞያ ግን ሞያዊ ስራሕ ክንሰርሕ ብዝተኸእለ መጠን ካብዚ ስምዒታት እዚ ነፃ ክትኸውን ክትሰርሕ ክትኽእል ኣለካ በቲ ሞያካ ክትሰርሕ ክትኽእል ኣለካ እዚ ዓቕሚ እዚ ኣለና ዶ የብልናን እያ ትብል ዘላ ሕቶ ምስለኒ ሓፂሩ أنا يبقى لو عبد حتى وان إرترا الناس عايزين هون تقول وان كاب قدم نيرو نايو بجدي أربعات صحفوا نيروم خمسات اللي كعيوة تي أمانجو برو und أنصارنا سنتين مثلا سنتين زي كل تستفانات تيتوتار ولا يهلوجين بمويا ونكشو زي مريو أبزي وان زين بركت زبالو جازت إنياتات عقل زلوا بموياونات كسرحو ألو بحلاي جن إتي بايتان إتي هناك تعم كرتات كفتر لهم تدع تفاتير لهم كسرحو بموياونات كسرحو أو حدي وانا زي استفعل لي تكالات كسرحو ألو أنا زي فلتومن ألو عقل زلوا كابتي
وقالنة الحكة بموياونة مسرح عقم زلهم سبات قالوا بحلاي انت دا كن مزمزوم كإنا كن سرح لهم نكالينا اللي اعتمد سراتي من جميل. ممهر منقست أبا اسمه مع مسمر نيرك أبا الله هو هو وريدك من هو أنا كي كيف ترداني كورت كاينك هو إتكاس اللي وردت كي أوكي حتلنا بخا ناتي حد صادق أوكي مجمرة أروح حدش عامت نقول هنا و يقني لنا خان حونا أحمد ناتي حتى بزعبات أنا ستيت ናይ ጋዜጣ ሰቲት ተቕርቦ ነበረት ክስታያት ሚዛናዊ እዩ ነይሩ ግን ከዓ ኩለምቶም ናብ ኣሰርሑ ነበሩ ተኣሲሮም እቲ ምክንያት ከዓስ ምስ ዓሊ ዓብዱ ዝተኣሳሰር ከይከውን ኢልካ ሞት ናይ ዓሊ ዓብዱ ፍሉይ ምትእስሳር ነይርዎ ማለት ድዩ ምስኣ ዋላስ ካልእ ገለ መብርሂ እንተሃብካ ንብኣ እየ ደልየ ኣነ ثانك يو ودي الله اوكي السؤال طبعا تبع الاستاذ منقساب اسبروم اول يحيينا بالسنه السعيده وكل سنه برضو احنا نقول له انت طيب. سؤالي هو حول صحيفه سيتيت. عندما ذكرت بخصوص صحيفه زيتيت انه كانت صحيفه متوازنه وكان كل ما تطرحه ايضا كان لا يخرج عن النقد البناء وكانت أيضا إلى حد ما تشبه الحكومة يعني صحيفة حكومية ولكن تم اعتقالهم. هل كان له هذا ارتباط بمسؤول الإعلام علي عبدو؟ علي عبدو. لا أنا ما ذكرت انه ما يتعلق بصحيفه السيتيت كان عنده ارتباط بعلي عبدو. صحيفه السيتيت تم اغلاقها وسجن اعتقال اعضائها ضمن الحمله الاعلاميه الحمله الامنيه اللي تمت لكل الصحف في الفتره دي. ذكرت علي عبدو فيما يتعلق ب راديو بانا اللي تابع لوزاره التعليم. طبعا الحادثه طبعا ناس كثيره ما بتعرفها. اعضاء وزاره الاعلام اللي كانوا مسؤولين من راديو بانا كانت تبث برامجها بمختلف اللغات الإريترية بالتجرينيا بالتجري بالساهو وبالكونامة أيضا ما متذكر المهم بعدد من اللغات الإريترية كانت تبث هذه الإذاعة. تم اعتقال أعضائها وتم سجنهم لمدة تتراوح البعض منهم تم إطلاقه 5 سنوات والبعض الآخر في 6 سنوات. هذه القضية كانت مرتبطة بشكل مباشر مع علي عبدو لأنه هو الذي قام بالتحقيق في القضية حقهم وهو لا أريد أن أوجه اهتمام بأنه تحرش بهم ولكن مرتبطة به لأنه بدليل أنه مجرد ما هو ترك إريتريا تم الإفراج عنهم وأبلغوا بشكل رسمي بأنه اعتقالهم كان خطأ والحكومة تعتذر ولم توجه لهم أي تهمة. البعض من هؤلاء الصحفيين ما زالوا موجودين في إريتريا والبعض الآخر الآن موجودين في يعني استطاعوا التسلل من إريتريا يعني موجودين في مختلف دول العالم يعني. أوكي. ممكن طبعا حقي راديو بانا هو بالنسبة لصحيفة الستيت والقائمين عليها تم سجنهم ضمن اعتقالات التي تمت على أصحاب الصحف بترينيا بل أوكي بزعبا قداي ستيت ما صرت زبقا تبي لك عكمتهم كالوت غازيتنياتات اب كل تي ناتو اب اليوم زتخايده ناي ما اثرتو وفراعم تاثيرهم تي بس على عبدو متاثار زنبرو ناي راديو بانا عايز راديو خا مس كفله تمهرتي وي ناي كفله تمهرت راديو خوينو تمهرتاوي مدبات ببزح ቋንቋታት فنو زكايت زنبر ስለዚህ እቲ ናይ ዚ راديو زي አባላት ናይ ዚ راديو زي نصارو مس ناي على عبدو متحاز ዘለዎ ንሱ ይውን ሒዝዎ ነይሩ ጉዳዮም
ካብዚኣቶም 5 ዓመት ተኣሰሩ ኣለዉ 6 ዓመት ተኣሰሩ ኣለዉ ገሊኣቶም ወፂኦም ገና ኣብ ኤርትራ ኣለዉ ገሊኣቶም ድሕሪ ካብ መእሰርቲ ምውፅኦም ወፃኢ ካብ ኤርትራ ኣለዉ ነዚ ምስ ዓሊ ዓብዱ ምትእስሳር ከም ዘለዎ ናይዞም ጋዜጠኛታት እዚኣቶም ኣብ ቀይዲ ምእታው ግን ዘረጋግፀልና ድሕሪ ዓሊ ዓብዱ ካብቲ ሃገር ገዲፉ ድሕሪ ምውፃኡ ብቐጥታ እዮም ወፂኦም ናይ ምእሰሪኦም ምክንያት ድማ ጌጋ ከም ዝነበረ ተነጊርዎም ስለዚ እዚ ሓደ ካብቲ እቲ ጉዳይ ምስ ዓሊ ዓብዱ ዘተኣሳስሮ ዝነበረ እዩ ምስ ናይ ሴቲት መፅሔት ግን ናይ ዓሊ ዓብዱ ምስኡ ዘተኣሳስር የብሉን ጽቡቕ መምህር መንግስቲ ኣብ እውን ተቐቢልዋ እታ መልሲ استاذ احمد افتح الكاميرا عندنا كده عنده افتح الكاميرا عندك افتح الكاميرا استاذ احمد الكاميرا استاذ قرما يبزا زربلات صنح غروب زياده خبرها لنا مثلا عدل طيب كاني خطه ايوه كتبرز زلوا نطبي هو ابزا حج التزارب اب راديو بانا هوني قداينا اوكي يا طبعا راديو بانا حديتي ناتا صراحات زنبره كله بطعمي ممعبلنا نتحبرت السب كون وي كان نقحاتو بكل عنقاتاتن قلن زغبر ابوليتيكا هنا بكالون يد كم زي نبره فلت مالتي اما جرشاون تقداي مس علي عبدو استاساسر كون يخلي ويكم ايو يلوز قالصو انا حجنتا تاخذتو بزياده عن تبوغ يرهنا تصرا اتي زتوهب مخنيات ديو على عبدو دحر موصونه تناتو موصا زتوهب ديو ويسنتاي كرخبو زخيل على عبدو افتي مأسرتي نايزوم اكلات زياتهم زخون خالق تفلطو نغرات اللو ديو إيد نيرو إيو على عبدو بحالولو زخيل ويس على عبدو مسوات سيخة بهاجر سلازي التفتحو ياتا قداي مسناتو قداي ستة أساسر زلا اوكي استاذ احمد طبعا سؤاله انت بالنسبه لك واضح امين جابر بيقول انه ربط مساله راديو بانا واعتقال اعضاء الصحفيين الذي كانوا يعملون بها هل في يعني سبب واضح ام قرائن الامور اللي ممكن اللي تخلينا نقول انه هي مرتبطه بعلي عبدو انه خروج علي عبدو ثم خروجهم ايضا هذه طبعا قرائن هي هل احنا يعني ننطلق من هذه القرائن ام في يعني دليل واضح انه هو كان وراء هذه الاعتقال هذا هو السؤال جميل يعني هذا أنا لا أوجه تهم عبر هذه المنصة لأحد وإذا كانت هناك محاكمات يمكن الواحد يعني يدلي برأيه لكن لا تنسى الأخ أمين أنه أنا كنت في داخل وزارة الإعلام وكنت من المسؤولين وأعرف تفاصيل الأمور وأعرف أيضا علي عبدو كان يعني يمسك بهذا الملف بشكل مباشر وهذه ما فيها أي يعني نقاش كل من كان في وزارة الإعلام يعلم الحقيقة دي مش كده وبس بعد سجن هؤلاء الصحفيين أمر على عبدو إنه يجيبوا أجهزة راديو بانا بأكملها وتم ضمها إلى يعني حتى أجهزة البث اللي كانت تبث منها راديو تم السيطرة عليها من قبل إذاعة صوت الجماهير يعني ضمها إلى بقت جزء من أجهزة إذاعة صوت الجماهير وده يوريك إنه الموضوع يعني متعلق مباشرة بعلي عبدو جميل بمجمرتا أنا كابزي مدرخ زي نابزخون يكون سب كسي كقرب أيكونكن زي نجزاركو ني حقاوي مسرح زملتتيو أنا أبزينا عينيرة زي مهدر زي مس علي عبدو تتحيزو كم زنبرة كل يفلت أنا وين يفلت بتساخوين ناتو مسؤول متأسسار كم زلو زرقي دحري اتم مأسرتي ناي زوم ጋዜጠኛታት እዚኣቶም ብምሉኡ ተመሳሪሒ ናይ ሬድዮ እዚኣ ተወሲዱ ኒ ድምፂ ሓፋሽ ተዋሂቡ እዩ
أستاذ قرمهي. أستاذنا أحمد، يعني ما عندي أي شك في الكلام اللي قاعد تقوله، ولا يعني قاصد شيء ثاني. السؤال أنا قدمته حتى يكون واضح، وحتى الإضافة اللي أعطيتها دحين كانت إضافة قيمة جدا. ما هي كانت مسألة إنه علي عبده طلعوا هم طلعوا والناس بدأوا يتهموا على عبده، لا، جبت لنا بعض الحقائق برضو اللي أنت تعرفها كونك كنت موجود في الإعلام هناك. فهذا كان قصدي أنا، يعني الناس ممكن تفهم من كلامك أنه المسألة هي ارتبطت بخروجه، ليس كذلك. أما أنت ذكرت فعلا كل الأمور اللي كنت تعرفها، وهذا كان قصدي يعني. شكرا. لأنه كان شخص نافذ، فبالتالي بعد خروجه المسألة انفرجت. فأستاذ إسماعيل أحمد تفضل. شكرا شكرا قرماي. أول شيء تحياتنا للكل. طبعا شكرا الأستاذ أحمد. أنا عندي بس شوية، ما عندي سؤال بس عندي مداخلة شوية. بس قبل ما أدخل في كلامي، في معلومة كده يعني يجب أن تصحيحها. يعني موضوع المرحوم عبد العليم، عمر عبد العليم الإعلامي الكبير، يعني ذكر إنه كان عنده دور في إعلام الخارجي لجبهة التحرير الإرهابي في بيروت. هذا ما صحيح. يعني ما كان هو، يعني اللي كان متولي الإنتاج العربي كان متوليه المرحوم إدريس عوض الكريم، رجل سوداني، وكان يتعاون مع الجبهة، وكل الإنتاج النتج من هذا المكتب هذا في خلال كم سنة هو بدور المرحوم إدريس عوض الكريم الله يرحمه. الاثنين ما موجودين، عشان كذا من خلال الإنصاف قاعد أقول الكلام هذا. شكرا. بالنسبة للإعلام طبعا، يعني طبعا السرد يعني أكثر من اللي قيل. ما الواحد ما يقدر ينتظر يعني من الوضع الإريتري، يعني سواء كان في عهد الثورة أو عهد الدولة. يعني الإعلام يعني طبيعي يتأثر بالموجود، يعني بالوضع السائد في الجسم، يعني سواء كان في أثناء الثورة أو كمان في زمن الدولة يعني. فطبعا هذا صحيح. مثلا يعني في الأربعينات كان في مساحة، يعني الناس اللي كانوا يميلوا لمهنية الإعلام كان وضعهم أفضل، لأنه النظام كان كذا. يعني البريطانيين لما أجوا لإريتريا كانوا نقلوا نفس النظام، يعني النظام الإعلامي هناك. يعني الحرية اللي كانت ممنوعة في بريطانيا ما منعوها يعني من الناس. يعني هذا الفرق يعني. عشان كده يعني أكثر من سرد أو توصيف الأمور كما سمعناه على لسان الأخ أحمد، أكثر من كده ما نقدر نقول في إعلام. يعني لأنه أصلا موضوع الإعلام والمهنية في هذا الحقل يعني تتعلق ببناء الدولة ذاتها. يعني لأنه في إريتريا ما في بناء دولة، ما في اسمه. لأنه المهنيين عشان يكونوا مهنيين ويشتغلوا ويمتهنوا هذه اسمه، والبقية كمان تحت الظل يعني بناء الدولة، يعني يكون حزبي أو يكون جهوي. يعني بغض النظر من هذه الأمور، هذا يحتاج له إطار، يعني إطار يملكه الشعب يعني، ومؤسسة الشعب يعني مؤسسة إعلامية يعني مبنية على قانون أساسي. يعني هو جزء لا يتجزأ من الأمور السياسية القانونية يتعلق بالدستور. يعني ما دام ما موجود كده، يعني أكثر من اللي شاهدناه لسه كمان حنشاهد لحد يعني ربنا يرفع يأتي بالتغيير. يعني التغيير الأمور هذا حتمشي زي ما هي، يعني زي ما هي. عشان كده يعني أنا أقول يعني مشكور أكثر من
الصورة اللي سردها أو الوصف اللي وصفوا إياها أكثر من كده، يعني ما نقدر نقول شيء. حتى يعني سواء كان من ناحية إعلام المعارضة أو كمان إعلام في داخل الدولة، يعني هو يعني ما تغير، يعني ما تغير، يعني ما تغير، يعني زي ما يقول يعني بارتيزن تندنسي عنده، أو كمان اتجاه حزبي، اتجاه شو اسمه عنده يعني. عشان كده يعني نحن يعني حبذا يعني نتعلم من ما سمعناه ده، يعني كيف الناس يعني توظف هذه المعلومات، يعني هذه المعلو هذه ال هذه ال هذا المعلومة معلومات، يعني من أجل يعني كيف يعني الناس تفكر في مؤسسة يعني إعلامية، يعني جامعة على مستوى شو اسمه، زي ما تفضلوا هو يعني الاعلام المعارضه ما موجود، يعني ما موجود، او كمان اذا كان موجود ضعيف وببعثر يعني. وحتى اصبح ضحيه بتاع السوشيال ميديا، السوشيال ميديا زي ما ذكر يعني. عشان كده يعني هو جزء لا يتجزا من المشروع الوطني المعارضي المفقود، والناس المفروض تبحث به ويعني تتنبه في بغياب يعني هذا الغياب، هذا الثغرة، هذا المدمرة جدا، والنظام يستفيد منها. كيف يعني الناس تمشي يعني توجه هذا الهجوم هذا وتربطه مع زمن استاذ اسماعيل، زمن. مع مشروع المعارضة ومؤطر ومؤسس يعني. وشكرا يعني. أستاذ إسماعيل، ممكن تترجم كلامك باختصار لو سمحت. أولا المعلومة جدا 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 يعني جدا، عشان اخليك كمان انت تشرب شجر مويه. ما الشراب على كل حال انا زول كوسي انت وجمر يعني غرب ريتو يزل النمبر يحب طيب الليل بين كان اقرا ما قد ايه حنتي يعني انت حبريتا سلا وريدا سلا زنبر ابزي جزا نصاغاني بسانا حجزي لو نزعلن قدي فما زهور قلت سبات سلت ملكت يعني فتعر سلا زلوا كعريا هيدلي سوهان تايو تقادلاي عمر نفسير تقادلاي عمر علي حدا قبطمي فلوت آتين رؤيات ناي زينا سبات ناي بجبهة درجة مالتي يعني قب جبهة درجة وني بعربية زوها يعني بروفيشنال زخنة سراحة عم سراحة فلوس زنبرة خاني تي زينا ناي تقادل له حن ترى بيروت زنبرة تكال أو سرح زنبرة حدا بصاي سوداناوي إدريس عوض الكريم زبال ومقول بخندي عمتات زسري نجر انتلو بقنقو عربية نعو سلازملكات وصفاح جسلازي اللي زي لكتفنا سلازقده زي كتهون عمر علي نجن زيناوي تكان جوا بيروت هو بيكون مجدي بيكون ليفل دقيقة 50 يورو برها اللو معناته تا جيجا زخونتي حبريتا 5 هيت وصي مالتي قال ابتي زربات زرب زنبري هنري وزي حمونا احمد ذهبنا نجر بزعبا زينا وسرحات بإريتراسي كابون العلاقة بزي سمعنا نجر بزي كاتزلو مقلاصيني نتزلو سئلي مهابن تزيخون قابون العلاقة كينا ينغيلينينا ويكا خن تثبيت كله يقولون مغنياتو زي قداي زي مسي هنسة الدولة استحاحة سلزخونه يعني حدا تكال ناي حزبي زوننو تكال يدليو خمتي خالق تكالات ناي حقاوي تكالات مغاني أبي حق منقستي زي قومي هلو سلزلو يعني دحرويو توم موياويان كونو زخولوني مويو خير زخولون مويان سترح زي كونسي ولا هن خالي ناي
يعني ناي بودبا زخيد يكون ولا بقلة زخيد يكون كله أبتحتيو محاضر سلزغيل يعني سلزي حجي نحنا أتي زل حلفنايو كنتا نعملت تتغيسو نيرو أبي أربعة تادسي عدل نيرو وتم زنبالي ናይ ጋዜጠኛነት ወይ ከዓ ናይ ዜና ጥሙሕ ዝነበሮም ሽዑ ብዝሓሸ ዕድል ነይሩዎም ዝብል እውን ተነጊሩ ነይሩ ንሱ ከዓኒ ስለ እቲ ሽዑ ዝነበረ ምምሕዳር እንግሊዝ ስለ ዝነበረ ምምሕዳር እንግሊዝ ከዓኒ ኣብ ዓዶም ዝኸይድ ዝነበረ ነፃነት ኣብ ኤርትራ እውን ኣይነፈግዎ ንኤርትራውያን ንሱ እዩ እቲ ዕድል ተዋሂቡሲ ሽዑ ይሓይሽ ነይሩ ክንብል ኢልና ክንትርኽ ሕጂ ዝኽእለና ዘሎ ንሱ እዩ ሕጂ እውን እንተኾነ እቲ ዘሎ ኩነታት ክሳብ يعني لوطي ዝርከብ ሞ እቲ ዜናዊ ትካል ናይ ህዝቢ ዝፍጠር ከምኡ ይኸውን يعني ولا ናይ ተቃዋሚ ሸነኻት ይሃሉ ولا ናይ መንግስታዊ ሸነኻት ይሃሉ يعني ምንም ለውጢ ክትረክበሉ ኣይትኽእልን ኢኻ ምክንያቱ ከምኡ ይኸይድ يعني ከምኡ ይኸይድ ስለዚ ኣጠቃላሊ ኣነ ዝበልክዎም يعني بذيك نتي نجارات زي رينا خاو تمهيرنا سي أبزي opposition وين زي متعز بلو تعاومو تاهمون زي خمزة اللي وين كأدخونكم مقارون تتغيسينيرو دخوم سلزقنا غاني بسوشيال ميديا تعبليلو خمزولو رينا لنا حجي ولا وين بزي خرنا عزي خن ريو انتخوينا أتي تقاومي حيلتات يقولوا نجار له هذا يعني هجراوي تكال ويكانوا كله خطر نفس تكال نحن زي اليو هذا تكال زينا مغانم effective زخون زغير ويكاني أدمعي زخون زغير تايمك وهون أي كيلي نيوس الذي أنا كنت رمزي ذهبنا سئلي أحمد ذهبنا سئلي كنجورن ده نص تمهيرنا أبزي خميجنا أبزي محلازي نفسه ناي زينا ترح زي كونسي ولا بوليتيكاوي هجراوي مشروع ويكاني وطن سلا زي اللي أبو مسؤول تاعنا انت أنا يوم تزي كونو أبزي سبحان الله نقدر نحلق كيدا نغير النازل زرباء تزاربي ويغني له. أوكي شكرا أستاذ إسماعيل. دلوقتي أستاذ أحمد طبعا كانت في معلومة من الأستاذ إسماعيل. طبعا الأستاذ إسماعيل هو من جهاز إعلام الجبهة في بيروت من أسرة تحرير الثورة الإريترية. ما تبقى كان أيضا يعني مداخلة، فإذا كان عندك أي شيء في هذه المداخلة ممكن أعطيك تتداخل يعني. لا طبعا الفتره بتاعت الستينات احنا كنا صغار ما حاضريننا. هذا عبر ما قرأناه. هو شكرا للتصحيح يعني اذا كان هو اوكي جميل اذا كان هو ادريس، انا بعرف ادريس عوض الكريم فعلا من الناس الاساسيين اللي كانوا في بيروت، ويعني ومن ثم جاء من ضمن الناس اللي جاءوا الى اسمره، وكان له دور في صحيفه إريتريا الحديثه وبيسمى في رئاسة تحرير صحيفة إريتريا بروفايل، وكان راجل شاعر وأسهم بدور كبير جدا جدا في إعلام إريتريا الدولة يعني بعد الاستقلال. له الرحمة والمغفرة لإدريس عوض الكريم. وأنا ما حبيت يعني أذكر كل الإخوة اللي كانوا موجودين، لكن ما ذكر عن عمر عليم أنا هذا عبر ما كنا نقرأه وما كتب عن ذلك عن يعني تم تأسيس مكتب بيروت وكان برأسه عمر عليم. هذا اللي قرأناه. إذا كان هذه المعلومة خطأ اوكي جميل جدا استاذ احمد. انا لك عيز بلو نغريه بالليل انا كابتي زنببكو وي كابتي بحبريتا بقطع زي كونه بخلا اي درجه زرخبكو حبريتا نسخه كاب زنبنايون زي سمعنايون ناي عمر عليم تي زنبرو قدي اب ستاي ግን እቲ ነቲ ዝተዋህበ ሓበሬታ ይቕበሎ። ዓውደል ከሪም ስጋብ ድሕሪ ናፅነት እውን ኣብ ኤርትራ መፅኡ ስጋብ ኣብ ኤርትራን ፕሮፋይል ካልእን ብዙሕ ግደ ዝተፃወተ እዩ። ልክዕ እዩ። ስለዚ ብዙሕ ዝበሃል ነገር የብለይን ኣብኡ ዝብል
رحمة اوكي استاذ عبد القادر ابو بكر سايق ايضا من جهاز الاعلام اعتقد ابو بكر. مساء الخير. اهلا مساء النور، تفضل. اهلا وسهلا، كيف حالكم؟ ان شاء الله طيبين. الحمد لله. اولا التحيه للاداره. للمره الثانيه انتم بتجيبوا لنا شخصيات مهمه عملوا لسنوات طويله في الاعلام، في جهاز الاعلام في اريتريا. استاذنا سعيد عبد الحي كان، واليوم زميلنا واستاذنا المناضل احمد محمد عمر، ودي فرصه سعيده ان الواحد سمع صوته، واتمنى ان تكون بخير انت والعائله الكريمه. استاذ احمد، انا عايز اسالك بسؤالين، والثالث هو توضيح. السؤال الاول هو باعتبارك لفترات طويله كنت مسؤول قسم الاعلام، مسؤول قسم اذاعه صوت الجماهير في القسم العربي، الى اي مدى انت تقدر تشرح لنا الضغوطات الامنيه والرقابه الصارمه التي كانت تمارس عليك كاداري وعلى الصحفيين الذين كانوا يعملون معك، او على الصحفيين الذين كانوا يعملون في داخل وزاره الاعلام في اقسامها المختلفه، من اذاعه الى تلفزيون الى صحف مطبوعه. السؤال الثاني، كما تعلم انه في الاعلام في اذاعات تابعه لقوميات باسم اللغات المحليه، وفي صحيفه اريتريا حديثه بالعربي، وفي صحيفه اريتريا بروفايل، وصحيفه حدث اريتريا بالتجرينيا، بالاضافه الى اذاعه صوت الجماهير والتلفزيون. والى اي مدى انت تقدر تقيم انه الاعلام كان موجه لتقرنه المجتمع، وخاصه انه الامكانيات اللي كانت تتاح لأقسام التبث بالتقنية من إذاعة إلى جريدة إلى التلفزيون كانت هائلة جدا بالمقارنة إلى الإمكانيات الشحيحة جدا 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 في أقسام إذاعة صوت الجماهير، ولا صحيفة اريتريا حديثة، ولا قسم العربي إذاعة صوت الجماهير الاريترية في القسم العربي. السؤال الثالث اللي هو الإعلام يعمل، الإعلام الصحيح لازم يجب أن يكون هنالك مساحة للحرية، يكون هنالك قوانين. أنت تعلم أن الصحفي مجرد ما ندخل من الباب حتى نطلع، حتى تصل مستشفى أروتا أنت بترجف، لأنه ممكن يتم ملاحقتك في أي لحظة، ممكن يكون المضايقة عليك، والمضايقات الكبيرة التي كانت تتم أنت أعلم بها. فبالتالي نحن لتوضيح الصورة لكل المستمعين وكل الناس الموجودة في ودي أمانة تاريخية على فكرة أستاذ أحمد، كل من عمل في تلك السنوات هو عانى، هو شرد، هو اضطهد، هو أبعد، هو سلبت حتى حقوقه وحق الرأي. أنت أدرى بالكلام ده كله، فيا ريت بإسهاب تتكلم لي في النقطتين اللي ذكرتهم لك. إضافة ثالثة بموضوع راديو بانا، أنا شخصيا كنت من الناس اللي كنت أتابع الإذاعة، هي إذاعة موجهة لتعليم الكبار تابعة لوزارة التعليم، ويمكن حصلت بعض المشادات بين وزارة التعليم ووزارة الإعلام. وطبعا العبد كان شخص كان يملك كل الصلاحيات ويملك العصا اللي مستعد يضرب بها اي واحد في اي لحظه. فالمجموعه اللي اعتقلت انا شخصيا قابلتها برخت مسجنا، هو صديق عزيز وكاتب صحفي وكاتب رجل معروف، وبالاضافه الى الشاعر والاديب محمد سعيد اللي كانوا ضمن المعتقلين. تصور انك انت يعني تقضي من عمرك 6 سنوات بناء على رساله تكتب بس من مكتب وزير، وانت تكون ضحيه لمده 6 سنوات من عمرك. فده جزء من الحاله اللي يعيشها الشعب الاريتري في الداخل، حصار واضطهاد وتشريد وغياب القانون. وشكرا لك استاذ احمد، والسلام عليكم. وبرضه انت شكرا لك، وترجي لكرامتك استاذ سايق، تفضل. حاضر اترجمه. ايوه لانه اهلا وسهلا. احنا ما ينفعش نفيده. يا ريت والله يا استاذ قرماي لو لا انت، لكن انا هحاول مجمريان احسن من اي واحد. ايوه مجمريان حوي مسارحتي قديم تقادلاي استاذ احمد محمد عمر عبي ترى تصاويته ابقي زي ثوره يكون ولا ابقي زي كان 3 عامت ناي هجرنا مالتي دحرنات سنت احمد محمد عمر كابتاز تسلى فلا جزء كساب كاب هجر زوج الله جزء تشحن عسر حمشتها مسلني نويح جزء بدم صحفاج صار حسابيو كساب اللي عسرت عامت ولا عسرت 4 عامت على فينا كيف لي دم صحفاش ناي عربي يونيرو. سلازي تقدميت حتى إذا حتكون أنت أستاذ أحمد السخاء كم حلافي ناي كفلي كم قديم غازي طنيا
تتصطيز قبركم زنبرة كاب هجراود إحنا تكون وي كاب زناي تايبه الجهاز الرقابة كساب كندا ينيرو ناباخة كم حلافي ناي كفلي وكالي خاناي يتوم بصوت كم ساخة سرحوز غازيطة نجاتات أب كفلي غازيطة يكون أب كفلي راديو أو أب كفلي تلفزيون تاكل أي تحتو كم تان إحنا نفلطا دم صحفاش كاب بتشعت قنقاتاتي أتفنو بتماسا خا غازيطة إريتريا حديثة إريتريا بروفايل إريتريا حداث إريترا كالي ناي كفلتات ناي تلفزيون ناي تجرينيا ناي عربي يونيرو دحرنات إنت قرب ناي عرب صفيح بروجرامات نيروهم ناي تجرينيا خا كموزا أمثلة صعيبو خا ناي تجري بروجرامات متيو كساب كندا يخاتقم كم تانا أنا بعزوز الورقة عصرت 4 عامات 9 كميتي تباجتنا منستري زينا ناب كفلا قلقل تقرينيا يا تو عنيرا مخنياتو إزي ناي علامة بوليتيكا نيرو مالتيو نتي حزبي كل أبوشتين زلوا وصعي زلوا بتقرينيا كم زارب بتقرينيا كم سمع مكبار مالتيو إزي ناي علامة ناي بوليتيكا يو كساب كندا تقم قمان السخاخ كم تانا زبلا زلوا خنتو خينو ريتو خا كسمع مبل سالسايتي خاتا ناي راديو بانا تبهل زلا أنا بأكاد مس كابتوم حدا كاباتوم زوتسه برخت مسجنا صبوغ ركب نيرنو مسؤول أتوقع محمد سعيد كم قطاماي كم أب قداي نايبهدي بزو حيز واسع كاباتوم شدش تعامت بزي زخونه فردي بزي زخونه سدراخا أبي كم زل خزي فلتوب شدش تعامت بعد بيته زي تأثروا سبات أما ودعتا بجيجا تأثيركم وصو زباحللو غيزه انتلو زي هاجر ايكونتي مالتيو ناي معسكر ناي غانغ زي سبنا كساب كندي شدشت عامل كعدو خاط فيها مودعتا بورقه كستو اسيركا كستو هديمو كستو يو حلافنه الشكم من قد نسمعوا لنا مالتيو نصح حجيب ابريكايا خزلخا جن مودعتا تحتو انتايا غازيطانيا نحن كابتا ما صونا كابتا جيتنا تون خلانا كساب وصي اروتا بصح نتا هوسبيتال نحلف سب نعلق دحريتنا طمت كاي خات خيد من يو زعبك زلو من يو زكتا لك زلو يو زبل تي سلازي انا بناتي ريتو زيا بعرب اي غلط كوان حدا جزء كاب مستوم حلفتي ناي كفلتات قال راخب نيري ذاتي نيري الى يوم ابجزا ثوره كاب سوسان جمس سوسان كلتا ساب سوسان 4 زنبر كسب سوساتات مالتي ابجزا ثوره حنت غازيطه نيرا صحيفه الثوره تبهل اب سوساتات حتى منيرا بكفلي زينا يا تدالو نيرا ناي تقادلو حرنه ترى أنا حنتي كاباتن بدمسكوس أبتابي صحفت بحري توم ناي صحت توم ناي الفردوس زنبرو زي وتايب هالتنظيم الموحد نسخدو تي كل نبرتنا بيت صحفت زباو جنبار ميسات تمتيوم منيرهم أقاطع من أسمر أقصدوهم كله أنا كابتو حدا تابتا قداي تصاتف كنيري حتى غازيطة العيدي مسايا لا كسار حجي انتايا تبل زياد صحيفة زيا غازيطة قدمت حبريناتا حبراوي تيانيرا بقنقة عربي تقرينيان إنجليش يا تحت منيرة كمزي تابلويت ناي إريترا حداس إريترا يكونن حنت عباي جزات غازية تاينير زي بسوسان 4 سوسان كلتين جنور دحرنا تسنة دحر 3 عامات ناي تسنة استيل تا غازية تابلويت نيشتا ناي ريكلامات تمثل زعينة تايا تحتم كما يمع تيزينا بحتصيرو حتي تينيرين أستاذ أحمد بتصعينا اهلا وسهلا بك انقاع دمص سميع شكرا جميل شكرا جزيلا استاذ سايق. طبعا ابو بكر مرحب بك، يعني انا كمان اسمع صوتك بعد السنوات دي كلها. من المفترض ابو بكر هو صديقي وزميلي في العمل، يعني كان من المفترض يتحدث عن هذه النقاط لكن حاول يثير حاجات هو بيعرفها لا باعتبارك استاذ احمد انت المتحدث الرئيسي ونحن عبرك وعبري الرسائل تصل ان شاء الله. نقطة ثانية انا ذكرت نقطة ثانية حاسألك بها كمان باعتبارك كنت مشارك في الاجتماع بعد انت ما توضح نعم. في نقطة ثانية حاصيرة لك معلش انا نسيتها، هو التوضيح كنت عايز فيها، لكن بعد ما انت توضح وجهة نظرك في النقاط اللي ذكرتها لك
وانا بعرفها فعلا، لكن عايز من خلالك انت، باعتبارك انت المتحدث الرئيسي في هذا المنبر اليوم، وباعتبارك اقدم مني واكبر مني واكثر وعيا ومتابعه للامور في داخل وزاره الاعلام، فحبيت انا اسمع من رايك ان شاء الله. شكرا لك استاذ. شكرا جزيلا. بالنسبه للنقطه الاولى متعلقه بال يعني متابعه رغبه. الصحفيين، الرقابه بتاعت الصحفيين. انا كنت اشرت تقريبا بشكل عام، يعني ما دار اخش في التفاصيل فلان حصل له كده وفلان حصل له كده، لانه اذا دارين نتكلم في هذا الجانب ممكن ما يكفينا الليل كله، لانه نحتاج لحصر ونحتاج نتذكر كل الاحداث واحده وراء الثانيه. لكن اشرت بشكل عام في حديثي انه يعني في الفتره الاولى بتاع التسعينيات كنا افضل نسبيا. بعد 2002 تحديدا الاعلام بدات الرقابه في الوقت ذاك، يعني نقدر نقول الرقابه بدات في هذه الفتره. قبلها كنا يعني نشتغل بشيء ما نسبيا، نكتب بدون نتحفظ، نكتب كما نشاء في الصحف، في صحيفه اريتيا الحديثه اللي كانت موجوده في احداث اريترا. يعني قد تكون في اريتيا بروفايل حدثت حادثه واحده جدا قبل هذا التاريخ، اللي هي مع كانت الكلام ده في التسعينات تقريبا. نشرت نشر مقال في صحيفه اريتيا الحديثه يتحدث عن ممارسه غير اخلاقيه لاحد الاطباء مع مريضه له في اثناء الولاده، فكتجربه لكاتبه. فالمساله دي اثارت حفيظه المسؤولين بما فيهم مكتب الرئيس، وتم اقاله مديره تحرير الجريده، وتم طردها وايقافها من العمل. ويعني دي الحادثه ممكن نتذكرها بشكل يناي. ما عدا هذه الحادثه ما كانت في يعني يعني احداث كده كبيره كده قبل سنه 2002. ممكن كانت الاشياء اذا كان في اراء او مقالات تنشر مخالفه ممكن تتم في اطار، او يعني المسؤول هنا بيعمل عليها رقابه قبل ما تصل اي جهه ثانيه، ويقوم بتصحيحها، واللي هي الرقابه الذاتيه بتاعت الاعلام. الدوله دايره شنو، او آه آه الحزب الحاكم عاوز شنو. بعد سنه 2002 كما ذكرت يعني كانت تم تضييق الخناق، يعني الرقابه بقت تسال في اقل، نزلت في اقل مستويات. يعني كان من المطلوب في كل وحده انه تقدم مخطط لبرامجها ومحتوياته بالتفصيل الى المسؤول، والنسخه من هذه اللي تصل تتدرج، تسال مسؤول القسم ومسؤول الفرع وتمشي لحد مكتب الوزير يعني. فده جزء من الرقابه اللي هو عشان كده الناس ما كانت يعني بتتجرأ حتى تكتب حاجه مخالفه يعني بتعمل رقابه ذاتيه. مالي وماله، انا اعمل هم ما يطلبوه هم واخذ مرتبي وانتهى الموضوع. لكن المتابعات والملاحقات كانت تتم في اشياء اخرى، مثلا بعد الذات بعد دخول الانترنت. يعني الكلام ده بعد 2002 قاعد اقول فلان كتب ايميل، فلان تواصل مع فلان ويتم مناداته ملاحقته، انت تراسلت مع فلان، او فتحت صفحه بتاعت المعارضه. حاجات زي دي كان في احداث يعني بتضايق الاخرين، يعني واحدين اول ما يسمعوا انه فتحوا ايميله يخلوا البلد ويهربوا. فكان في احداث كثيره جدا، فدي يعني تحدثت عنها بشكل عام. يعني كانت في تهديدات مباشره وغير مباشره. بالنسبه للنقطه الثانيه المتعلقه بالباجت، معك حق يا ابو بكر. كانت في خلال السنوات الاخيره بالذات كان في توسع في قسم التقنيه وتراجع في الاقسام الاخرى بالذات اللغه العربيه حتى في على مستوى البث. انا ما دار احكم انه دي سياسه الدوله بشكل عام او النظام عاوز كده،
بقدر ما أقول إنه المسؤولين اللي كانوا بيجوا هم كانوا بينفذوا حاجاتهم الخاصة. مثلا لما جاء نايزجو كوبلو مثلا عمل حاجات غريبة جدا جدا. بعده جاء علي عبده برضه أقرب منه، فما كانت حتى ما يعني في حاجات ما واضحة بالنسبة لنا. عملوا كده انتهى. يعني مثلا القناة العربية كان عندنا بس في الموجة المتوسطة، كان عندنا بس في الموجة المتوسطة، تم إيقاف البث في الموجة المتوسطة بس بس في الموجة القصيرة. أنا شخصيا احتجت لماذا، ولكن لم أجد الرد وصلت إليه. يعني لدرجة أنه اقتنعت بأنه خلاص أعمل ما هو مطلوب مني وفقط، لأنه ما كان عندي أمام أي خيار إلا أقبل بالواقع. ولكن المسألة متعلقة بشكل عام بالسياسة العامة للدولة. يعني نحن حتى ممكن نتكلم في الإعلام فقط، ممكن نتكلم عن التعليم بنفس المنطق، يعني بنفس ممكن نتكلم في الجوانب الإدارية مثلا وتعيين المسؤولين والكوادر. يعني دي كلها مسائل مرتبطة بالسياسة العامة للنظام، وأفتكر ده ما موضوعنا للحديث عنه بالتفصيل، لكن إذا في منبر آخر ومناسبة أخرى ممكن نتحدث عنه بشكل منفصل. أفتكر جاوبت على السؤال يا أبو بكر. إذا في نقطة نسيت تذكرني. لا برضه أضيف لك نقطة ثانية. أنا لأنه من المتابعين لكل صغيرة وكبيرة كنت في الفترة دي في خلال أستاذ أبو بكر، أستاذ أيوة أبو بكر، معلش. أيوة في ناس رافعين ايديهم من فترة طويلة، ممكن ترجع بعد وتكمل برضه الأشياء الأخرى. خلاص إن شاء الله. أوكي مرحبا. الترجمة اوكي. انا حاساعده في الترجمه الاستاذ. يغني اللي ابو بكر بصاينان حونان بزعبا زحطታት ዝኳን ንስኻ ክትዛረበሉ ትኽእል ንስኻ እውን ክትምልሶ ትኽእል ኢኻ ዝብል እምነት ኣሎኒ። አቡበከር ሳይቅ እውን ንስኻ ዓብናን ኣያናን ስለ ዝኾንካ ንስኻ እንተመለስካዮ ዝብል እቲ ምቁፅፃር ኣነ ብሓፂሩ እየ ተዛሪበሉ። ብዛዕባ ዝርዝር ናይ ምቁፅፃር ንመን እንታይ ተጓኒፍዎ፣ መን በዓል መን ተኸታቲሎሞ፣ ኣበየናይ መዓልቲ እንታይ ፀገም ኣጓኒፍዎ ዝብል ነገራት ኣልዒልና ክንዛረብ እንተደኣ ኮይና ቅነታት ወይ መዓልትታት ወይ ሰሙናት እውን ኣይከኣኽለናን እዩ። ስለዚ ኣብኡ ብዝርዝሩ እቲ ናይ ምቁፅፃርን ናይ ምክትታልን ብድብድቡ እየ ተዛሪበሉ። ብመጠኑ ስጋብ ተስዓ እንተደኣ ክንዛረብ ኮይና ቁሩብ መሳፍሒ ነይሩና እኳ እንተዘይበልና ከም ጋዜጠኛታት ግን ቁሩብ ክንንቀሳቀሰሉ ንኽእል ነገራት ነይሩ። ገለገለ ነገራት እውን ክፀሓፊ ከኣል ነይሩ። ኣብ ሓደ እዋን ብዛዕባ ሓደ ናይ ሓደ ሓኪም ዝፀብፀበት ጋዜጠኛ ኣብቲ ሞያዊ ስራሑ ዘይስነ ምግባራዊ ነገር ተገይሩ ዝብል እዚ ኣብ ስጋብ ኣብ ትግራይ መራሕ ሃገር በፂሑ ዓብ ሕርቃና ኸቲሉ ስጋብ ናይታ ጋዜጠኛ ምስጓግ እውን ተራእዩ። ግን ድሕሪ 2002 ግን ብጣዕሚ እዚ ዘይበሃል ምቁፅፃር እዩ ተራእዩ። እዚ ምቁፅፃር እዚ ብቐጥታ ናብ ኩሉ ዘነፃፀረ ኮይኑ ግን ከዓ ኣብቲ እዋን እቲ ዝኾነ ይትኹን እትገብሮ ቅድሚ ካብቲ ቅድም ዝነበረ ሕልፍ ዝበለ ዝኾነ ይኹን እትገብሮ ቅድሚ ናብ ሕትመት ምኻዱ ወይ ናብ ፅሕፈት ምኻዱ ኩሉ ክርአ በቶም ናይ ቀረባ ሓለፍትኻ ክርአ ጀሚሩ እዚ እናበርትዐ ምስ ከደ ግን ብድሕሪኡ ከም ጋዜጠኛ መጠን እውን ቶም ጋዜጠኛታት ኣነ እንታይ ገደሰኒ
زدليو غيره بسلام ني جزاي زي كيد زبل ازوين እና ተራእየ መፅዩ ድሕሪ እዚ እቲ ናይ ኢንተርኔት ምምፃእ ምስ መፀ ከዓ እሞ እንታይ ኢሜል ጌርካ ምስ መን ኢሜል ተራኺብካ ናይ ዌብሳይታት ናይ ተቃውሞ ከፊትካ ብዝብል ብጣዕሚ ኣብ ራዕድን ኣብ ክስታይን ዘእተወ ግዜ ይመፅዩ ብዛዕባ እቲ ባጀት ዝበልካዮ እዋ ሓቅኻ ኢኻ ምስ ፍሕፋሕ ክፍሊ ትግርኛ بمنصر نايتوم كالوت كفلتات تراعيو ازي ولا كوا البوليتيكا تاع دولة تخلو بوليتيكا انت زي بالكا اتوم زمصو زنبرو حلفتي انت دارينا ضد اليوتوم يقبرو نيرو نايزغي خفله ابز مصلو نسو زدليو نغراتن نسو كخون على زبلون تغيرو على عبدو مسمصون بخمو وببقى بروح بزيكونا عقباب كم زعينة نقرات وين كرئي جميرو جن بحفشة جن مستي حفشة وبوليتيكا نايتي دولة زت أساس ريوك بهالوين يكال بزعباتي ناي فنوي ناي راديو انت دا رينا نقزا أرسوابتي حدا اوان تي راديو بمعكلاي معبلن بحسير معبلن يوزي فنونيرو نمنتاي كم زخونه ولا وين مبرحاتي تناوين زتبهال كايو جبر زتبهالنا اتي ناي مأكلاي معبل دويلو بتي حسير معبل راح كم زفنو تغيرو سلازي بزعبا مقصارن بزعبا زبولوخا مقبارن تزدليو مقبارن بزعبا مفرراهن تزاريبكا زودا ايكونن انا بحفشو بتغلالو تزاريبلو زون نسخا زي فلتو نجر ايكونن يزنيرو قتلنا ردي خفله باشاي نباخا اوكي سلام جزا كمي كان يهم رحس بعالات بزيادة لما قاشانا يغني لنا انا قعدت ولي لي لكم تعيو مچم كم تقول لكم تفلتوهم عبالينا حد هاجر ማለት ዴሞክራሲያዊ መሰረት ብምሉኡ ከም ዝህሉ ምግባር እንዲዩ እሱ ከዓኒ በቲ ናይ ህዝባውያን ማሕበራት እዩ ዝረጋገፅ ማለት እዩ ዩኒዮን ብምፍጣር ማለት እዩ ከም ሰብ ሞያ መጠን ንስኻትኩም ሕጂ ማለት ሲ the power of information ኣብ ሓደ ሃገር እዚ ክበሃል ኣይከኣልኒ ብጣዕሚ ዓብዪ ማለት እዩ ምክንያቱ ማስ ኮሚኒኬሽን ነቲ ሕብረተሰብ أبينا درجة خمسة لو عما خنصبق كردو زغير عبرو زغير تكالي مالتي حيال كون دحركوينو دماني خمسة خبل صنعكو يونيونايزد كون الله إذا كله حسارة مكتراز وردكم عخاتكم النخالوتن بتناصل من البات عدم ساعتهم ناي برخاس برخا كاب برخا ندي جمر نيرو وغن هيكونن اب عدم ساعتهم سي قال نفسهم نمكلخال هذا من قدي كالأي كاني كابجبكم نلعب كيت وصل ما فورسترا خيت خدو ديسيبلين تكونكم كتكدو نعوز التقالل ما حبر نخير لوكم فتات نيركم دو ويكا فتاتينكم دو ولاس أبز خير بس أحكم تشجرات أنصاري قمو ننفانتهم فحكتبلو تجديدكم مالتي زسلم سلمو زسدر كأ تسديدو مالتي أب قدامه عالم مسمس أنا خير عند كلاتنا أبز دم بتقاوم شجيرونا دلو ناي حبر لسان زي مهلاو which means بخال أزاربا ميديا مالتي powerful سلاز خلنا نشكنا خلنا نقر نهزبنا خلنا نرد خلنا عالم خلنا نرد زي شجيرونا سلاز لو مخمتد بالكايد ما بقعات غازيتنا هاللونا يلكا أتنبيه كان يركا مثلني أبغى مجلسها أبزم مسمى أخاه إذا نقدر هذي مستنا وشتي زقت أماكم شجرة تأساسكم كابتح حلقات توصون نقول لها أنا نسأل قبلنا من قدي كتكيسون زفتنكم ما نقدرنا محبر اللولو ولا أنت زي اللي خير أبز إيريا زي أنت تحساس بالك يغني لي
جميل جدا. أولا تحية للجميع وللضيف. طبعا تطور أي دولة يعتمد على الأقل فسح هامش من الديمقراطية، وهذا هو مهم، لأنه هذا بالذات العمل الإعلامي لكي تملك المعلومة ولكي تشكل رؤية للمواطنين وللجماهير، تحتاج أن تكون تتمتع بقدر من الحرية، وهذا القدر من الحرية تضمنه جمعيات مهنية أو نقابات مهنية. فهل أنتم من جانبكم حاولتم أن توجدوا جمعية أو نقابة تحاول تدافع عنكم وتضمن لكم نوعا ما، يعني هامش ما لممارسة العمل الإعلامي الذي يتطلب يعني أن تكون يعني أن لا تكون مقيد إلى آخر القيد. أيضا بعد ما خرجت إلى الخارج، طبعا مسألة الإعلام هي مسألة مهمة. هذه القوة الناعمة هذه يعني هي مهمة جدا، ويتطلب العمل المعارض أو العمل المقاوم أن يكون له لسان حال يتحدث به مع شعبه ومع جماهيره. ومثل ما ذكرت أنتم طبعا يعني من حيث الإمكانيات والمهنية والمقدرة والخبرة متوفرة لديكم. فهل أيضا حاولتم بعد ما أن خرجتوا إلى الخارج هذا الكم الهائل من الصحفيين أن توجدوا جمعية معينة أو من خلالها ممكن تأسسوا لمنبر إعلامي يقوم بمهامه؟ هذا هو السؤال بالاختصار. شكرا جزيلا أخ بشاي. بشاي من كده ولا أخطأت؟ أيوة أخ بشاي. نعم. في الحقيقة هم سؤالين مهمين جدا. فيما يتعلق بالعمل في الداخل أو إقامة نقابة أو جمعية للصحفيين، لا، ما حصل، ما تم إقامة جمعية. النظام في إريتريا بيمنع إقامة أي نوع من الجمعيات المهنية أيا كان شكلها. يعني في صحيح إنه في نقابات عمالية محدودة المهام في داخل المؤسسات اللي كانت أصلا موجودة من زمن الاستعمار. كانت في نقابات أصلا موروثة، نقابات عمالية لا يتعدى دورها في الشؤون الإدارية يعني بتاعت المصنع أو المؤسسة. ولكن جمعيات مهنية مش موجودة، بالذات نقابة دي نقابة الصحفيين لا يمكن السماح بها، لأنه نعرف أو يعرف النظام إنه هذه مثل هكذا جسم ممكن يكون مردوده في المستقبل شنو. حتى يعني يعني الناس لجأت في بعض الشباب أو لجأوا إلى إقامة جمعيات من نوع آخر، زي مثلا في أسمرة يقول لك متعابيت بيت مسورة، ولا بمتعابيت عداق حموس. يعني الشلة حتى هذه في البداية سمحوا بها، بدأت تنشط، وفي النهاية منعوها، لأنه ممكن يكون هي غطاء لنوع من التأطير الذي يمكن أن يكون خلايا نائمة في المستقبل معادل للنظام. فعشان كده ما كان يسمح بإقامة أي نوع من هذه الجمعيات اللي ممكن يعني إذا نحن فعلا تمكنا من إقامة جمعية ممكن يكون لنا دور. اتحاد بسيط واتحاد طلاب جامعة أسمرة في فترة وجيزة جدا قدر يلعب دور كبير يهدد النظام، مما أدى إلى أنه
يعني الهجوم على هؤلاء الطلاب في جامعة أسمرة وضربهم وأخذهم بالقوة إلى قلعلو، ومن ثم إغلاق جامعة أسمرة نهائيا نتيجة لنشاطات بسيطة قام بها اتحاد طلاب جامعة أسمرة. فبالتالي النظام كان بيتخوف من أي تأثيرات من هذا النوع، عشان كده ما كان في أي. بالنسبة للخارج ماذا فعلنا حتى الآن؟ أنا عندي رأي واضح في المسألة دي يا أخ بشاي. يمكن القيام بإيجاد منبر إعلامي يتحدث باسم طالما الكوادر موجودة، ولكن المنبر الإعلامي هو لسان من؟ لسان المعارضة. اللسان لا يمكن أن تفصل عن الجسم. يعني أول حاجة أنت كون الجسم، هذا الجسم المتناثر يتكون ويتوحد وبعدين يكون عنده لسان، مش تخلق اللسان في البداية عشان ثم يأتي الجسم. فإذا كان نريد أن احنا منبر إعلامي حر ناطق باسم الكل، يجب لا ينفصل هذا الجانب عن توحيد المعارضة الإرثية، وعلى الأقل تقريب وجهات النظر فيما بينه والعمل بشكل يعني مشترك في لهدف واحد. ومن أجل تحقيق هذا الهدف يمكن بعد ذلك تكوين المنبر الإعلامي اللي نحن نحلم به. فبالتالي ما نضع العرب أمام الحصان، يجب أن نعي ذلك. يعني أي منبر إعلامي هو انعكاس لجسم آخر يريد أن يحقق أهداف محددة. أتمنى أنه الإجابة تكون واضحة. أيوة. ብዛዕባ ጉዳይ ማሕበር ሞያ ማሕበር ወይ ነቓባዊ ኩልኩል እዩ ፈተነ እውን ኣይተገብረን። ምክንያቱ ትክግበር ክመፅእ ዝኽእል መልሲ ወይ ከጋጥመካ ዝኽእል ብሩህ እዩ። ስማዊ ዝነበረ ነቓባዊ ማሕበር ከም ናይ ማሕበር ሰራሕተኛታት ብታሪክ ኣብ ኤርትራ ስለ ዝነበረ ነይሩ፣ ግን ዝገብሮ ነገር የብሉን። ካብ ምምሕዳራዊ ነገራት ሓሊፉ ካልእ ዝገበሮ ነገር የለን። ፈተነ ኣይተገብረን ምክንያቱ ቅድሚ ምፍታና እቲ ክመፅእ ዝኽእል መልሲ ፍሉጥ እዩ፣ ዘይፍቅዶ ጨሪሹ ዘይቅበሎ እዩ። ማሕበራት ግን ኣብ ኤርትራዊን ብካልእ መልክዕ ክረአያ ጀሚረን። ንሱ ከዓ ማሕበር መትዓበይቲ፣ ማሕበር ቤት ትምህርቲ እከለ፣ ማሕበር ዕዳጋ ሓሙስ፣ ማሕበር ዕዳጋ ዓርቢ እንዳበልካ እውን ማሕበራት ተገይሩ ኣብቲ ቅድም ሃዳዲ ወይ ኣፍራሂ ኮይኑ ስለ ዘይተራእዮ ፈቂድዎ። ግን ኣብ ከይዱ ናብ ካልእ ክልወጥን ካልእ ዕማማት ክህልዎ ከም ዝኽእልን ወይ እውን ደቂሱ ዝፀንሕ ዋህዮታት እዩ ገይሩ ስለ ዝገመቶ ኣፍሪስዎ ኣይተፈቅደን። ማሕበር ተምሃሮ ኣብ ዩኒቨርሲቲ ኣስመራ እቲ ሓደ ዝተመስረተ ማሕበር እዩ። እዚ ኣብ ሓፂር ግዜ ነቲ መንግስቲ ብጣዕሚ ሃዲድዎ፣ ነቲ መንግስቲ ብጣዕሚ ፈሪህዎ። እሱ ስለ ዝኾነ ድማ ነዚ ማሕበር እዚ ኣፍሪሱ እቲ ዘጓነፎም ማእሰርትን ርኢናዮን። ስለዚ ኣብ ወፃኢ ኣብ ውሽጢ ኤርትራ ብዛዕባ ሞያውያን ማሕበራት ይኹና ወይ እውን ነቐባውያን ማሕበራት ጨሪሽካ ነዚ ሓሳብ እዚ ናብቲ መንግስቲ ሒዝካ ክቀርብ ኣይትኽእልን ኢኻ። ኣብ ወፃኢ ብዛዕባ ወፃኢ ናይ ዜና መንበር ኢና ንዛረብ ዘለና። ዜና መንበር ክንብል ከለና ከዓ ልሳን እዩ። ልሳን ድማ ናይ መን ልሳን እዩ ክኸውን? ስለዚ እዚ ልሳን እዚ ብመሰረቱ ቅድም እቲ ኣካል ክፍጠር ኣለዎ ድሓር ልሳን ክህልዎ። ቅድሚ ኣካል ምፍጣሩ ግን ልሳን ክፍጠር ኣይክእልን እዩ። ወይ እዚ ንገዛእ ከም ዓረብያ ቅድሚ ፈረስ ምቕማጥ እዩ። ስለዚ ብዝተኻዕለ መጠን ቅድሚ ኩሉ ተሪፉ እዚ ተቃውሞ ኣካል ወይ ጉልበት ዘለዎ ውህደት ዘለዎ ተቃውሞ ተፈጢሩ ብድሕሪዚ እቲ ናይ ዜና ልሳን ክፍጠር ይከኣል። ስርሑ እውን
ክሰርሕ ይከኣል ግን ብዘይ ኣካል ክፍጠር ዝኽእል ዜና የለን እሱ ስለ ዝኾነ ከዓ ስጋብ ሕጂ ከም ዝኾይኑ ኣሎ እቲ ኩነታት ኡስታዝ ግርማይ ኣይዋ ኣብ ፌስቡክ ዝኣከብኮ ሕቶታት ኣሎ ዕድል ክንቦም ንዖም ከኣኒ ሓራይ ኦኬ بالنسبة نتي نعبي ناي فورتو تباهيلو زقلت السغافت وانتي أبو أفتو بوتان يركادو سعيد حجاي سوء سعيد حجاي يفتو بوتا أتيو تي أواج دويتي ملأختي أم حلال فوز بلي كمين يرو كوتاس بحف الشؤوت هناتات بخمي جميرو بخمي يخي وديو تبليا مزقود دايزي تأساسيرات متصحطو خاني علي عبدو مستينا عبينا فورتو زخونا متأسسار نيرو دو تبليا كال فليز بيلا حطوطات دماني مس علي عبدو نوح جيزي بحادة سرحكم نتي أبقعزو مسؤول سرح كايو خميت قموت بالحطوون كاريوالا سالسيتي سياسة فوركي ناتو ركب علاقة ناتو مستي ناي منستري ناي زينا كمينيرو تبليا أما جرش هدماني تي منستري ناي زينا نتي ناي تقاومو دنبي ناي زينا مع كانت بخمي أقبا بكتاتولو نيرو زون تبرهلنا انت في إلكا بس فاقبرتن حطو بتحنا الله أقرما عشان اوكي ناب ترجمة قدم عرع بحدا حدا مسمر ترجمة ما يسعد حجاي قداي يا إذا كان الأستاذ أحمد كان متواجد هناك كما يقال عندما دخل الأستاذ الشهيد سعيد حجاي إنه طلب لتقروا الرسالة قراءة بيان كيف كان هذا الوضع وإذا كان في علاقة ما بين علي عبدو والحركة حق فورتو برضو وكيف بدأت الحراك حق فورتو وكيف انتهت هذا اللي يخص الانتفاضة وبالنسبة لك أنت يعني كيف كانت أو كيف تقيم يعني عملك مع علي عبدو الفترة اللي اشتغلت فيها كيف ممكن تقيمها وثانيا في موضوع السياسة فورقي كيف كانت علاقته مع الجهة الإعلامية وكأنتو ك Ministry of Information كيف كنتوا تتابعوا الإعلام حق المعارضة إيش كان أسلوبكم يعني فيها يمكن خلني لين مثلا تدرس حنتبا نزر الساعة ولا أنا أقرمان قديك ولا على عبدو مهدام انتاي نيرو مقنياتاتنا مهدميو قلقت لنا انت داخلك بوغنكم نسخم أفتي منستري مسؤوز نبركم بحادث سرحوز نبركم مهدام ناتم سمعكم كي انتاي نيرو سنة مقبار ناتكم وين انتاي تسمعكم نزون كتحبر تخيلك أيوه thank you اوكي استاذ احمد محمد سالم خذ راحتك في الاسئله فيها جانب خاص فيها جانب تفضل يا ما مشكلة براحتك يلا أنا ما مشكلة أنا حرد عليه ما أستطيع أرد عليه فيما يتعلق بموضوع فورتو أو حركة فورتو لم يحن الوقت للحديث عن تفاصيل ما حدث في فورتو ما زال هناك العديد من الآباء والأخوة معتقلين موجودين في السجون ما نعرف ماذا حدث معهم هل هم موجودين على قيد الحياة أم غير موجودين يعني والحديث والإدلاء بأي تفاصيل قد يكون سبب لإدانتهم أو سبب
اثبات الادانه ضدهم، وبالتالي انا افضل انه عدم الحديث عن هذا الجانب. يعني ما حاجه سهله يعني. مفهوم. انا تجاوز. تقدر في انا تتجاوز. كنت في يعني في نفس اليوم انا كنت موجود في، نحن كعدد من الاعلاميين كنا في كرن، يعني قضينا الليله في كرن. كنا في عندنا زواج بتاع الاخ صلاح الدين حسين علي. واليوم التالي هو حدثت الحادثه قبل ان احنا ما نصعد لكرن، لكن كان في زملاء علينا في فورتو. ماذا جرى كنا نعرف كل التفاصيل، لكن ما لم يحن الوقت للحديث عنها كما ذكرت. علاقه علي عبدو وعمليه فورتو وقد يكون عنده علاقه. ما هو اصلا علي عبده خرج قبل هذا الموعد بفتره يعني. هو كان اصلا في شهر 10 كان طلع من اريتريا، وبالتالي لو كان اصلا عنده علاقه ما كان يعني هرب بجلدته، كان بقى مع الباقين يعني. فما اعتقد عنده علاقه مباشره حتى لو كان عنده علم ببعض المعلومات. السؤال الثالث هو يهون، يعني جبت عليه في السؤال اللي هو لم يحن الحديث عن الوقت للحديث عن كيف بدات عمليه فورتو او الحراك الموجود. هو جزء من الحراك الوطني الاريتري في الداخل لتصحيح الاوضاع، وما زال مستمر. يعني قد تكون هناك حركات اخرى. السؤال المتعلق بكيف تقيم علاقتك بعلي عبدو. يعني أنا أفتكر هذا سؤال شخصي. هو في كثير من التفاصيل، يعني الواحد لا يسمح المجال هنا لذكرها، لكن ممكن الواحد يكتبها. يعني إذا كانت هي ضرورية ملحة ممكن الواحد يكتبها في مذكراته في تنفع الأجيال القادمة. هذه علاقتي في الإعلام، أنا اشتغلت معه طيلة سنوات، اللي هو من ما هو جاء لغاية ما يغادر الوزارة اشتغلت معه. علاقتي كانت تصعد وتهبط، تهبط في كثير من الأحيان وتصعد في الكثير من الأحيان. من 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 الصدف اللي ممكن أتذكر لكم، يعني عشان يكون عندكم علم بها. يعني على عبده قبل مقدرته لإريتريا قام بتجميد من العمل بشكل، يعني انت جاءني جواب رسمي من مكتوب من مكتب الوزير انت خارج العمل لانك انت غير مؤهل وغير كفؤ كده. وبالتالي جلست في بيتي. و يعني كنت موجود في البيت وانا بتابع عمليه هروبه. فعدت الى الوزاره بعد ذلك، بعد جلس معي بعض المسؤولين وطلبوا مني العوده الى الشغل، وطلبت منهم اعاده تصحيح الرساله اللي وصلتني، فتم تصحيحها وعدت الى العمل. يعني من يعني دي يعني الحادثه البسيطه هذه بتكفي انه كيف كانت العلاقه بيني وبين علي عبد. ما اقدر اخش في تفاصيل ثانيه. اوكي. بالنسبه لسياسه أفورقي وتدخله في العمل الاعلامي او في وزاره الاعلام، يعني هو كان بيتدخل عبر الوزير اللي بيعينه. الوزير اللي يعينه هو اللي يقوم بيتدخل. بالاضافه لكده السياسي عنده طبيعه اللي هي التواصل مع اطراف من الصف الثاني او الصف. يعني مثلا في في الجيش مثلا يتواصل في قاده العمداء والالويه كبار المسؤولين، رئيس هيئه الاركان، رئيس الجبهه، وهو يتواصل مع تحت العقيده تحت المسؤول من الجيش مباشره، ويعمل حبل تواصل معه بحيث انه يتجاوز المسؤول الوسطي هذا. ففي هذا الجانب هذا يمارسه في ما في الجيش فقط، في كل المؤسسات. ايضا يتواصل مع بعض الافراد في وزاره الاعلام على مستوى ادنى من المسؤولين.
ما عارف هل ذلك للحصول على معلومات مباشرة أم عنده عادة بهذا الشكل. هذا الجانب اللي ممكن يتم ذكره في علاقته بالعمل الإعلامي يعني، أو علاقته بوزارة الإعلام. أما في الحاجات الثانية الكبيرة اللي هو يتم فرض الأمور من خلال الوزير أو من خلال المسؤولين. اوكي. السؤال الأخير. السؤال الأخير: كيف تتابعون عمل إعلام المعارضة؟ والله ما في. شوف، عندنا وحدة كان وحدة المتابعة والرصد في تابعة لوزارة الإعلام، بتتابع كل الإذاعات والتلفزيونات الموجودة، يعني وحتى الصحف اللي يتم نشرها عبر الإنترنت وغيرها. ما كان في تركيز كثير على إعلام المعارضة بقدر ما إنه كان التركيز على ما ينشره الإثيوبيون، سواء كان النظام الوياني أو غيره، وما تنشره الدول اللي عندها علاقة مباشرة بمصالح في إريتريا، مثلا ما ينشر في الصحف اليمنية، السعودية، السودانية، في المصرية، بالإضافة للإذاعات الناطقة بالأمحارية، سواء كان في البي بي سي، في فويس اوف امريكا وغيرها. هذه يتم رصدها ومتابعتها بشكل رسمي، ويتم طباعة الأخبار المرصودة وتوزع في شكل نشرة، وبيتابعها المسؤول اللي معني يقدر إذا في حاجة ملفتة يقدروا يتابعوها. هذا ما كان يتم يعني. لكن بالنسبة للمعارضة ما كان في تركيز كثير عليها يعني، لأنها ما كانت مؤثرة زي ما ذكرت في نفس الوقت. شكرا أستاذ أحمد. تفضل جرماي ترجمة. اوكي. بዛዕባ ናይ ፎርቶ ብዝርዝር ምዝራብ ግዚኡ ኣይኮነን፣ ምክንያቱ ገና ሰባት ተኣሲሮም ኣሎ። ስለዚ እዚ ብዛዕባኡ ምዝራብ ንዓታቶም ኣብ ሽግር ምውዳእ ክኸውን ይኽእል እዩ። ኣበይ ነርካ ዝብል ኣነ ኣብቲ እዋንቲ ብምክንያት ማሕበራዊ ጉዳይ መርዓ ስለ ዝነበረ ኣብ ከረን ነይረ። ግን ኩሉ እቲ ዝተፈፀመ ካብቶም ዝነበሩ ብፅዎት ከመይ ከም ተፈፀመ ኩሉ በፂሕናዮ ፈሊጠዮ እየ። ግን ከምቲ ኣቐድማ ኣቢለ ዝገፀርክዎ ምዝርዛሩ ጠቃሚ ኣይኮነን፣ ብዝያዳ ንሰብዓት እዩ ክጠቅም ዝኽእል። على عبدو زمدملا يخلو ده يخون نزبل مزي منقصاص زي زمدنا زلو مثلا معناته قدمتي منقصاص اقدمي يوصيو زمدنا نيرو انت زخون اي موصن نيرو بتي منقصاص ناي سو على حجاي هو حدا حقراو منقصاص كان منقصاصات يو جينا كان منقصاصات وين كر يخيل خون سلازي كم زي ناخذ نبلون بزعبا زمدناي ወይ ምስ ዓሊ ዓብዱ ውልቃዊ እኳ እንተኾነ ግን ዝምድናይ ሓደ ግዜ ኣብ ድሓን ኩነታት ይህሉ፣ ሓደ ግዜ ከዓ ኣብ ሕማቅ ኩነታት ይህሉ። ኣብ ስራሕ ምስ ዝረኸበሉ ዝነበርኩ ግዜ ግን መብዛሕትኡ ግዜ ኣብቲ ዝኸፍአ ኩነታት እዩ ዝስታይ ዘብል ነይሩ። እቲ ሓበሬታኹም ኣብ መወዳእታ ግዜ እውን ቅድሚቲ ምኻዱ ብስርዓት ካብ ስራሐይ ብቑ ኣይኮንካን ብዝብል ኣብ ገዛይ ኮፍ ኢለ ነይረ። ድሕሪ ንሱ ወፂኡ ምውፅኡ እዮም ድሕሪኡ ፀዊዖም እንደገና ናብ ስራሐይ ክምለስ ተገይሩ። ኣነ እውን እቲ ዝተፅፈለይ ደብዳቤ ተዓርዩ ክፅሓፍ ኣለዎ ከም እንደገና። ስለዚ ብኡ መሰረት ከዓ ይምለስ ኢለ ብስራሐይ ተመሊሰ። ኣብ ኢድ ኣእታውነት ኢሳያስ ብዝምልከት ናይ ኢድ ኣእታውነት ናይ ኢሳያስ ወይ ከም መሓላልፎ ዝደሊ ትእዛዝ በቲ ዝመዘዞ ሚኒስተር ገይሩ እዩ ዘመሓላልፎ። ግን ባህሪ ናይ ኢሳያስን ኣገባብ ስርሑን ኩሉ ግዜ ምስ ታሕተወት ፀፍሕታት ይራኸብ እሞ ብኡ ቢሉ ከዓ ስራሓቱ የካይድ። ከምኡ እውን ኣብ ዜና ናብ ኩሉ ካልእ ናይ መንግስቲ ትካላት እውን ከምኡ እዩ ዝገብር። ስለዚ ኣብ ዜና ምትእትታው እንተደኣ ነይርዎ እውን ካብዚ ባህርያቱ እዚን ካብ ዝጥቀመሉ ኣገባባትን ወፃኢ ኣይኮነን። ሰባት ኣብ ላዕሊ ሃልዮም ምስ ታሕተወት ሰባት ተራኺቡ ስራሓቱ ይፍፅም ወይ ዝደልዮ ይገብር ወይ ዝደልዮ ሓበሬታ ይረክብ።
ካልእ ብዛዕባ ምክትታል ናይ ተቃውሞ ዜና ዝብል እወ ናይ ክፍሊ ምክትታል ኣብ ክፍሊ ዜና ነይሩ። እዚ ክፍሊ እዚ ንኩሉ ዝስማዕን ዝፀሓፍን ዝረአን ከምኡ እውን ናይ መራኸቢ ማሕበራዊ መራኸቢ ይከታተል። ግን መብዛሕትኡ ግዜ እቲ ዝከታተሉ ሓደ ብዛዕባ እቲ ናይ ወያኔ ይከታተል። ካልእ እውን እቶም ብግዳያት ኤርትራ ዝምልከቶም ኣብ ከባቢና ዘለዉ ሃገራት ከም ስዑድያን ከም ካልኦትን ናይዚኣቶም ምክትታል ይግበር ወይ ኣብ ኩሉ መዳያት ናይ ዜና ማዕከናቶም ማለት እዩ። ከምኡ እውን ናይ ብዜና ኣምሓርኛ ዝፍኖ ፈነወታት እውን ነዚ እውን ምክትታል ይግበረሉ። እቲ ናይ ተቃውሞ ዜና ግን ስጋብ ክንድቲ ኣገዳስን ኣድማዕን ስለ ዘይኮነ ብዙሕ ኣተክሮ ዝግበረሉ ወይ ብዙሕ ምክትታል ዝግበረሉ ናይ ዜና ማዕከን ወይ ናይ ዜና ትካላቱ ነቲ ናይ ተቃውሞ ዜና ትካላት ኣይነበረን። ስለዚ ክንከይድ ጀማል ንዓኻ ጀማል ትሰምዓኒ እንተሃሊኻ? أعتقد جمال همد يمكن أما سرح كيكون. أوكي جمال همد. أوكي تخلى ملكين كنوسد مو مايك ستي أنت مايك ست له عشانه سلازي حدا حمشت دقيق قال نجر دكتور وي أمين جابر أدالي هم الناس نحود حلينا يتخلى ملكين حدا حمشت دقيق ናይ ሻሂ ወይ ቡን ዕረፍቲ ክንቦይና ነጋሻ ንኻልኦት ተኽለ ንቐደም ተኽለ ናባኻ ተኽለ መለኪን ኦኬ የቐኒየለይ ነቢል እንታይ ገለሎ ዲዚ ጀማል هم ተመልሱ له لا اسمعي اوكي وين جمال تملي ساعتي لوسكي اتي له يا جمال ولا تخلوين من اللي سيلو انت جزيك مكسب دلينا نيرنا صباح النور صباح النور انا دخلت. ايوه تفضل يا بلدياتي. الله يخليك. Yeah, of course. We will debate everything. We don't take everything out of there. الو تفضل جمال مسموع. ايوه انا اولا احيي الغرفه والقائمين عليها واحيي زميلي واستاذي احمد محمد عمر وهو كان كبير المذيعين يعني غير المناسبه الاداريه اللي تولاها. انا عندي تعليق وسؤال. يعني التعليق بيقول انه فعلا في الفتره الاولى ما كان في رقابه، بدليل انه نحن خارج اعضاء الجبهه الشعبيه في الفتره الاولى كنا بنخش الاستوديو دون رقابه، كنا نعد موادنا دون رقابه. كان البعض مننا ايضا يعني يبث نشرات الاخبار او غيرها من البرامج اللي ما كانت مسجله، اللي كانت على الهواء مباشره. الرقابة الإدارية يمكن يعني هذا الموضوع لا هذا أفضل، هذا مقدمة كذا الحاجات العامة، لكن رقابة بمعنى الرقابة ما كان فيه، وما كان في زول أو جهة ما يعني تراقب ما نفعله يعني. وده أيضا يعني برجع للناس اللي كانوا قائمين في الفترة ديك عن الإعلام، يعني الإداريين ورؤساء الأقسام رئيس الإذاعة أو المدير العام للإذاعة والمدير العام للتلفزيون فيما بعد. يعني فترة الرقابة يمكن فيما بعد كما ذكر أحمد. أنا عندي السؤال بتاعي إنه هل قيام اتحاد، أرجع لسؤال باشاي، يعني هل قيام اتحاد أو نقابة أو جسم
للصحفيين بالضرورة أن يكون يعني لسان حال المعارضة، أنا أعتقد يعني لا يعني. لكن السؤال لأستاذ أحمد، يعني هل بالضرورة أنه يكون يعني لسان حال المعارضة، ولا لذات الموضوع يعني للصحفيين نفسهم نقابة تحمي مصالحهم، النقابة يعني يعني تعبر عن نفسهم، تعبر عن ذاتهم، وفي نفس الوقت هي الوحيدة القادرة، ألا تعتقد أنه هي الوحيدة القادرة على إثارة وموضوع أو ملف المعتقلين، زملائنا المعتقلين منذ أكثر من أو قرابة 20 عاما يعني؟ فهي مفروض تبقى لحالة أم للمعارضة؟ يعني هي ما ناطقة باسم معارضة، هي ما لسان المعارضة عشان نوحد المعارضة ثم بعد ذلك يعني يكون في اللسان، لا هي نفسها لذاتها يعني كحق قانوني وحق سياسي وحق أدبي للصحفيين الإريتريين. هذا هو السؤال. تحية لكم مرة ثانية، وإذا في فرصة بعدين نرجع للتعليق على بعض الأشياء. شكرا. الترجمة يا أستاذ قرمعي ولا؟ اوكي مجمرتا ግዜ وحقو يو ابتي كم تزغلصو تي ناي مقصصار وي ناي سانسورشيب اينبرن اتينا اداليونا مالت زدالنا نفنو نيرنا حد ግዜ ون قطا نباب وين نيرو زخونه ستايكي بلون كله ግን ازي እዚ ነቶም ናይቲ እዋን እቲ ዝነበሩ ሓለፍቲ ንዓታቶም ዝውሃብ ወይናት ብሳልኦም እዩ ነይሩ ዝውሃብ ነገር እንተሎ ብልጫ ከዓ ነቶም ሓለፍቲ እዩ ዝውሃብ። ምክንያቱም ኣብ ማሕደርትን ሓለፍትን ዝነበሩ ከምዚ ዓይነት ነገር ናይ ምቁፅፃር ክህሉ ዘይርዩ ዝነበሩ ስለ ዝነበሩ እዩ። انت بزعباتي باشاي زحاتتو اتي زقوم منبر ناي زينا منبر ناي قدن ديو ناي تتقاومو لسان كخون سلازي سقاب ناي تتقاومو اكال زمسموها لسانو خوين خزارب زخل اتي توم ناي زينا مياويان ناي زينا سباتن ازي اتوم ناتاتوم لسان ነቲ ኩነታት ዝኣሊሉን ነቲ ኩነታት ዝገልፅሉን ክህልዎም ዶ ይክእልን? እዚ ሕጋውን ሞራላውን መሰል ዶ የብለውን እናታቶም ልሳን ክገብሩ እያ ትብል መስለኒ። ዝተረፈ ايوه هو نفس السؤال تقريبا تبغى تربيك لها. انا كمان احيي الاخ جمال مرة ثانية يعني. شكرا جمال على التوضيح اللي ذكرته في فترة التسعينيات. فيما يتعلق بالسؤال يعني أنا حصل سوء فهم بالنسبة لي أنا عندما كنت أجاوب على السؤال الأخ باشاي، كنت أقصد يعني منصة إعلامية، يعني إقامة منصة إعلامية تتحدث باسم المعارضة الإريترية. لكن النقطة اللي ذكرتها أنت هذا حق طبيعي وواجب أخلاقي، يعني هذا جزء من التأطير. وأنا من الداعين لإقامة اتحاد أو جمعية للصحفيين الإريتريين، كما كل الإريتريين إذا بمختلف مهنهم إذا تأطروا في جمعيات متخصصة، مثلا جمعية الأطباء، جمعية المهندسين، جمعية الممرضين، جمعية التجار، جمعية الصحفيين، جمعية هذا يعني أنا بعتبر هذا مستوى راقي جدا جدا. وإذا تم هذا الشيء يعتبر انتقال لمرحلة جديدة، اللي هو يمكن تأطير كل هذه الجهود أو الجمعيات في إقامة مجتمع مدني متحضر على أنقاض هذا الهراء اللي نتابعه الآن، اللي هو يعني يتابعه في وسائل التواصل الاجتماعي، سواء كان في التيك توك أو في غيره،
اللي ينخر في الجسد الإريتري، ينخر في الوحدة الوطنية، ينخر في القيم الوطنية الإريترية، القيم الدينية، القيم التسامح الموجودة. فإذا استطعنا أن نكون جسم يمثل الصحفيين الإريتريين، حيكون أكيد لنا صوت عالي جدا. وطبعا هذا يحتاج إلى تضافر كل الصحفيين والابتعاد عن الميولات العاطفية الأخرى لتكوين هذا الجسم. وهذه المناسبة أنتهزها لدعوة كل الصحفيين إلى التفكير في هذا الأمر بشكل جاد، والانطلاق حتى لو بدينا الآن، يعني ما في حاجة يعني فاتتنا، ممكن نلحق. فأضع يدي على يدك يا جمال، وأنا الفكرة معها أساسا. لكن لما كنت أجاوب على أخ باشاي كنت أجاوب أقصد المنبر الإعلامي وليس الجمعية أو الاتحاد بتاع الصحفيين. شكرا جزيلا. استاذ قرمي، ايوه، واحد بيطلب فرصه للسؤال، اسمه منصور. لا انا ما قلنا نحن حنعطي الضيف راحه. اوكي، الترجمة دحين برضه. ايوه هترجم هذه. يغني اللي جمال. السلام عليكم يا استاذ قرماي، ادوني فرصه يا شباب. لا خلاص خلاص، بعد الاستراحه، بعد نحن الاستراحه ما اسمه حندي فرصه، لكن بعد حنريح شويه. بعد الاستراحه بس ريح استاذ صلاح ابو ناصر يعني بعد استراحة يا أستاذنا، معلش يترجم هو الكلام اللي اتقال وهناخذ راحة شوي. تفضل قرماي. اوكي، عثمان منصور، خلك معانا، يعني حتسمع سؤال وتمشي ولا ايه؟ ها؟ موجودين؟ انا موجود، بس ادوني فرصه لما يرجع الاستاذ احمد. ايوه، ايدك بس ما رافع برضو. لا انا ما قدر يرفع ايده استاذ قرمي، ما يقدر يرفع ايده. اوكي، مجمرتا يغني كلمه يهبو كلمه يهبو الراي مجمرتا يغني اللي جمالتي نايس ساعات تتذكر كايو وانا وينكم يزبل جن اتي ملسيني حو رد إباشاي ذهبكو أنا منبر نايت بزعباتي منبر نايت تقاومو وي لسان نايت تقاومو كم أسلز زي تردي أيو سلز نبركو حتو خوني خيل سلز جيجا مرد نايت حتو وين مرد أي نايت حتو خوني خيل محبر غازيتانياتات تدأ محبر كم كل موياتات محبر كل اللو زخا حقاون مورالون مسلات وين قالنا كله زي ناي مويات ستاين نبلو ناي مويا محبرات نبلو زلنا محبر حكايم، محبر طبقاتات، محبر نقادو، محبر إذا كله كنقبرو انت داخلنا نجزا أرسونا بحدش كونتات نام معبولن كونتات نسجاجر علنا نتي زلنا شجرات كأنا نبدهالو من قد أمرحنا لا مالتي زي كم زت بلو زلخا إذا محبرنا موياويان غازيتانياتات حليون جزا أرسو عبي أبكمنا له من ريو زي أبناي محبراوي ميديا زكايت زلون تحبرتسبنا زد داخم زد قاسل زد دامس راح نزس راحت زون أب الرامن أب مكتاون عبي قدي محلو الناس لذي أنا مزز غربك حساب السماع هاي إنه إيدي أب إيدكاي قمت إذا كاب حجي جميرنا كم زعينة نجارات كنقبرلو النخيل من قدن أجاباتن أنا مز حساب زلخو كن بقسلو كعلنا لذي تا قدما بيلا ذهب كوامل سجن بزعبا نايتي نتي ناي تقاومو زينا وينتي ناي تقاومو لسان نعون معباين نمعون محيالن زبل كوين خم سلاز تردعني سلازي قدمت أكالي هالمو دحار نحنا لسان ناتو وي لسان كمس زبل نحنا لسان نايتي ناي محبرنا لسان ناي مويانا كنكون جن
ይከኣል እዩ ሕጋዊ መሰልና ከዓ እዩ ክንገብሮ ንኽእል ኢና ራይ ምብጋስ እዩ ዘድሊ ሕራይ ዶክተር ነቢል ወይ تقريبا اوكي تقريبا قال لها موسيقى قبل هو 5 دقيقة ጋሻና ሻሂ ማይ ገለ ይበል ድሕሪኡ ኣብ መደብና ክንምለስ ኢና ብዙሕ ዓይነት يغني لي ኦኬ حد جدلوا حد جدلوا حد جدلوا بعد ما يبتلوا خنزيري إيدو عدين زبين زعيدهم رخيبهم أجاقا وريدهم ودي سلاسة زنبر حزبي كوين ودي سوسة ودي سلاسة زولد دما كوين درر عاسة سلاسة ترمير سوسة كوين بزي موسى قعدو سوسة حالن سبدل يا مليسا تاريخ بطاطي داغما يزبقسا وزو سوسان حالن سبدل يا مليسا تاريخ دداتي داغما يزبقسا قلدت مالك اندا تتعارف تنسي تسكيما تنسي نايحارنا شواز هوا تحرصلو مريم سئلا نرئين وحد عشنا وإسلامينا يوم نبرنا يبرنا كل تسلاسة ترمي رسوسة وعزو سوسة الحادث سبل يا مليسا داق ما يزفوسا كل تسلاسة ترمي رسوسة وعزو سوسة الحادث سبل يا مليسا داق ما يزفوسا لعلزي مصمم دي مصمم لعلزي مدمم دي همم خاف قدم نقدم ستة متقدم عشنا بدخولهم أحواتي من البم كل تسلاسة ترمي رسوسة حاجر جدانو سبدل يا مليسا داق ما يزفوسا كل تسلاسة ترمي رسوسة إذا عادي سبدل يا مليسا لباز رسوسا انت يطاودا كل سبزة هارفة علو مسلم زي كروسو تسفى نناتهم قديفهم زكاموتو نابا نكابا بربرو هايتمتو نبا بحران وما توسي غالية ما تساحتا عينو تزاملا لعلي تجمعتي علو زتمتان صدم تحتو حر النزاحتا دمن دا تحتو حر النزاحتا قبل حرست جينا خلو تنسى أو كبدا طيراتو كل تسلاسة نبور كينا خبت تسكي ما تنسى نقضي وفيرا كان أيضا مليسا تنسى تصاويرا أبقر قوى سفيرا لو مبانا طيات تزار مستيرا قعزة سوسان حدا حالي خو مبرخو تقوى قد
مالحكم متان كيلعكو تلعل والدبات قرادي خالعلو تمال زدكسه يحلل زلو جقان وكيلو كم بيتو زبالو قاس حارنتنا سبحت تالو مع الدور خوينو من قاموا بنا خم حزب ذات زينا بابوا مجمريا حزبي نحن مو يزحن صبحنا كل ولو ابعدنا دحن مع الدور خوينو من قاموا بنا خم حزب ذات زينا بابوا مجمريا حاكر نحن مو يزحن صبحنا كل ولو ابعدنا دحن ጉዕዞ 61 ሰብ ደልያ መን ይሳብ ለኩም አለ Okay. ቴንክ ዩ ግርማይ ቴንክ ዩ ዳዊት ናይ ዳዊት ደርፊ ያዘ Okay. حراي يغني لنا دكتور تسفاي اخر ملكين نيرو مجمرته ماليسوت خينو قاشات نحن القرب باقاشات ناقينا يتملسن له جن تسفاي ملكين مفات ابيات الناس لازم له I'm gonna ask him to unmute حتى تسجل كاي ملك مفتاح هذا ماني تخلى ملكين تسفاي من هو انتلو يبي مفات ابيني unmute مقبار ابيني لازم له we'll have to send him a message اوكي عثمان منصور نيرو مجمرته تسفاي تخلى ني حدا هيبون ني من يهبون عثمان منصور نيرو مجمرته عثمان منصور هيبون له احلف له قاشانا مستمل عثمان منصور اوكي تفضل استاذ عثمان منصور قدم نباخه الو السلام عليكم اولا تحياتي لكم ومساء الخير واشكر القائمين على هذه المنصه وخاصة أستاذ قرماي أنت هذه الصورة بتاع بغداد دي مدينة الشهداء التي تضعها صورة خلفية لشخصيتك يعني تذكرني بأشياء كثيرة من تعليق وللو واستشهاد حسنو عبد الرحيم عبد الرقيب. المهم تحياتي لكم جميعا وسؤالي عشان ما أطيل الكلام في المدح الشخصي ده لكن ككلمة مفروض أقولها. أولا تحياتي لك أستاذ أحمد ومجيئك اليوم واستمتعنا بالمعلومات القيمة اللي ما كان حد يعرفها وتوضيح بعض الأشياء هي تاريخية. أنا سؤالي باختصار شديد أنه متى أتى ناس كفلوا في جهاز الإعلام، وهل أنه على عبده كان من بداية نائب ناس كفلوا، وكيف أنه تحولت المسؤولية لجهاز الإعلام إلى على عبده من ناس كفلوا؟ ده سؤال واحد يعني مشترك يعني. السؤال الثاني أعتقد أحد الأخوان أنه سأل يمكن أنت ما جاوبت عليه، اللي هو على عبده ما هي الأسباب التي جعلته يهرب أو يترك العمل؟ يعني الواحد عايز يعرف أنه إذا كان هو كان يتمتع بكل الصلاحيات دي اللي كان بيعتقل بها ويأمر أنه تعليق أو شطب أي جهاز إعلامي سواء من راديو القوميات أو اعتقال أعداء
لمدة 5 سنوات، دي إنه جريمة كبرى يعني، والنظام كيف كان يتركه يعني الجهات الصلاحية. وشكرا. استاذ احمد، نعم. استاذ احمد، سؤال مربوط بسؤال الاستاذ اسماء منصور بالنسبه لفتره نزيل كفلو. كان في قبضه امنيه قويه جدا، وغير تم فيها تصفيات وتمت فيها اعتقالات كبيره، وكان في اكبر تهديد على الاعلاميين. فتعليق على المساله دي يا استاذنا. شكرا لك. شكرا جزيلا. طبعا بعد هو كان وزير الاعلام اصلا، كان براخي قبل سلاسه. ربنا يفك أسره إن شاء الله إذا موجود على قيد الحياة. بعد ما تم اعتقال نقل براخي إلى سفير في ألمانيا، كان الإعلام يمشي عبر لجنة مكونة من مسؤول الأمن ومكتب الرئيس ومسؤول الهجدف وزمهرة يوحنس مسؤول الشؤون، وزمهرة يوحنس بشكل خاص تولى يعني ترك عمله في الجبهة وجاء إلى وزارة الإعلام، وكان يشتغل بمثابة وزير إعلام لفترة محددة، إلى أن تم تعيين نايزغ كوفلو وزيرا للإعلام. نايزغ كوفلو اشتغل في وزارة الإعلام سنة واحدة فقط، وهو رجل بتاع أمن طبعا، مسؤول الأمن. والمهمة اللي جاء بها لوزارة الإعلام هي مهمة، يعني ما عنده أي دور كان في العمل الإعلامي، لا عنده علاقة بالإعلام، لا عنده علاقة بالشؤون الإدارية للإعلام، كان مهمة أمنية فقط. جاء ليقوم بزرع خلايا أمنية في داخل الوزارة، ولاعتقال الصحفيين وإغلاق الصحف. هذه المهمة اللي جاء بها ونفذها بالتمام والكمال، وزاد عليها كمان، يعني شوية زاد وكان لا يتردد في اعتقال أي شخص. بعد ما أكمل المهمة هذه تم إزاحته من وزارة الإعلام بقرار من مكتب الرئيس، لأنه خلاص أدى المهمة حقه. لما تم إزاحته أو إقالته من الوزارة، طلب إنه أسلم الوزارة لمين، فجاءه رد من مكتب الوزير سلمها إلى علي عبده. علي عبده كان الوقت ده جايبينه من اتحاد الشباب، جاء أيضا بقى مدير للتلفزيون. علي عبده أيضا جاء إلى الإعلام بخلفية أمنية، جاء لزرع خلايا أمنية في داخل الوزارة، وهذه المهمة تولاها بشكل جيد ونفذها بشكل جيد. وهو خلف من اسمه ده نايزجي اللي هي من 2001 ل 2002 كان تقريبا نايزجي، في 2002 جاء علي عبده وزيرا للإعلام. وزير الإعلام مكلف، وليس يعني ما أعطوه الوزارة بشكل، يعني الرئيس ما أصدر مرسوم بتعيين علي عبده وزيرا للإعلام، بقدر ما إنه حاجة يسموها وزير مكلف، يعني كيادي صراحة ولا حاجة بالشكل ده. طيلة هذه السنوات كان بيشتغل بهذا التكليف، ولكن كان يعمل أكثر مما يفعله الوزير من 2002 لغاية 2011 ولا 10 تقريبا، كان لحد 2012 تقريبا كان وزير الإعلام لغاية هروب يعني.
بالنسبه للاعتقالات وهنا زي ما ذكرت، يعني تحولت الوزاره في الفتره هذه من وزاره مهنيه الى وزاره، الى بقع، الى عنايه. يعني مثلا علي عبده كان في اللجنه الامنيه المكلفه بالشؤون الامنيه في البلد. يعني اللجنه الامنيه دي كان فيها هو، وكان فيها ود كاسه، وكان فيها تقريبا من مكتب الرئيس واحد اللي هو هل هو وزير الاعلام الحالي، ومن الهجدف ايضا. فكانت هي بتدير الشؤون الامنيه، يعني اعتقال فلان، ومطارده فلان، واقلاع فلان. يعني كان يعني علي عبده بشكل مستمر كان عنده اجتماعات في مكتب الامن فيما يتعلق بالجانب. فمن الطبيعي انه اذا كان يعني واصل للدرجه دي، يعني من الطبيعي انه يعتقل الناس كما يشاء وبدون مبررات ايضا. شكرا جزيلا. اوكي. مجمريا سلام. اول قدمي براخي قبر سلاسي قدم منستر زينا براخي قبر سلاسي نيرو املاخ كيدو يفتحلو ወይ ካብ ማእሰርቲ የውፃዮ ድሕሪ ንሱ ንጀርመን ኤምባሲ ኮይኑ መኻዱ እቲ ናይ ዜና ኣብ ኤርትራ ብሽማግሌ እዩ ዝምራሕ ነይሩ። ዳርጋ ናይ ፀጥታ ሽማግሌ እዩ ዝመስል። ካብ ፀጥታዊ ስራሓት እዩ ዝመስል። ፀጥታ ካብ ናይ ቤት ፅሕፈት ፕሬሲደንት ካብ ህግደፍ ነይሮሞ ኣብቲ እዋንቲ ዘምህረት ብደረጃ ሚኒስተር ስጋብ ናይ ዝግ ዝመፅእ ንሓደ ዓመት ዝኸውን ነቲ ናይ ዜና የካይዶ ነይሩ። እቲ ስራሓት ናይ ፀጥታ ስራሓት እዩ ኩሉ። ኣብ መወዳእታ ናይ ዝግ ናብዚ ቦታ እዚ ብ2000 ክመፅእ እንከሎ ተወሰነ ፀጥታዊ ሓላፍነት እዩ ነይርዎ። ንሱ ከዓ ቅድም ከመይ ገይሩ ናይ ፀጥታ ዋህዮታት ኣብ ምትእስሳራት ኣብ ውሽጢ እቲ ናይ ዜና ትካል ይሰርሕ። ካልእ ምእሳር ጋዜጠኛታት ክእሰሩ ዘለዎም ጋዜጣታትን ምስራዝ እተን ዝነበራ ጋዜጣታትን እዩ ነይሩ። ነዚ ከዓ ብዝግባእ ኣካይድዎ። ነዚ ጉዳዩ እዚ ምስ ወድአ ድማ ካብቲ ቦታ ኣብኡ ክህሉ ከምዘይኮነ ኣብ ዝተነግረሉ ንመን ከረክብ ኣሎኒ ዝብል ሕቶ ዘቕረቦ ዓሊ ዓብዱ ካብ ቤት ፅሕፈት መንእሰይ መፅኡ ተረኪብዎ። ዓሊ ዓብዱ ከም ናይ ዜና በዓል መዝንበር ሙሉእ ሚኒስተር ኮይኑ ኣይኮነን ተረኪብዎ። እሱ ከዓ 2002 እዩ ነይሩ። ናይ ዝጊ ኣብቲ ናይ ዜና ንሓደ ዓመት እዩ ወይ ንሓደ ዓመት እዩ ፀኒሑ። ተልእኩ ፈፂሙ ድማ ከምዚ ኢሉ ንዓሊ ዓብዱ ኣረኪቡ። ዓሊ ዓብዱ እውን እንተኾነ ናይ ፀጥታ ስራሓት እዩ ኣብኡ ዝስራሕ ነይሩ። ኩሉ ስራሓቱ ጥራይ ነዚ ናይ ዜና ስራሓት ኣይኮኑ ነይሩ። ንሱ ምስ በዓል ወዲ ካሳ ምስ ሕጂ ዘሎ ሚኒስተር ኮይኖም ፀጥታዊ ስራሓት ብቐፃሊ ናይ ፀጥታ ኣኼባታት እዩ ነይሮም። ንሱ ከዓ መን ይእሰር መን ኣይእሰርን ኣብ ከምዚ ዓይነት ስራሓት እዮም ተፀሚኖም ነይሮም። ቀፃሊ ኣኼባ ኣብ ፀጥታ የካይዱ። ስለዚ ብጠቕላላ ናይ ክልቲኣቶም ስራሓት ናብቲ ቦታት መፅኦም ክሰርሑ ከለዉ ሞያዊ ናይ ዜና ስራሕ ናዑና ምዕባልን ንዑስታይ ንምባልን ዘይኮነ ከመይ ጌርካ እዚ ትካል እዚ ብፀጥታዊ መንገዲ ኣብ ትሕቲ ቁፅፅር ይኣቱ ናይ ፀጥታዊ ስራሓት ከመይ ገይሮም እቶም ነዚ ከካይዱ ዝኽእሉ ዋህዮታትን ምትእስሳራትን ከዓ ከመይ ገይሮም ይሰርዑ። እዚ እዩ እቲ ብጠቕላላ ካብ ድሕሪ በራኺ ገብረ ስላሴ ስጋብ ዓሊ ዓብዱ ካብ 2002 ስጋብ 2012 ዝነበረ ግዜ ዝተኻየደ ስራሕ። ግርማይ ኣብታ ካልአይቲ እውን እንዳቀረባ ነይሩ ንሱ ኣብተን ኣነ ዘቕረብክዎን ሕቶታት ዘይተመለሰት ኢሉ ዘቕረባ هو ንምንታይ ሃዲሙ ወስኩም እቲ خبر مستمعكم وكنتاي رد الفعل هو انتوي ملقاتني اي اخوان صباح الله يجون رسعي انت قوينا كم درس اخوان يرداني
على عبده كم سلمتها ديمو نسو يطرح باللسات حتى جين نحن حفشنا وقمقمات كن هبنا خلينا بتي مونياتوس كله عند بتاوي نيرو كله بتي انا كمولك كم احمد جن بتي قطعت لازم برضو مهتمو اي ترفيني زبين قمت نيرو نيو مخنياتو تزم تي على عبده يسرح قله درجة ازداء قربتي نسبح ت سقم تمس الله يزبل تاشمو يبلو زخون السقمتي نئسيان زحقس يوز قبل مس كلهم من استراتات جنرالات كي ترفع تبع الشيء نئسياس حيزو معناته اما ودا تاجين اسياس تقمت الوين معلتي رخبو زنباري درجة عمل يدبر كي رخبو هجي علي نئسياس زردا كبزخون السبل العلي على عبديه تقمت الوا كم كأسرو مخانو زي ترف سلستردو الطيفو نفسي وسينيلو وسيو إذا ناتي قام قالوا تنكيتو كوبي خوريوم قال مقنياتات قال ديتيلز كاتو اي دليني يغني لي اوكي بتناي مودة مرسوك جمر انا بزح زرزر كي اتخو على عبدو سلمتا هديمون زبل برقصنا من تا هديمون السوزم اللي حتى خوينو قلنا احنا قنا حفشاوي قام كلهم نخيلينا حدا معلتوين مهدامو زي الرفيو زبل قمتاتوين نيرون يو مخنياتو على عبدو ابتي زقبرو زنبرة تكبارات زخوانه يخون نقر زيات صباح شقر كتمس عليا وزيات سقم كتقبر الليا زبل امنت اين برون اساس امينو كلون اساس زحبوس جرماي بعرف تقريني عيلوان السويا تقريني عيلوا اوكي حراي طبعا انا ابدا من السؤال الاخير طبعا انه علي عبده يعني سوف يهاجر او يترك النظام، هذا كان شيء يعني الكل كان عنده رؤياه في هذه المساله او تصوره، لانه علي عبده اما بالتفصيل او لماذا هرب علي عبده او لماذا ترك النظام هذا يجيب عليه هو، ولكن نحن ايضا عندنا ممكن يعني تقييم من خلال تقييمنا للاوضاع ممكن ان يكون لنا رؤية لماذا حدث ما حدث. انه اولا علي عبده يعني ما كان يتورع من قيام باي عمل ممكن يفرح اساس، حتى هذا العمل حيكون لو كان يعني حيكون له مردود فيما بعد انه سلبي بالنسبه له شخصيا، فبالتالي في سبيل يعني في سبيل إرداء إساياس هو يعني تخاصم مع كل الجهات الموجودة في إريتريا، سواء كانت الوزارات أو العساكر الجنرالات، فبالتالي يعني كان هو فقط يعني مرتبط بالرئيس ومن خلال علاقته بالرئيس كان ما عنده أي علاقة مع الآخرين، فبالتالي كان آخذ يعني قدب الكل. ولكن بعد ذلك فجأة حصل أنه على الرئيس بدلا ما كان يلتقي بعلي عبده يوميا أو في فترات غير متباعدة، في الآونة الأخيرة لم يقابله لمدة سنة، وعلي عبده بيعرف إساس أكثر من غيره، فبالتالي مسألة أنه سنة يعني عدم مقابلة الرئيس لعلي عبده لمدة سنة ما تليها هو يعني شيء يعني أسوأ من عدم المقابلة وهو السجن، فبالتالي أخذ نفسه وقرر نفسه وترك النظام. ممكن هذا اللي ممكن أقوله، ولا يمكن أن نقول أكثر من أكثر لا يمكنني أن أقول أكثر من كده في موضوع علي عبده. شكرا. تسفاي تغلي وتغلى ملكين أوكي تسفاي تغلي.
تسفاي الله أوكي هو ما الله باكل هندي قرم مجمريا السلام نقولهم بموصال كا رحس حدش عمت دقينا عنته كو تباهيلنا لكن حجون حدث موصو سله زهولو نعنا زخون عمت يقبلنا 2014 ازي غحاف زخونه كجل زي غحافلو كال كبر حاو احمد محمد صالح مجمريا قعدحان مساكا كابتي زابكا بتاع صبو كمتي كله زوهابو انا زلاني حتى تاين حدا اب سي سندات انترفيو هون اجداسي استمروري اجداسي سرحيتات كايدو زبالو عبيت مرحنت يكونوا اجدس كادرات ወይ ካኒ ولا بزونه ዝነበረ ምንቅስቃሳት ካብቲ ሰነድ ተሳሒቡ ሲድምሰስ እዩ ዝብል ሓቅነቱ ስጋዕ ክንደዩ ኣፍልጦ ተልዩካ ማለት እዩ ካልእ ምናልባት ስጋዕ ክንደይ ዓብ ነገር ይኸውን ግን ንኢሳያስ ዝቐርብ ኢንተርቪዋት መቸም سوري اذا حتى زياده قام اللي برحت اللي طبق الكابل اوكي اذا كلهم عبيتي سندات مثالي ولا الجرس نبل مثالي كم مثالي خمسه زي رأينا بعد راديو ابي ميدا خا نايزم عبيتي تقادلتي زنبرو عبيتي خضرات عبيتي مرحنتات نزوم كلهم تاثيرهم زلو ديوم بخال ابسدت زلو ديوم ابتو اوموتات سلازا اتو نايتو اوم بااتاتن سندات ناتاتهم تدمسيسي وكاب اركايف ناوتس تدمسيسي زبل زرباتات تسمع حقنته سقع خنديو قال ني إساياس أفوركي زدالو على متأيقات بخمي يدالو أبتي تهمو كتقروا هلو قادري أكو بنا تسيوهم وديهم سقعة تسوه ماشيم كبيد ينيرو زغان غيرو كما يقرب كما يدالو عدالو ترديقا هو تحطي الوقت بعضهم أداليهم دغنا سوتشا غيرو سانسو تغيرو يزقرب ويسي أداليهم يزقرب سالسيتي منالبات زي ام حجز مصتيا انت تملسا دحان نو زبطو هنا اصقم يبلون باسي كتبلو تخل على عبدو اصبطو يفلط خو زركان اساس كابتم حقوقات زبحالو زنبرو ناي اساس كوينو اصبيو ناتو زفلط ابدغ وصي ولا حنت زربا اي زاربن زفرحو خبي ነገር ስለዘለ ተحجاتات ገለ ዝብል አሎሞ ነዚ منالبات زبحال تليكو عيدو تزي كوينه ግን قدنا يقول يغني لي زيادة تنحطتها ودي له ساعات خيل بتصحف بزي بشات صحيفة مالو حطو السوق عنيتي مسأل الجزيرة أساس قبرو بخك نسوخة قالت سلوان يرودو مستي مهدام ناي علي عبدو ناتو بزوح نقراتي زور بزعبات هاي تربيتها زي أول مساحة ويسكات من لسان طبعا اتي ناي دوكيومنتات يدمسس يقول زي حكنا في بلون انا زخونه ب انترفيو يعقب ابنا اب منستر زينا اركايف له بملوتي زملا زفنو ديو زي فنو بيت فنوا بملو يعقب سوسغام يبلون ابنت بزح انترفيو له لابنت جنرال غيروچو زغبر انترفيو دحري سالساي ورار اي تفنوت انت انترفيو جن نقفيتا نتي سراوت الاساس تخطلوا استراتيجيه لانك القل يقاومي وشو او ناتوريتو بجلس يجلس اذا انترفيو مستقبرت اي تفنونيا تبايلو تعقيب ابو سنه ስለዚህ አብ ሀገራዊ ኢንተርሽቡክ አለው ቲ ካሊ ዶክመንታት አብ ላይ ሪሰርች ሴንተር ኦፍ ሪሰርች አሎ ቢሄግደፍ ብምህረት ዝምራሕ ኣብኡ ዝኾነ ዶክመንት ናይ ሎሚ ጥራሕ ዘይኮነስ ናይ ቀደም እውን ናይ ሰውራ ኤርትራ ብሙሉ ኣብ ምስ ጃብሃ ዝነበረ ድዩ ምስ ህዝባዊ ሓይልታት ድዩ ነይሩ ብሙሉ ናይ ደርጊ ነይሩ ምስ ደርጊ اب تاشموناي بصحفتات ناي درج استراخ ب مستندات وي دوكيومنتات
بملؤ بأمحرኛ يكون بإنجليزኛ ولا ناي كاب عدد أيام جلست رخبون أبتي سنتر أوف ريسيرش عند دوكيومنتيشن ترخبه تخلي حاول أنتي صقامي يقول له نفسه سلازي أبو سكفتا عيك أكبر إذا كم بلا بلا وكاب إذني أي كروبي بالله بزعبة تناي بريزيدنت انترفيو زبالكايا حتو تي انترفيو نجازة رسوناي بريزيدنت كاب مدرخ نم مدرخ خلنا تقايري مسيو نابنت أب مجمر يعني تسعات سياسة قبل زنبري انترفيو زخونة حتى شعوب ملوك بالتأماني نيرو ولا حنت سقام يا نبر زخونة حتى أدالي خمسو يزبنيرو ولا كاب هزبي كي ترتي أب بزجاج جابت أو مش داك كتاب اسمرات كيبو هزبي مسيو حتى عمتاوي قات عمينيرو نعيو زخونة حتى تخفى تسبق يقبلن بقالو تادي أو انتاي من لساي نيرو أبتي دحراي جن في الله دحري تسعان شمونتي ناي يعني أقدموا زي تشمو زي تدالوي مجمريا الحمد لله يو استزدليو ملأختي كاب السحر بعلو تربية حتى تيرو أبتي مجمريا ورارات وياني كله بدحرو جن دحرتي ناي سكيورتي بس مسئة حتتات بتشمو يدالو نيرو بمنستر زي نايز بدالو لابنات انترفيو بزعبة حفشة وقناطات كذا بزعبة إثيوبيا زمنا إثيوبيا زمنا مس أمريكا مس معكلاي مبرق كمون أب قطبة وقناطات ضد هذه حتتات يدالو أجي بخمي يدالو نيرو نابنات إزي بنابنات نحنا زيادة بزعبة كبابي معكلاي مبرق بزعبة السودان بزعبة قبسي بزعبة معكلاي مبرق زميلكات حتتات نحن ندالو نابناتي كابرنا عرب حزو نيرو إذا كحتة اللون إننا نقربا كمون تومنا كيف لام حرينيا بزعبا إثيوبيا زملكات إذا حتتات إذا كقربا اللون نايكو طبعا وديسك نيرو وين يدالون بملؤ تنحتتات تواهيدو نابتي منستر يقرب في منستر كا زدليو صو زدليو يوسخو بدحرو ناب انترفيو يخيد مالتو نتوم سبعتهم زخودو قاسنيات نتن حتتات يوم زوهابو نسانيان كحتو اللوان أجي بريزدنت بزعبان يفلت يونيرو أي فلتين أي ملوك كرانس أي كليني جن بس ترى بزوا حدثي بزعبان تانترفيو أوتلاينز كم زلوس فلوتيو ما جدا إذا انترفيو زياد زعبان كم كان كايدنا من البعض تحتتات بديتيلز أي وهابون خونجين بزعبا إثيوبيا بزعبا هلو قراتاتنا زوبانا قالت يلو أنا جد مبلسي بزيات سنزو قرية انترفيو تقبرصة سياح زي قرص ولا ترى سبون بزعبا كنزك حتى كاي الكاس كنت نبرونا جد سنزو قرية اتانا على عبدو تبالا نبز حقوق الزارة والله يدليني إلي مفناتو تانا يولكي قدايت كنزي على عبدو كم ولك سبيو إحناسي جزاون كن هبو في الزارة والله بزح أدلع يكون ترى الجزيرة تافت سامي أنت كبوزح نجارات يا استفاد سمت يا أنت كبوزح جانا على الجزيرة من الزنا أسد يا هذا قلت أنا الجزيرة سي إن فقط على عبدوس قرطتنا سياسة قمة آتيو انترفيو كواهدلو ويك كدالولو أين بران جيت أدالولو على عبد البوليس وديو أي بلتن I don't know دحرايون تساقم زمسي هاجن نستات راح يكون نستان إيش تنقريا كابت بوزع نقرات مالا فيش نورمالي السياس نيربس نيراب تنترفيو نيربس مقالوها تقدم حتى تنتنا السياس بعلو من تاني نيربس سوقهم أبزخون كون هذا بريزيدنت يو أبزخون وي انترفيو قبر بسبق وي كاب مجمرين أزقا سلازيس عادي قداي إني منستر هدم زي كونت أنت كابتي أبتزم دنا لحلح وكم زنا برا أمانغو
تحبر ملكة إيه كان بنخلينا إذا يا مثلا تحت طبعا بعرب ترجمة مش بعرب دي ترجمة أوكي. أول السؤال كان طبعا بخصوص مقابلة الرئيس والسندات المهمة أو السندات التي تحوي الأشخاص كانوا مسؤولين واليوم يمكن يكونوا في السجون أو في الخارج. هل هذه السندات سواء كانت يعني سندات مرئية أو مكتوبة هل يتم إتلافها؟ وكيف يتم بخصوص أسئلة الرئيس كيف يتم إعدادها ومن الذي يقوم بإعداد هذه الأسئلة؟ أوكي. بخصوص السندات لا يتم إتلافها أو التلاعب بها، أن جميع السندات تحفظ في الأرشيف سواء كانت هذه السندات منشورة أو غير منشورة. حتى ممكن نذكر أنه يعني مقابلة أو تصريح لغرزي هيروتشو أنه عدم أو كان عنده يعني نقد للاستراتيجية العسكرية المتبعة في فترة الحرب الأولى مع وياني، ولكن لم تنشر هذه المقابلة وهي محفوظة. وكل الوثائق تحفظ سواء كان وثائق إيطالية وثائق إثيوبية أو وثائق أخرى تحفظ في مركز الوثائق تحت إشراف زمهرت. فهذا أكد لك أنه لا توجد هناك وثائق تتلف أو يتم التلاعب بها، كلها هي محفوظة. مقابلة الرئيس طبعا تختلف من كيف تعد الأسئلة ومن الذي يعدها. مقابلات الرئيس يعني كانت تختلف من مرحلة إلى مرحلة. في المراحل الأولى كان واثق من نفسه وكان كل شيء على ما يرام، فبالتالي كان يطلب مقابلة والسؤال أن يكون مفتوح بما لا يهم نوعية السؤال. وأيضا عندما يطلب المقابلة أنه يعني يأتي وكان يجاوب. لكن في المرحلة الأخيرة بدأت الأسئلة يعني يتم إعدادها من قبل وزارة الإعلام. ففي وزارة الإعلام في عدة اتجاهات، كان الموضوع هو يتحدث عن أمريكا والشرق الأوسط والاقتصاد وإثيوبيا، فكل جهة اختصاص تقوم بإعداد الأسئلة حول هذه المسائل وتقدم للوزير، وبعدين بعد تدقيق الوزير ممكن بعد ذلك تعطى للصحفيين لكي يقدموا أسئلتهم. لكن هذا لا يعني أن الرئيس لم يعلم عن هذه الأسئلة، بالطبع على الأقل يعرف رؤوس أقلام من هذه أو حول ماذا ستركز هذه الأسئلة. فبالتالي يعني هل لديه معلومات عن الأسئلة التي حتقدم إليه؟ بالطبع أنا أقول أنه لديه معلومات عن هذه الأسئلة إن لم تكن بالتفاصيل. بخصوص علي عبدو وهل يعني والجزيرة أو مقابلة الجزيرة هي التي كانت سبب في هروبه. أولا أنا يعني بخصوص علي عبدو لو أفضل لو نكتفي بهذا القدر، يعني بالقدر الذي تناولناه، ليس هي بذلك الأهمية أن نتناوله بهذه الطريقة. فبالتالي أما مسألة الجزيرة قد تكون سبب من أسباب يعني تدهور العلاقة أو غضب الرئيس منه، لكن ليس هي السبب الرئيسي والسبب الوحيد الذي أدت إلى سوء العلاقة ثم إلى هروب علي عبدو. قلنا مجرش عدن أستاذ أبو بكر سايق هبمو أو تخلى ملكينا يكعلن مالتي. أوكي أبو بكر سايق تفضل وتولى أمورك كله بنفسك.
لا الترجمة حتساعدني فيها. مساء الخير مرة أخرى. طبعا الحديث بحضوركم وحضور أستاذنا أحمد عمر حديث شيق، والواحد حريص إنه حتى لو قد له 4-5 ساعات في البرد القارس ده ويشارك، وشيء مهم جدا لإطلاع المجتمع الإريتري والشعب الإريتري تفاصيل قد تكون غائبة عنهم وخاصة أن البلد فيها حصار هائل من قبل النظام. أنا مع رأي الأستاذ جمال همت في تكوين منبر للإعلاميين الإريتريين. مسموع أنا؟ دحين مسموع كان أيوة أنا يمكن الشبكة. أنا مع رأي أستاذنا جمال همت وفي تكوين جسم منبر إعلامي أو نقابة للصحفيين الإريتريين وللإعلاميين الإريتريين، عكس قضية الشعب الإريتري وحصار الشعب الإريتري وتوصيل معاناة الشعب الإريتري للمجتمع الدولي من جهة، والجهة الثانية انه حتى الاجسام بتاعت المعارضه المتناصره اللي قال عليها استاذنا احمد محمد عمر تحتاج الى من ينتقدها حتى يلتفتوا الى ما يجري من حولهم، او على الاقل يلتفوا في قضاياهم الوطنيه ويضعوا خلافاتهم جانبا. دي نقطه واحده. النقطه الثانيه سؤال للاستاذ احمد محمد عمر، باعتباره وكان هنالك فتره من الفترات انا شخصيا سمعت انه هنالك كتاب بأوامر من الوزير على ما أعتقد أنه كان حيتم تأليف كتاب عن حياة السياسة أفورقي، وتم إيقاف الكتاب من قبل الأجهزة الأمنية. وباعتبارك أنا أعتقد أنك كنت سمعت أنك كنت عضو في اللجنة، يا ريت تكلمني عن الكتاب ده وعن الكيفية التي والمرحلة اللي وصل لها وكيفية التي تم إيقافه بها. السؤال الثاني، يا ريت أستاذ أحمد برضو تحدثنا عن اعتقال الصحفي جمع كميل في أحد الدموي نايزقة كفلو، وما هي الأسباب الاعتقال باعتبارك كنت حاضرا في الوزارة في تلك الفترة وتشهد بما جرى للصحفي المعتقل جمع كميل. النقطة الثالثة، أنا بس ما متأكد أنت كنت موجود ولا لا، في فترة من الفترات معظم الصحفيين اللي كانوا في الأقسام العربية كلهم في الصحافة في الجريدة أو في الإذاعة أو في التلفزيون عددهم قلت جدا جدا. في التلفزيون كان في شخص واحد ومعهم بعد الفريلانسر، بالإضافة إلى الإذاعة أيضا، والصحيفة كان في عدد مقدر من الصحفيين لكن برضو ما كافي لإصدار الصحيفة. يقال أنه تمت جهة كان حيتم تكوين جسم للتنسيق بين الأقسام الثلاثة لملء الفراغات اللي قاعد تحصل من خلال قلة عدد الصحفيين. والاجتماع ده حضره الوزير يمانة قبل مسقل ومسؤول التلفزيون اسملاش وسفير المعتقل حاليا عبد هيجي، وفي سفير آخر كان مجمد ومسؤول من الجبهة الشعبية. ومحور الحديث كان كيفية ملء الفراغات فيما يتعلق بالبرامج العربية من إذاعة وتلفزيون وجريدة. وفي نفس الاجتماع ده يبدو أنه الوزير قال أنا شخصيا في شخص حاضر كان في الاجتماع هو الصحفي هو نقل لي هذا الحديث، أنا ما كنت موجود. فقال إنه الوزير نحن أهمية اللغة العربية في إريتريا هي للسفارات وللدول من حولنا أنه نوصل ما صوتنا بها، مش كلغة لغة يجب الاهتمام بها في إريتريا، وما في حدا بيقرأ الصحيفة ولا حدا يسمع الإذاعة ولا يتابع البرامج التلفزيونية. الوزير يمانة قبل مسقل قال الكلام ده في اجتماع وتصدى له السفير المعتقل عبد هيجي. ما عايز تعليقك أنا في النقاط الثلاثة دي، وشكرا لك أستاذ أحمد محمد عمر. طيب سريع زي ما بالعربي سريع حتى ما اخذ نقطة سريع ترجم كلامك. بزعبة قدامي حتى يكون مبرهيو بزعباتي أستاذنا جمال همت زبلو بزعبة ناي محبر ناي غازيت أنيتات ناي إريتراوان أبدأ زلو كهلو زبل رئيتو أنا بوغانا يدوقفو مخنياتو تي زلو كناتات ناي إريتراوان واتساي زلو تيجي في أو وش تعدي زلو أبدأ زلو من يوز قلصو غازيت أنيتات يوم نبز زمل كتا أكالات محبر عالم زلو كبصحو زخولو غازيطان تاسب زخوني زي محبر زي أقداسيو كهلو اللو زبل ريتو دقفانا بوغاناي كالي خاتي جدنا يكون نتي سرعات قبل زلو أب عالم نكن صبارة زي كونس ولا تي تقاوم تزبهار زلو درجة بعد 3 بارت زلوهم زيهم معسك سمرو يوم من يوز اسمرو من يوز نقفوب بجكا فري
بريس كله له نعهم خا كسمروم زخلو بما نقافتا حناصيت نقافتا كسمروم زخلو غازيطنجታት እዮም ዝብል ርእይቶ ኣላትኒ ካልእ መፅሓፍ ነይሩ መፅሓፍ ብዛዕባ ታሪክ ህይወት ኢሳያስ አፈወርቂ ክህሉ ኣለዎ ዝተባሃለ ካብ ሚኒስትሪ ዜና ተበገሰ እዩ ኣባላት ነይርዎም ኣይ ሆፕ استاذ احمد محمد عمر استاذنا ابو نيرو ابتا كوميتي نيرو مسلني ابي بتصيحو زي مصحف زي وبتازر خبنا حبريتا بزع بمتتاونا هاغراو دحنا تطويلو زي مصحف بزعبو قرب مبرهي كبانا استاذ احمد محمد عمر كالايتي حتى زبركوا بزعباناي ماسترتي غازيطانا جمع كميل اب غيزينا ينايز بكفلو انتايو نسخه ابو نير كشعو انتايوتي مخنيات ماسرتي تا زتوستسقم تيخا انتايو سعبينا تانيرو قبل حتو سالسايتي خا حنتي كفلي غازيطا عرب كفلي راديو كفلي تلفزيون اب حتصيرو اب حدا غزي ما بزحتهم غازيطات دارغاي اينبرون مالتيو اب كفلي تلفزيون حدا سبنيرون سويزا ما حدا درو بتصيحو دابزي درجه بتصيحو ناي راديو خا بزحت اينبرون كفلي غازيطا خا بركت زبلون نيرون قل وحدات يوم لعل 6 7 يبصحون يوم نزيوم ثلاثه كفلتات كسمروهم زبل حساب قريبو كما يجيرنا كنسمروهم بحسب حجاجيزهم زي هوقافات زي كشفنا اللو تباهيلو اخيبه تكايدا منستري زينا منستر يمانه قبر مسقن نيرو اكايدي سرحنا تلفزيون ناس ملاش نيرو حلفت كفلتاتنا يزوم ثلاثه غازيطا راديون تلفزيون نيروم ناكف العرب غازيطانيات خانيروم كاب حزب حلافنا حلافي هدف نيرو امباسادر دسكول زنبرخ انيرو امباسادر عبد هيجخ انيرو زيوم ابتا مخفتي يمانه قبر مسقال قوق عرب ادلاينتا نزيوم اب كبابينا زلو هاغرات غلري توزعبا ريترا كفلطو يوم مبلكالاي نزيوم امباسيتات قام برهي كبطحوم يو زبل حساب اقريبو أدلاي نتا نزين يومبر كم قانقانا هجر ويا تقصان ولا كم أقداس النتا ولا تاريخا ولا حنتي قانقاتات كم عبيت قانقاتات هجرنا مخانا أي تقصان أبتا أخيبا عبد هيجي وملسي قبر ملسي ذهبوا زيت بلوز الله خجيجا يلو أصفح بيلو قليل صلوا مالتيو بزعبازي أخيبا زي قرب مبرهين تهيب كنا وي انتهي تخيدو استاذ احمد عمر ابتا اخيبا نيركا مسلني انت زي تقاقو شكرا لك استاذ احمد ادمين حتى مساعد خيدا مو عدلتها لكم مزز ولا ظهرها اوكي حراي دحين حنت حتى عسرا بالكامل لا حتى كل كمان كذا حسب كويس كل تناخيفوني انت قبل دليل ابدك زلوا ناي ميدياتات كما يرخي كان انتاي كقبر له كتبل اوكي الذي طلع الراي دحين تسفايت قدمها بلاد حتي ثاني راجن دحين يمل ستايب للتا مليسو نيرو ودمقويل اوكي مو دحين حلفا انا دحين اذا حتوتات زياتن ناي موداتا حتوتات مخانن نخلو بروك خون الله كابونيو تمتي لموت كل غزي نغبرو ولا غاشانا اب كبابينا انتهلو صبو كعرف انت دا خوينو وين كعرف نحنا كن ابزي زعبازي كنقصل نخلينا خنت كل غزي نغبرو سلازي نابخا احمد صالح شكرا جزيلا بالنسبه للكتاب بتاعت ذكرته الكتاب الحياة الرئيس هي مش برنامج بتاع وزارة الإعلام هي فكرة جاء بها الأستاذ يحيى العوض وهو صحفي سوداني الله يرحمه توفى خلال هذه السنة هو صديق للثورة الإريترية منذ الستينيات يعني مش صديق قديم يعرفوه المقاتلين القدامى في جبهة التحرير الإريترية وفي الجبهة الشعبية الأستاذ يحيى العوض كان رئيس تحرير صحيفة النهار أيام ثورة 85 ومنها هاجر وما زال كان يعيش في الخارج حتى
لحظة وفاته في النرويج تقريبا. الأستاذ يحيى العوض بحكم تجربته مع الثورة الإريترية يعني كان بيتردد على إريتريا من فترة لأخرى، وجاء بفكرة لأنه يألف كتاب عن نضال الشعب الإريتري، وكان اسمه الكتاب عمل له مخطط بالإنجليزي كان The Power of Dignity. هي الترجمة الحرفية حق قوة الكرامة أو قوة العزة. لكن كان عنده أخذ ترجمة مختلفة بالعربي. هذه النسخة العربية كانت هي النسخة الأصلية للكتاب. الكتاب ده مفصل عليه عدة فصول. كان الفصل الأول فيه يتحدث عن السياسة كشخصية، نشأته، حياته، دوره في الثورة. وبعدها يعني فصول عديدة تحدث عن المرأة، عن الثورة الإريترية في بداياتها في مرحلة السبعينيات وحد انتصارها، فصول مختلفة. طرح الفكرة طبعا يحيى العوض على المسؤولين في الحكومة، بالتحديد المناضل عبد الله جابر فك الله أسره، وعلى مكتب الرئيس. فقال له جو أهيد، يعني وافقوا على كده، وتم تكليف علي عبده بدعم هذا المشروع وتمويله بحيث يرى انه. فانا شخصيا كلفت بمتابعه الموضوع مع الاستاذ يحيى العوض، وكان معي بعض الاعضاء من الوزاره 3 4 اشخاص، ومن خارج الوزاره ايضا بعض الاعضاء، واحد من اتحاد الشبيبه ومن اتحاد المراه واخرين، يعني اللي هي جمع المعلومات لهذا الكتاب. وفعلا يعني على مدى 2 جمعنا العديد من المعلومات اللي يحتاجها الأستاذ يحيى العوض في كتابة هذا التاريخ. وكانت بالنسبة لنا حياة السياسة كان يعني وجدنا صعوبة في تتبعها. لقينا كثير من التفاصيل. التقينا ببعض زملاء النشأة لنعرف تصرفاته وسلوكياته وهو طفل في المدرسة الابتدائية في مدبر، في وفي مدرسة لؤلؤ بقنن. ولكن كان الكثيرين متحفظين أو ما دارين يقول لنا المعلومات بشكل مفصل. الإريتريين بطبيعتهم ما يعني ما صريحين في العبارة، في التعبير عنه. على سبيل المثال أنا مثلا أجريت مقابلة مع المناضل الشهيدة رمضان محمد نور الله يرحمه، وسألته عن السياسة. قلت له أنت كرفيق بالنسبة لك بتعرفه منذ فترة الستينيات وحتى اليوم، أريد الحديث عن هذا الشخص. والله يرحمه رمضان قال لي أمشي أسأله هو، ما تسألني يعني. أبى يرد على الأسئلة المتعلقة بالسياسة. والمهم جمعنا المعلومات هذه وتم إعداد الكتاب، وساق الكتابة من اسمه ده يحيى العوض، وأرسل لنا الرف النسخة الأولية من الكتاب لمراجعتها والموافقة عليها، لنبدأ ترجمتها إلى التجرينية والإنجليزية، لأنه الكتاب حيصدر ب3 أوقات في وقت واحد. وفعلا أنا استلمت النسخة من الأستاذ يحيى العوض وسلمت للوزير علي عبده، حتى إنه يديها الجهات المختصة تطلع عليها ثم توافق. فالوقت ده صدف إنه
النقطة اللي أشرت لها قبل اللي هو سوء العلاقة ما بين علي عبده ومكتب الرئيس، وما أعطاني الرد على الكتاب. الأستاذ يحيى العوض يتصل بي بشكل مباشر في الأسبوع مرتين ثلاثة وأقول له يا أخي أنا سلمت النسخة للوزير، والوزير ما ردالي، منتظر الرد. وأنا قلت يعني الموضوع ما طالب الوزير هو ما مهتم صاحب المشروع ما مهتم بالموضوع، وأنا مالي يعني مش مشروع يعني، وعشان كده ما كنت متحمس كثير. وقبل ما يرى هذا المشروع عن نور هرب علي عبده من إريتريا، يعني في نفس الفترة صادفت. ويعني برضو الأستاذ يحيى العوض ما عاد يجي لإريتريا مرة أخرى، برضو حالته الصحية كانت تدهورت إلى أن توفاه الله في خلال 2023، يعني في فترة قبل شهور بسيطة، ربنا يرحمه. وهذا هو موضوع الكتاب، وأرجو أن أكون أديتك الخلفية يا أستاذ أبو بكر. فيما يتعلق بالزميل جميع كميل، ربنا يفك أسره إن شاء الله. اعتقاله ما هو بشكل شخصي اعتقاله تم في إطار حملة ضمت عدد من الإريتريين اتهموا بأنهم كان عندهم تنظيم على رأس استاذ احمد معلش نعم. حقاطعك، انا بقصد اعتقاله الاول مش المجموعه الاخيره. اعتقاله السبب كان فيه هو انتقد الهديه اللي قدمتها المفوضيه الرياضيه الممثل بتاعت اللجنه الاولمبيه العالميه اللي زار اريتريا، وهو انتقد في الصحيفه انه ليه يقدم له سليب او معتب وحاجه زي دي. لو تتذكر انا عايز النقطه دي بالذات. الله يخليك. نعم. النقطة هذه إذا أيوه الاعتقال الثاني زي ما ذكرت، زي ما هو ذاك ما تم اعتقاله، تم الوقت ذاك نايزو كان على رأس وزارة الإعلام، وتم استدعائه أيوة. تم استدعائه إلى مكتب أول حاجة في مكتب وتم تهديده. الصحافة. أيوة. وتم يعني نايزو بشكل مباشر هدده وقال له ترفع صوتك بعد كده هتعتقل. يعني أنا ما كنت حاضر العناية، لكن هو جمع كميل بنفسه كلمني، الراجل ده قال لي هددني بكذا وكذا وكذا. قلت له يا اخي جمع ما تدخل نفسك في حاجات يعني ما يعني الناس دين ممكن يفعلوا اي شيء، ما يترددوا في انه يعتقلوك، ونصحته بانه يلتزم الهدوء المين. هكذا كان الموضوع. بالنسبه للتنسيق بين الاقسام العربيه، هذا ما اجتماع واحد يا ابو بكر، العديد من الاجتماعات كان في نقص هائل جدا في التلفزيون وفي الإذاعة بالذات زي ما ذكرت. وكان الفكرة إنه يعني التنسيق الكلام ده حصل قبل اللغة العربية، كان حصل في التجرينيا وفي التجري، اللي هو الاستفادة من الكوادر في سد بعض النقص في المذيعين بالتحديد. فطلب إنه يقعدوا سوا ويتم تنسيق العمل بحيث إنه يستفيدوا من الصحفيين الموجودين في الصحيفة وفي الإذاعة في بث الأخبار أو إعداد بعض البرامج في التلفزيون، وأيضا الاستفادة من في التلفزيون الموجودين هنا يقرأوا نشرات الأخبار في الإذاعة أو في الجريدة هكذا. فكانت اجتماعات تتم بشكل مستمر، وفي ناس يعني شاركوا، في ناس بعض المرات كانوا يشاركوا من برا زي ما ذكرت عبد هيجي. الكلام اللي قاله انا ما بتذكره، والكلام اللي قاله وزير كبر مسكل. لكن بشكل عام الرؤيه هذه الرؤيه بتاعت انه القسم العربي هو قسم موجه للدول العربيه فقط وما عنده علاقه بإريتريا، هذه ما كانت فكره جرماي مسكل فقط، بل يحملها العديد من المسؤولين، وكان يعني دائما يعني بتطرح في بعض الاشياء ونتصدى لهم. مين قال لكم القسم العربي هو موجه للخارج فقط؟ القسم العربي عنده علاقه بالداخل، وقطاع كبير من شعبنا بتستمع الى القسم العربي، وعشان كده الجبهه الشعبيه
عرفت هذا الدور وأسست هذه الإذاعة وقت مبكر، وهي أول إذاعة صوت نطق باللغة العربية. هنا صوت الجماهير كان باللغة العربية في الساحل، فما كان يتجاوزوا بجرأة، لكن كان بين فترة أخرى تطرح هذه الآراء من بعض العناصر، يعني مش كسياسة حكومية بقدر ما هي رؤية بتاعت أفراد موجودين في داخل النظام. هذا أفتكر ما أقدر أقوله في الإجابة على الأسئلة. شكرا أستاذ أحمد. بزعبات مصحف تاريخ زملكت هو كاب تحساب كم حساب كاب يحيى العود يو جميرو مسيو زي حساب زي غازيطنيا زي عركي ناي ثوره إرترا ينيرو كاب سحن شعبت 100 سنه حس كاب زح غزي مس كله اكلات ناي ثوره إرترا زي ينيرو تزمص حساب كابتي بكابوي مسيو ناي النهار غازيطا وين اديتوري نيرو إرترا بزح غزي مالالس نيرو بزعبا قالسي إرترا حدا مصحف زي صحاف بالحساب زغربه نسيو كم حساب وين اتي دهابوسم the power of dignity اب تحت زبل استي كصحف اقربوا نزا حساب زي ناي حيل كبرت مالتيو اب از مصحف زي اب استفعل كفالات زحازي كخون وين ابتنا استابيل وزنبر اب تقدماي كفالو ناي إساياس دحر بايتا وينا إساياس تاريخ زي التعبابي يقولوا زعبير له بيت تمرتي بزعبازي كله نكخون بدحريو خاتي ناي كال زغصل كفلتات كهلو ثورة إرترا دحريو أبسساتات كمين يريلكا خان دقينا كابو قصيلو استيكبل إزي ناب عبد الله جابر ريومو كمون ولا بريسيدنت وين استابيلو ذا حساب زي كوتا أموداتو أتليا مبراتو اللي عملوا حرايك الصحاف كم زلو تباهيلو نعلى عبدو نزو قداي زك كاتاتولو تغيرو أنا كاب زيناكم ون كاب كال بالصحفتات درجة نكلت عمت زخون نتي ناي بريزيدنت ناي تاريخ وتو ناي مكتتال أكايدنا بتعمي أتكامي سراحيو بقد لي لوخت كاتاتولو تخل أيكونن بزعبام مبقتا كله بيت تمهرتي التعبابي وبزعباب المكونن جن كم تفلطو إرتراويان بتعمي عقابيتات اللوم حبريتا كبوخا بتعمي كتبات يوم سلازي كابزي كتريو تخلو بس كاب كنديات كانوا مبارو أب حدا أوان أنا حدا كابتوم حبريتا كاب أتوم كركب زخدكون أب رمضان محمد نور نيرو مقسمايا وارسو رمضان محمد نور زي بصايكا نقال استخا كاب سساتات أتحيزو سلازي بزعبو انتاي ناب تاريخ هوتو كنسفرو نخيل انتاي كتحبر تخيل وين تاي حبريتاك تبن تخيل مسولكو كيد بعلو كان الصنعو حتى تويلو مليسو لي سلازي قليل اي نبرنا تنعوز تايم كتال كل حبريتات تاكيبو تصحيفو اندغينا وين داغم ريفايز تغيرو تي مصحف وين تصحيفون عنا تلاخلنا على عبدو تي قداح وين تواهبوه يرأني تراعيو تي مصحف صبغ كم زخونه كصحاف كم زلو بن ابزي تزمدناتاتنا على عبدو كم تزبلنايو اندا حرففه خيدو بدحرزي يحيى الأول كل جزية درجة معلتها وتزيبلنا بتجاجامي أم منتاي بسيحو منتاي اللون دابلي حتى نانيرو أنا ملسم منتاي كنبكا وناتاتو زي ملسلو انتاي تونا لنا مالت كابتي بوتا
ብዙሕ ኣይተገደስናሉን ኣብ 2003 ብሞት ተፈልዩ ስለዚ ከምዚ ኢሉ ድሕሪዚ እቲ መፅሓፍ ኣበየናይ ኩነታት ኣበየናይ ደረጃ በፂሑ ዝፈልጦ የብለይን ናይ ጅምዕ ክሜል ማእሰርቲ ተኻልዒቲ ይኻልካዮ ናይ ጅምዕ ክሜል ኣብቲ ናይ ኦሎምፒክ ሓላፊ ኣብ ዝተዋህቦ ሜዳልያ ኣብኡ ርእይቶ ነይርዎ ናይ መስቀል ምልክት ነይርዎ ዝብል ስለዚ ኣብዚ ግዜ እዚ ግን ፀዊዖም ኣብ በፅሕ ቦታኦም ፀዊዑ ሃዲድዎ ተጠንቀቕ ተባሂሉ እንተዘይኮይኑ ንቤት ማእሰርቲ ኣይከደን ኣነ እውን ብወገነይ እንታይ ግድሰካ እዚኦም ካልእ ክገብሩ ይኽእሉ ማእሰርቲ ግዳ ቀሊሉ ኢለ ከም ተዛረብኩም እዚ ዝዝክር ምውሃዳት ክፋላት ዓረብ ብዙሕ ግዜ እዩ ተገይሩ እዚ ድማ ካብቶም ኣብ ዝተፈላለዩ ፋሕ ኢሎም ዘለዉ ካድራት ኣብ ሓደ ጠቕሊልካ ኣብ ቲቪን ኣብ ሬድዮን ኣብ ጋዜጣን ናይዚኣቶም ዓቕምታት ናይ ምጥቃም ካብ ዝብል እዚ ፈተነታትን ብዛዕባ እዚ ብዙሕ ኣኼባታትን ተኻይዱ እዩ እቲ ወፃኢ ካብ ዜና እውን ዝነበሩ ኣካላት እውን ነዚ ጉዳይ ዝስታይ ምግባር ዝተሳተፉ ነይሮም ከምቲ ዝበልካ ናይ በዓል ዓብዱ ሄጂ እዚ እቲ ዝነበረ እቲ ብዛዕባ እቲ ናይ ዓብዲ ሄጂ መሊስሉ ንገብረ መስቀል ዝበልካዮ እዚ ዝበልካዮ ብዛዕባ ብጉዳይ ዓረብ ከምኡ ኢልካ ናይ ምዝራብ ናይ ገብረ መስቀል ኣባህላ ጥራይ ኣይኮነን ብዙሓት እዮም ከምኡ ዝብሉ ግን እዚ ዘረባ እዚ ኣብ ዝተዘርበሉ እዋን ከምዚ ትብልዎ ዘለኹም ኣይኮነን ህልውና ናይ ቋንቋ ዓረብን ኣብ ብፍላይ ከዓ ኣብ ዜና ናይ ህዝባዊ ግንባር ንገዛእ ርእሱ እቲ ቀዳማይ ዜና እተፈነወ ብቋንቋ ዓረቢ ነይሩ ካበይ ኢኹም ተምፅዎ ዘለኹም ኢልካ ኣብ እትብድሆም ዳርጋ ብዙሕ ካብኡ ንላዕሊ ዝኸዱ ኣይነበሩን ወይ ከዓ ብትብዓት ወይ እዚ ንብሎ ዘለና ሓሳብ ንሱ ይትቁኑዕ ዝብልዎ ኣይነበሩን እንተ ከመባህላ ግን ኣብ ኩሉ ዝበሃል እዩ መልሲ ኣብቲ ዝነበርናሉ መልሲ ይወሃቦም ነይሩ ነቲ ዝወሃብ መልሲ ከዓ ልዕልዑ ሰጊሮም ነቲ ዝበልዎ ሓሳብ ደጊፎም ዝደፍኡ ኣይነበሩን ኣብዚ ወዲእና ማለት እዩ ናይ ሎሚ ምሸት ግርማይ حبيبي انت عدلي بكان المسجد حجي نشتي عنه مالس سوري قد ما تعوكا عرفت مصحف يخزارب دليل حراي بحنت مسمر ايه حنت يا شورت مجمريا شكرا اخ احمد نورتنا كله سمعته ما في حاجه يطلع منه بس سؤالي كان في الكتاب التاريخ المناضل الشهيد السوداني كتبوا كان عن التجربة الشعبية ولا التجربة اللي قلت عن الثورة الإريترية كان فيه أنت عشان قريته وشفت الكتاب كان فيه عن الثورة الإريترية عن قصة جبهة تحرير وكذا وصلت الفكرة شكرا ناصر تي تصحح في مصحف أبتي ناي بزيكاتي تاريخ هوت ناي بريسيدنت إساس تزترفه بزعبا ثورة إريتريا دي ويس بزعبا ተመክሮ ወይ ከዓ ብዛዕባ ታሪክ ህዝባዊ ግንባር እዩ ትዝሓፎ ሪኢኻዮ ስለ ዝኾንካ እቲ መፅሓፍ እያ ትብል ናባኻ እዋ እጂ ናይ እቲ ከምታ ኣርእስቲ ናይቲ መፅሓፍ the power of dignity ንብል ከለና ብዛዕባ እቲ ኤርትራዊ ተጋዳላይ እዩ ኢና ነዛረብ ዘለና እቲ ሓበሬታ ንሕና ኢና ኣኪድናዮ ካብ ናይ ዝተፈላለዩ ዶኩሜንታት ኣብ ኢንተርቪው ዝገበርናዮ ካብ ዝተፈላለዩ ፅሑፋት ዝኣከብናዮ እሱ ጥራሕ ኣይኮነን እቲ ኤርትራዊ ተቃላሳይ እንታይ ዓይነት ተቃላሳይ እዩ ንዓብይ ሓይሊ ገጂፍ ሓይሊ ዝገጀፈ ሓይሊ ኣብ ኣፍሪቃ በዲሁ ክዕወት እዚ ካበይ ዝመፀ እዩ ዝብል ኣተሓሳስባ ናይ ጀብሃ ይኹን ናይ ሻዕብያ ይኹን ኣብ ውድብ ኣይኮነን እቲ ኣተኮሮ ነይሩ ንኣብነት ናብ እቲ ታሪክ ናብ ኩናት ናይ ኢጣልያ ኣብ ሊብያ እቶም ኤርትራውያን ኣብ ሊብያ እዚ ተቃለሱ ክሳብ ክንደይ
حيالات كم زنبرو حنتي ናይ ኤርትራ በጠሎኒ ኣብ ሊብያ ትሳተፍ ዝነበረት ብምሉእ እቲ ኩናት ጣልያውያን ኣብ ዝተሰዓረሉ ቦታ ነቲ ናይ ኤርትራ በጠሎኒ ፀውዖ ይበሃል ከም ንሳያ እታ በጠሎኒ ነቲ ኩናት ተቀይሮ እያ ነይራ እዚ ታሪክ እዚ ሽዑ ዝኣከብና ኢና እቲ ኤርትራዊስ ኣብ ኩናት ኣብ ዝመፀሉ እዋን ዕያል እዩ ፈፂሙ ንድሕሪት ኣይምለስን እዩ እዚ ዋላ ኣብቲ ቃልሲ ይርአ ነይሩ ንኣብነት ብዙሓት ኤርትራውያን ህዝባዊ ግንባር ብሓይሊ ገፊፍዎም እዮም ዘምፅኦም ካብ ዝተፈላለዩ ቦታታት ናይ ኤርትራ ብሓይሊ ተገፊፎም ከንሶም መፂኦም ተዓሊሞም ኣብቲ ግንባር ምስ ከዱ ግን ንድሕሪት ኣይምለሱን እዮም ነቲ ፀላኢ ክሳብ ዝዕወትሉ ይቃለሱን ይሞቱን ይስውኡን እዮም እዚ ትረትሲ ወይ እዚ ጅግንነት እዚ ካበይ ዝነቀለ እዩ ንዑ እዚ ተኩር መፅሓፍ እዩ እምበር ናይ ውድብ ታሪክ ውድብ ወይ ታሪክ ናይ ህዝባዊ ግንባር ወይ ናይ ጀብሃ ዝያዳ ኣተኩሮ ኣይተገብረሉ ነይሩ جميل الرد كان طبعا السؤال كان هل ايوه انا ترجمت السؤال الرد كان طبعا نحن الذي عدينا كثير من المعلومات الذي جمعنا كثير من المعلومات فكله حسب يعني نرجع الى عنوان الكتاب هو The Power of Dignity يعني قوة الكرامة إذا صح الترجمة هذا ونحن طبعا جمعنا المنادل الإريتري الذي هدم أكبر جيش يعني الجيش الإثيوبي الذي كان يعتبر أكبر جيش جنوب الصحراء أو يعني رقم 1 أو رقم 2 لا أدري لكن كان من أكبر جيوش أفريقيا فمن هنا كانت تنطلق الفكرة إيه هو سر هذا المحارب الإريتري الذي يهدم يعني قوة جبارة تفوقه في العدد وفي العتاد وفي الإمكانيات وهذه يعني لم نأخذ إنه مقاتل الجبهة الشعبية أو مقاتل جبهة تحرير إريتريا أو مقاتل التنظيمات الأخرى بل المقاتل الإريتري ككل حتى انطلقنا حتى أدخلنا في حساباتنا إنه في الحرب الليبية عندما يستعصي الأمر على بقية الجيوش التي كانت تحارب كان يتم استدعاء الكتيبة الإريترية فنحن عاوزين كنا كل همنا هو للوصول إلى هذه الروح القتالية وروح الغير انهزامية حتى أيضا رأينا في مسألة أنه في الفترة الأخيرة كان يتم التجنيد الإجباري من براري إريتريا أي من القرى وهذا الجيش طبعا هذه الأفراد التي أتت إلى الثورة الإريترية كانت تأتي مغصوبة يعني دون إرادتها ولكنها عندما تدخل الجيش وتحمل السلاح تقاتل كأنها لم تأتي مجبورة لهذا القتال فتركيزنا هو حول هذه المسألة وهذه الشجاعة التي كان يتمتع بها المقاتل الإريتري أما مسائل التنظيمات يعني غير واردة في هذه المسألة نختم أستاذ قرمي. أوكي فنحن وصلنا إلى ختامة هذه الأمسية طبعا نشكر ضيفنا كان أمسية أنا استمتعت بها وأتمنى الآخرين أيضا استمتعوا بمعلومات وافرة وطبعا معلومات منسحفة حتكون مرتبة
وهادفة، هذا لا غبار عليها ولا مشكلة له أن يقدمها بهذه الطريقة. على العموم أنا من جانبي أشكر جزيل الشكر، وأتمنى أن لا يكون هذا اللقاء الأول والأخير. وأيضا يعني من هنا أيضا أحب أن أوسي مسألة أنه لسان لمن ليس له صوت، يعني دون أي اعتبارات أخرى، أي بمعناها أنه ننتظر أن تفعله التنظيمات أو يفعله اتجاهات أخرى. لازم يعني نرى نتطلع أنه منكم الصحفيين اللي موجودين في الخارج بالذات، أن مع بقية حتى مع التنظيمات وبقية الاتجاهات من ناحية أن نوصل صوتنا عالية إلى شعبنا وصوت شعبنا إلى كل القوى المحبة للسلام والعدالة. وفي نفس الوقت أيضا المسألة المهمة التي طرحتها أستاذ أحمد محمد صالح هي مسألة أنه منصات التواصل الاجتماعي بأشكالها المختلفة التي تنخر في جسم الشعب الإريتري، الذي هو يعني أنا أرى هذا الشعب هو يعني ليس هو يعني شعب موحد، بل إنما قد يكون اقترب إلى الانصهار في بعضه البعض، يعني لو لم تواجهه هذه المشاكل كلها. وعلى ذلك اليوم أيضا جهات غير مسؤولة بالصموم في هذه المسألة لا يوقفها إلا عمل مهمني مسؤول ومرتب، ويعني واللي يقومون عليه هم أنتم الصحفيين، لأنه أنتم أدرى في البداية أنه كيف ممكن تؤسس هذه المسألة، وممكن أن تقف وراءكم أناس سواء كان بالمال بالفكرة يعني بأي دعم آخر يأتي بعد التحرك الذي يأتي من قبلكم. فأنا سمعت من 3 اتجاهات: أبو بكر صايغ، جمال عثمان محمد شيخ السوق، أيضا أحمد محمد صالح وآخرين موجودين. فأنا هذه هي وسايتي لكم وشكرا. أنا بتزبلكو بزحي بالكم بحسيرو أتا مودة أتا قريبا زنبرت نزيد مصر زي بلو هزبنا دمصر زخون حادة نعوو خاء زعطخو انت دمسي تي غان عو زعطخون كالاي نزي أبدقى بمراخب بزحام بزي حلافنة نزي تحقاقيفون تخاقيلون زنبر هزبنا أبرؤ سلاتات والسكا بزن بتن زي سمون زي تكبارون زهبو زلو ويكاد كبأسو كناقتو زفتنو زلو زي حلافنا وتاو تكبارزي بحلافنتاوي لسان ناي حزب ኤርትራ ዝኾነ ብተበግሶ ናይቶም ኣብዚ መዳይዚ ክእለት ዘለኩም ወይ ናይ ዜና ሞያ ብኣኻትኩም ክብገስ ካልኦት ክስዕበኩም ኣብዚ ሎሚ 3 ኢኹም ዓብዱሳይቅ፣ ጀማል ዑስማን ሁመድ ሼክ السوق، أحمد محمد علي اللهم كالأوت وين اللهم سلازي أحمد محمد عمر أحمد محمد عمر وأبو بكر صايغ أبو بكر صايغ. سلازي ليش حاطين طيب أحمد محمد صالح في الاسم؟ لا الإيميل الإيميل إذا الخطأ مش من عندي. لا ما من عندك، هو صالح ما أخطأت لأنه صالح برضه اسم جدي يعني. جميل جدا. هاي ما بعيد. فإزاي زبلونيرة كالا أي اتيناي تقاومو زينا خا نعو معباين نعو مدنفعن نعو وقيسكادي نعو معراري خادو خا أبتي قنوع حديدو وقماتو خا كم كالا أي سراحهم كخوني خيلي كبل صنيحة قني لي قدمي غاشانا ناتو ستاي مهب حوار لواء مشترك
انتهى له الناقد بلوت دليو ابو ناصر امين. أنا أشكر أستاذنا الأستاذ الإعلامي أحمد محمد عمر للندوة والمحاضرة المهمة والمناقشة والطرح المتفرد صراحة والعرض الجميل، وإن شاء الله نلتقي أستاذنا في ندوة ثانية إن شاء الله تعالى. أستاذ أمينو. نون بوغناي كمزجن ترى خل مقنعات أستاذ أحمد محمد دافت زغرب كايو بملؤه بزح كن مهارلون خل هبتام زقني أستوحز كاي قريبك ولاون أبتز غرب زنبر حتى تذهب كاي ملتي نتيجة لدسجر كايو كماني تي مسجري خام مقنعاتهم بتعم نتصوري نيرو فناي بحق تصبغ مشات أمسينا زقا خمتي جرماي زولو ناي مودة ዘይኮነ ስኒ መጀመርያ ኮይኑ ንዝመፅእ ግዜ እውን ኣብዚ ምሳና ክትህሉ ተስፋ እናገበርኩ شكرا جزيلا يعطيك العافيه. طبعا أستاذ أحمد، إحنا بعد أن تنتهي الندوة رسميا بعد دقائق الآن، فبتكون ندوة مفتوحة تقريبا لنفس الموضوع، موضوع المحاضرة. إذا حبيت تواصل معنا بإمكانك تواصل، وإذا تعبان ممكن ترتاح أو ممكن تقفل الكاميرا وتكون مستمع يعني. اوكي، كلمة أخيرة لأحمد محمد عمر. طيب، أنا أيضا أشكر الإدارة حوار الوعي بالاشتراك على هذه الدعوة، وفعلا أنا أيضا استمتعت بأسئلتكم وبالحضور معكم، وده يعني جزء من الهم الإريتري. الهم الإريتري هم كبير جدا، وده يطمنك بأنه هناك من يهتم بهذا الهم ويعمل ليل نهار من أجله، وده أنا فعلا يعني أشعر بفخر واعتزاز كون أكون بينكم. أعتذر إذا يعني جاءت إجاباتي في بعض الأسئلة غير يعني ما بالمستوى المطلوب، وده نتيجة يعني أنا عمري دائما بسأل، لم أكن يوما ما في موضع الشخص الذي يجيب، وهذه طبيعة الصحفيين، لا يسألوا أسئلة ولكن لا يستطيعون أن يلعبوا الدور العكسي. بعض الأشياء إذا ما أجبت عليها بالشكل المطلوب أعتذر منهم، وإن شاء الله يعني نتطرق إلى قضايا أخرى في مناسبات أخرى بشكل مختلف. يعني لا، كل الأمور لا يمكن مناقشتها في حوار واحد، ودائما ده بيتطلبوا الزمن والمعايير بتاعت الحوار ذاته. أشكركم مرة أخرى وأنا سعيد جدا، ومع السلامة أقول لكم. أبو ناصر سكر اللايف. اوكي.